دكتور نبيل تفضل. السلام عليكم كلاتكم أبزي مسانا ዘለኹምን ኣብ ፌስቡክ ኣብ ዩቲዩብ ላይቭ ትከታተሉና ዘለኹም ናይ ሎማዓንቲ ኣርስትና ኢንተርናል ትሬት ቱ ናሽናል ሴኩሪቲ ወይ ውሽጣዊ ስጋኣታት ንሃገራዊ ፀጥታ ዝብል ኣርስቲ ጋሻና ኣቶ ስዒድ ዓብደልሓይ ምሳና ሎሚ ከምሲ እዩ ኣቶ ስዒድ ዓብደልሓይ ሰላም ዓለይኩም ምፍላጥ ዘድልየ ኣይኮነን ግን ከምቲ ልሙድ ባዕለይ ክዕድመካ ንእሽተይ ንነብስኻ ምስ ህዝብና ክተላለየልና ገሊኦም ዘይፈለጡካ ከየልው እምበር መብዛሕትኦም ኳ ፈልጡካ ኮኑ እዮም ሰላም ዓለይኩም ኦኬ ናባይ دي جرمان بيمرت جرمان استاذ جرماي قد عارف اولا نحيي غرفة الحوار لوعي المشترك، نحيي كل الحضور على منصات التواصل الاجتماعي وعلى الغرفة لهذه الأمسية. ندوة هذه الأمسية هي بعنوان المهددات الداخلية للأمن القومي، ومحدثنا سوف يكون الأستاذ سعيد عبدالحي. وطبعا الأستاذ سعيد عبدالحي هو غني عن التعريف، ولكن نحن نطمح أيضا أكثر أن نتقرب إليه ونتعرف إليه، فأترك المجال له ليعرفنا عن هويته ويقدم لنا البطاقة الشخصية كما ينبغي دون أن يبخل علينا. شكرا. تفضل أستاذ سعيد. طيب شكرا. مساء الخير مرة ثانية، مرحبا بكم في هذا اللقاء التفاكري حول شؤون وطننا. أنا سعيد جدا بنلتقي بهذه الكوكبة من الشباب والمستنيرين. استاذ عصوم كلهم استاذ ناصر قارنا مايك عصوم. استاذ سعيد افتح المايك. استاذ سعيد، استاذ قربان افتح المايك. استاذ سعيد عبد الحي افتح المايك. استاذ سعيد عبد الحي افتح المايك. افتح المايك، ما بسمع انت. افتح المايك بتاعك. اوكي انا تكلمت كثير. استاذ سعيد عبد الحي افتح المايك. ايوه دلوقتي سامع الكلام الاول سمعتوه؟ لا ابدا من الاول معلش. اوكي. مساء الخير مرة ثانية ومرحب بكم، وأنا سعيد جدا أن نلتقي في هذا اللقاء التفاكري حول شؤون وطننا. وبالمناسبة دي أنا أعبر عن سروري بالالتقاء بهذه الكوكبة من الإريتريين المستنيرين من أبناء بلدي الحبيب، وآمل وأن أن تنجح مثل هذه اللقاءات في التقريب بين مواقف الإريتريين تجاه مختلف القضايا الوطنية. وبهذه المناسبة أنا كمان أتمنى النجاح والتوفيق لمساعي منبر الحوار لوعي المشترك إنه يحقق نجاحات أكثر وأكبر في هذا المجال. فيما يتعلق بشخصي المتواضع، أنا اسمي سعيد عبد الحي، مواليد 57، ولدت في إريتريا، لكن عمري سنتين هاجرت مع الأسرة للسودان وتلقيت تعليمي هناك ودرست الجامعة في ليبيا. وبعد الجامعة بعد التخرج مباشرة التحقت بالميدان وكنت وتخصصي الزراعة، لكن وفي الميدان في السنة اللي التحقت فيها كان الالتحاق يلزم أو طلع قرار جديد بأنه كل واحد يكون في مجال تخصصه، لأنه كان في خسائر كثيرة في الأرواح بالذات في الكفاءات. فعشان كده أنا أول ما جيت وزعوني في الزراعة، يمكن معلومة، واشتغلت في مفوضية الزراعة في الميدان 3 سنوات. بعد ذاك حصل مؤتمر التنظيمي الثاني والتوحيدي مع جماعة الساقم عندكم أخبار تكون، وهناك تقرر انه اصدار مجله باسم التنظيمين اسمها ساقم، وانا سحبوني من الزراعه للاعلام، المزارع اللي جيت لي اعلامي، ودخلت عالم الاعلام من 87 وحتى الوقت منخرط في النشاطات دي. طبعا الترجمه دي شغل ثانوي كان بحكم العمل في الاعلام في اريتريا، اللغتين موجودات، اي واحد حيتعلم اللغه الثانيه، مع انه انا اللغه التقنيه انا لغتي الام، لكن انا ما كنت اجيد، لكن في الميدان
مكنت منها واصبحت مترجم من الناس اللي زي ما قال استاذنا، انه بقيت اصبحت مترجم اساسي في النحو يعني. ومن الحاجات اللي ترجمتها انا الحاجات المرحوم الدستور الاريتري ترجمته انا، وترجمت مجموعه من الكتب، كتاب الكوماندو، ترجمت كتاب الاحتلال الايطالي الاريتري تاليف الامهر الكهنس، ومجموعه يمكن 7 8 كتب. دلوقتي كمان في كتاب بتاع مفترق اريتريا في مفترق الطرق للسفير عند برهان برضه ترجمته بالعربي، وفي كتب ثانيه. المهم مجموعه هيك كثيره غير الكتب الانجليزي للعربي برضه. وكان يعني غادرت اريتريا في 2015، وقبلها كان حصل اعتقال لفتره قصيره، لكن هذه الفتره كانت يعني التحول في اصبحت مشكوك في ولائي و... وفي مضايقات كثيره كانت تحصل، ولحد ما وصلت هنا انا كنت راجع، لكن جات معلومات انه ما في داعي ارجع، لان في تطورات ما في داعي في يعني الفتره في الوقت القصير ده. ف وانا بقيت زيكم مغترب في الخارج ومطارد زيكم. اوكي. جرمايسكي الراي احتراب بلا دحن بمجمرتا هاوس تقبل انه موني ريكورد يجمد مثلا. سوري. اوكي. اوكي يلا امين. انا اللي عم بمجمرتا سلامتا يبصحكم انا لو مشيت ابز مساخم ام منغزهم كلهم عبيتن فلاطاتن ام منغخم كوينه بزعبا غداي هاجرنا مساخم حسابنا حساب كله نسمعن تسفا وسني يولون بزخونه مسدت هاجركا تراخيبكا كتزرارب عبي صقا ايو عوت مشيت كونلنا خا تسفا قبر سمي سعيد عبد الحي يونا بشعن 1957 توليده ودخل التعامت كله نسودان آتيه مالتي بسدت كاب ونيا بسودان تماهيره نايل على هاي درجات مرتي اب ليبيا قصيله بدحريو بتزنبره ناي ميدا والثانيه كله تمورتوز ترسن ميدا اتيو كغلغل زبل بمخنيات بفلايت مخنيات بزع عقم سبات تفي بمسواتي تفي سلازنبره نعون متكا مرتي مسودا اكون ميدا اتي من مكوات مرتي اب سنه حرشا هي تمرقه نميدا مساتخون مس بالكون على كلتا عمت زخون ابتي ناي وين قال عمتات ابتي ناي حرشا كقلقل دحر مسنا حي بدحريو جن اب كالاي هاجراو غباء ساقم مس زباو جنبار ناي سمرت غباء مستخايده مسحت ساقم كم مسحت كوص سلو زنبرو كابت زنبرن بوتا تسحيبه ناب كفل زينا ناي ساقم مسحت ادالوتي كاب عربيان تግርኛን مترጓሙን ኣብ ኡሎም ይድብ ምክንያት ስራሕ ምንም እኳ ቋንቋ ደይ ትግርኛ እንተኾነ ግን ንነዊሕ ግዜ ስለ ዝተፈለኽዎ ስጋብ ክንድቲን ምትርጓም ዝኣክል ዘገልግል ብቕዓት ኣይነበረንን ግን ኣብዚ ብምክንያት እቲ ዝገብሮ ዝነበርኩ ስራሕ እቲ ብቕዓት ክጥሪ ክኢለ ብርክት ዝበሉ ነገራት ተርጉመ ካብኣቶም ቋም እቲ ዝሞተ ቋም ኤርትራ ካብ ትግርኛ ናብ ዓረብ ተርጉመዮ ከምኡ እውን ካልኦት መጻሕፍቲ ከም ኣይንፈላለ ካልኦት ካብ 7 እስካብ 8 ዝበፅሑ ዝተፈላለዩ ካብ ትግርኛ ናብ ዓረብኛ ከምኡ እውን ካብ እንግሊዝኛ ተርጉሙ ኣለኹ ኣብዚ እዋን እዚ እውን ኤርትራ ኣብ ቀራና መንገዲ ዝብል ብተጋዳላይ ዓንደ ብርሃን ዝተጻሕፈ ንዕኡ ኣብ ምትርጓም ኣለኹ ብድሕሪ እዚ ከምዚ ኢለ ስራሐይ ኣብ ዜና እናካየድኩን ከለኹ ኣብ ልዕለይ እቲ ስርዓት እምነት እናጉደለ መፅኡ ብዙሕ ዕንቅፋታትን ብዙሕ መሰናክላትን እውን ክፈጥረለይ ጀሚሩ 2015 ድዩ ዝመፃኹ እወ ኣብ 2015 ምክንያት ስራሓት ንወፃኢ መፅየ ግን ከዓ ክምለስ ውን መደብ ነይሩኒ እንተኾነ ግን
እቲ ኣብ ልዕለይ ዘንፀላሉ ዝነበረ ነገራት ንክምለስ ዘይፈቅድ ወይ እውን ንክፍለስ እውን ብዙሕ ዘየተባብዕ ስለ ዝነበረ ብዙሓት እውን ነዚ ናተይ ንደጊምካ ንኤርትራ ምምላስ ስለ ዘይተደገፈ ኣብ ደገ ምሳኹም ነዚ ናይ ስደት ናብራ ሄለ ካብቲ ሰዓት እቲ ጀሚረዮ እስካብ ሕጂ እውን ዓቕመይ ብስበቕቶ ናብቲ ዝካየድ ቃልሲ ግደይ ይገብር ኣለኹ ይብል እንተጎዲሉ ገለ ዶክተር ሰዒድ እንታይ ናባኻ أنا حجي إيدي عن طريق تحجاجز بالله حجي كده تحجاجزني ملو قركال قرماي نافت بروجرامنا قدم متاونا حنتي نشتي متحاسب أمينون مسيس لزلو أمينون خلفيس كان أمينون كبرو يخم جن قدميو أبزي قدميهم تريوا لهم تايمر جيرن يره حجي ساعات جير لكم يره مسترقام نات كان ناتون دحن زي آخر قصاي حجي جن أبتز مسحتون ملسنجن منتان أبتي سب حنسا نحدا نويح تبو نحدا حصير تبو يلوم سلا قرب تاش مزقبرو تي دلنا غزي ونخن تقوملو ريستريكت خنكون اب قدمنا خجمر كله تي زحتت كافتا زحتا ساعات وي 3 دقائق 4 دقائق كنغبرو لينا شعو تا تايمر بعلاخ نغريا تطوخبل مغنياتو حنسا نخافتر استنوص وي انوحنا بلو ناي غليهم عدلات مصبايت بزيحوم يخدو سلو زلو نتي اودينس منتان كله عدل نخربو قرب صنع خنبلي نابز غزي ازي حتى الارستون كفيح سلو زخونه بزح تصبيتات علينا بزح سبات كحتت سلو زخونه حجي خطفاء دحار جن افت محتات كنجمراينا مو بزيا قصلي انا ناب امينه خركبك قصلوا اختيهم دحار دكتور نبيل تعبي لا 50 حدن دقيقه تبلا لا اتيز اوكي اوكي اعبيا كو دحر مس زاربنا دحار قرفه اوكي قرفلكم دحار حيتو 3 قطره حرك في ترسع 3 دقائق قبل لكم شعو خافتات جمهور وان كلاتكم سانا زلكم اغاشنا كابتاخ جمهور كلكم مستناي مسغاناكم مسناي غلكم تناي مسغانا اب بوتو سلو زلو كل غزي نفلطينا ناتماساغانا خنبر سلو زغنا خاو تقوطبلكم دايركت نافتي سلام دحر مبالكم نافت حتوكم دحن اتيكم 3 دقائق تقوملو تقوليكم شعو بعلهم سلو تريوان حناون غزي اخي لكاخل بلا اغاطام تقوين غن خنا رزاخركم بدحري طوال عصوا ينبلكم نينا غن انتاي زبل مداتا چرچر مسبلت مدمدم تاخت غبرلو بعلكم فتنو انت عندي وداكم 3 دقائق مالتي ثانك يو اوكي الراي نحنا بوغنا خمو حصير كنغبرو كنفتنينا حساب انت زي تقريصنا اوكي ثانك يو اوكي مجمريا سلام استاذ سعيد عبد الحي معلش نكلهم كاني قرب كال اخي باس لزنوركو قرب دمجي مصي وسناي مشات بزح نمحرلو مشات يقبرنا اهلا وسهلا بك استاذ سعيد عبد الحي اهلا وسهلا مرحبا بك استاذ كيف حالك الله يسلمك اوكي قرماي يتم للايهم وديكم لهم اوكي هو اوكي فيري جود استاذ عبد الحي افتي حسكا غريب كذا الخارستي تفضل يعني طيب شكرا مره اخرى مساء الخير الموضوع الذي سأتطرق إليه اليوم عبارة عن ورقة نقاش كنت قد قدمتها في وقت سابق من هذا العام في أحد المنابر، لكن ضيق الوقت المتاح لم يسعفني لتقديم الورقة على النحو المطلوب. وبعد مراجعتي لتلك الورقة بعيدا عن ضغوط الوقت قررت أن تكون مقاربتي لموضوع الحوار في هذه الليلة على نحو يعتمد على المقارنة بين ما يفترض أن يكون وما هو عليه الحال للوصول إلى نتيجة مفادها أن هذا النظام والطاغية بشكل خاص يشكلون التهديد الداخلي الأخطر على البلاد. في هذا السياق سأقوم في البداية باستعراض سريع لعناوين أهم مكونات عناصر الأمن الوطني بالنسبة لإريتريا انطلاقا من أكثر التعريفات العلمية الملائمة لواقعنا لهذه العناصر. سأتناول عوامل مهددات الأمن الداخلي كل عامل على حدة طبعا حسب وجهة نظري واستعرض تجلياته على واقعنا من خلال الاستشهاد بأحداث مواقف وسياسات عايشتها عمليا عن قرب أثناء تواجدي بالوطن أو تابعتها عن بعد العيش في المنفى.
ويجدر التأكيد هنا على أن كثير من القضايا ستتبلور حتما في فقرة النقاش وتتبادل الآراء التي ستلي تقديم هذه الورقة. وأحب الإشارة هنا إلى أن ما دفعني إلى ذلك هو إدراك أن أي محاولة لتشخيص الواقع الإرثري تتطلب تفهم عميق لخصوصية وتفرد مشاكل الواقع الإرثري، حيث أن مشاكل هموم الشعب الإرثري ليست ناجمة فقط عن هيمنة نظام دكتاتوري قل أن تجد شبيها له في العالم وحسب، وإنما يتقاطع ذلك مع واقع مجتمعي هش تتنازعه صراعات ترتكز على ميول التعصب الطائفي والجهوي والقبلي إلى آخره، فضلا عن تدني الوعي السياسي تجاه الإلمام بمسألة كيفية التصدي لنظام قمعي على نمط النظام الإرثري. وقد استغل النظام الدكتاتوري الحاكم هذا الواقع إلى أقصى الدرجات ونجح من خلاله في إطالة أمد بقائه. والاهتمام بخصوصية الوضع الإرثري ينبع من ضرورة معرفة أن عوامل عديدة الشاشة كان اختفت مني. أن عوامل عديدة قد تضافرت لتجعل من شخص واحد قادر على التحكم في مصير وطن بحاله، وبطبيعة الحال لن تكون هذه العوامل هي ما سأتناوله اليوم، وإنما سأركز في المخاطر الناجمة عن هذا الوضع. حتى لا أطيل عليكم سأبدأ باستعراض تعريفات أهم عوامل الأمن الداخلي التي سنركز عليها في هذه الورقة ومقارنتها بالواقع على الأرض، وهي أستاذ سعيد أدي فرصة لأستاذ قرمي للترجمة. أوكي. بمجمرتا سلام أنا زلوم مشيت كقربو دلخو حدا صحف عب حدا أوان عب حدا مدرخ كقربو تحسيبو زنبر أيو بدحري أون دحري جمجمان بستفا دحري دقيمة مرآيون إذا سرعات زي كما يليو حدا جنيا زخون تدأخن بالكوينة إذا سرعات زي كعدا حبتم حدا جنيا وجنات ناي حبرتسب ناي حدقاتات إيرترايو أبزي رقحتات سلام انتاي كم زمثل كتأكسيه كاب نزي كله زقرب وصحف زوين كاب أبوشتن كله تمكروتاتين دقي موندم غبن وصعكو زقرخ وتمكروتاتين يو تي زقرب كو صحف جن نسو كم صحف تراح زي كونه تصحف بحطن ملسن أسفحنا كنما يقولوا كنكلينا اتحدقا ناي سرعة زي تراي حدا دحورن كفؤن والكملاخي سرعة ويس والكملاخي مخان تراح زي كونه انتلاي اتي ايرترازل ناب ايرترازل لنا اتي سنكف كونتاتنا ايرترا وين اتي تنكا كونتاتنا ايرترا ايونتي سلام وين حدا جنيا زغبرو كمي غير النازي كونتات زي كم زمزمزون صبو غيرو سلا زفلت كونتات ناي صطانا اب عبي شجرن سونكوفن كوينو مخنياتو نتي ناي صطاوي صطاو صقمات كم سالنا زخل ناي مزمازو عقم لعل سلا زخونه سلازي بحدا والك ملاخي إنها تمزمزة اتخونتات نايفستا نابحا نكبيد حدقا زنسالالو يقبرو كابزي كسيلة رقاحيتات ستا كابزبل نطبتات كجمرية يردعنيو بزح نظرات ستايكم زقبركو ممر عبد الحي قال نطبتات توسخلو التلو هناتو حيالي تتقربو زلها نفسي بحكم تجبل كاتي كتاعات كلا كبر رسل خمس عنا وسخن مثلا جن أنا يغلطف لهم مثلا يا تجرمان هو غرب هو قصك بده هو حراي أوكي حدي كم تقول كو أنا حدني تي رقاحته أو تقول يا زلمة المختاري وبطبيعة الحال لن تكن هذه العوامل هي ما سأتناوله اليوم، وإنما سأركز في المخاطر الناجمة عن هذا الوضع. عوامل الأمن الوطني التي ركزت عليها في هذه الورقة هي على النحو التالي:
هي كثيرة طبعا، لكن أنا اخترت 6 أساسية على أساس أنه تكون موضوع نقاشنا. أولها الأمن السياسي. الأمن السياسي يعني التعريف بتاع الأمن السياسي، يعني أبسط تعريف له هو التحرر من الخوف والحاجة وضمان تأمين الحماية من تهديد القمع السياسي، والحماية من التعرض للصراعات والحروب والهجرة لجميع المواطنين في الوقت ذاته ودون استثناء أو تمييز، على اعتبارها حقا من حقوق المكتسبة للإنسان. ده الأمن السياسي، يعني توفر الأمن السياسي مما يقود للاستقرار. أهمية الأمن السياسي ترجع إلى دوره في بناء المجتمع وتطويره، فالأمن السياسي يقود إلى حرية الأفراد بتقديم الأفكار والمساعدات المختلفة لتطوير مجتمعهم وتقدمه بين مجتمعات العالم، وكذا دوره في زيادة الدخل الاقتصادي للدولة من خلال المشاريع التي يتم إنشاؤها. فالمستثمرون من جميع أنحاء العالم يبحثون عن المكان المستقر يستطيعوا بناء مشاريعهم وتحقيق الأرباح منها. لذا عندما يكون المجتمع آمنا سياسيا فإنه يجذب أصحاب رؤوس الأموال. دي خلينا تكفيك. واصل ولا؟ ممتاز كده. اوكي. بعرفتي ناي سلام رقحيتات كجمر بمجمرتا تي بوليتيكاوي ستا ايو بوليتيكاوي ستا كله كافرهي نصا زخونلو مسرتاوي سب او مسلاتو زحلولو مسرتاوي ناي بوليتيكاون كال صوتون زحلولو عددا فرهن سدتن كم أون عددا نايتز احتر وقعتن زي كونلو كوتا في الصم تاز سمعلو كونن كله زي تازي زي بوليتيكاو تازي نصانت ناي كل ولقاوين سبعون نايتهم كلهم دق هاجر زرغاغصلون زوحسلون يكم أون زي قطبا زي بوليتيكاو سلام زي حدا وحسنت نايتي قطباوي أبيتيو كميسي كلهم أو فورتي انت دا بوليتيكاو من رغاغن بروتاو ستان هاليو ناي موفار عدلاتي هلمو أبتهاجر أبيتن سلام من رغاغن يرغاغس. اوكي واصل. بالمقابل عند مقارنة هذا التعريف بواقع الحال في إريتريا سنجد أن النظام على النقيض من ذلك يعمل بشكل منهجي على زرع الخوف والهلع في أوساط المواطنين، ويمارس القمع السياسي على كل من لديه أو يشتبه أن لديه وجهة نظر لا تتماشى مع نهج الطغمة الحاكمة. إضافة إلى ذلك نجد أن السياسات المتحورة التي ظل ولا يزال يتبعها هذا النظام مقرونة بالهيمنة الفردية المطلقة لعملية صنع القرار، بما في ذلك إصدار قرار إعلان الحرب قد أدى إلى تورط البلاد في حروب متتالية مع دول الجوار بدون استثناء. هذه الحروب وسياسات التضييق على المواطنين، أي التمييز الإجباري بلا أجل، تقييد النشاط التجاري، ووقف صناعة البناء، ومضايقة الفلاحين وإعاقتهم عن ممارسة أنشطتهم الطبيعية، وكذا مضايقة الصيادين ومنعهم عن ممارسة الصيد وغيرها من العوامل الكثيرة المماثلة الأخرى، أجبرت أعداد كبيرة من المواطنين إلى هجرة. بعد بمنصر مجلسين عايز زبالكوا تي بوليتيكاو ستان تداخل هنا اتسرعات بأنصار يزن كساقس قداماي نجر فرهن رعدين ينقص أم أبتهاجر فسيمو سلامن تفيقو وقئن ورا وقئن كم زخون يقبر كومو ون نزي قدايزين نزي زفت أرو خناتات نمكياد وين ولك وسانيتات مستاد أب قداي وقئن سلامن ولك وسانيتات يوسد زي توسنا عسكرنان كومو ون ناي حرستوتن كالوت أب سرح توافيرهم كنبرون هاي زخلو أكلات ناي تحبرسسب أبس رعدن فرهن ينبرون موكا كل سرحاتهم تقطيبهم زخونه يكون سرحات نخكايدو انكفاتات يفتر لهم
زي والكملاخي زي والسن عسكرنا راح زي كونه انتلاي نتي هاجر اب فرهن رعدن سنة زنبرو اتي هوت نايتي حبرتسب بتقلالو بمنصر تقدم ابيلز قلصكو سلامن سطان زي كونه زرئه بفرهن رعدن شبران كوبون كله ني تفلي رئيته اللو زبلو ويون حسابه كابتي نسوس دولي حساب زي نعو زي كابتناتو زي حسب وين يتصاررني نزبلو وين ابلع ليو كله اتي ابلع لدك سبات كوسد زي قبو كان سبوتات يوسد. الامن الاقتصادي تعرف انا اخترت طبعا تعريفات بسيطه تتماشى مع واقعنا، ولا في تعريفات مختلفه. الامن السياسي عنده تعريف واسع وفي الامن الاقتصادي، لكن اخترت حاجات تمشي مع واقعنا. الامن الاقتصادي تعرف اللجنه الدوليه للصليب الاحمر الامن الاقتصادي بانه الحاله التي تمكن الافراد والاسر او المجتمعات المحليه من تلبيه احتياجاتهم الاساسيه وتغطيه المصاريف الالزاميه بشكل مستدام يحترم كرامتهم، وتشمل الاحتياجات الأساسية الطعام والماء والمأوى واللباس وأدوات النظافة الشخصية، بالإضافة إلى القدرة على تغطية مصاريف الرعاية الصحية والتعليم. واصل. طيب بنفس الصورة مقارنة هذا التعريف بالواقع في إريتريا توضح أن الطغمة تتبع سياسات إفقار منهجية تجاه كافة المواطنين وتحاربهم في أرزاقهم بشكل مكشوف تطبيقا لسياسة جوع كلبك يتبعك، بغية إلهاء المواطن عن التفكير في سبل الخلاص من مضطهديه عن طريق إغراقه في هموم يومية لا تنتهي. ويتم تنفيذ هذه السياسة من خلال افتعال أزمات غير حقيقية في كافة مجالات الحياة، مثل افتعال أزمة شحة مياه دائمة لم يعهدها المواطن حتى في العهود الاستعمارية المتعاقبة، وعدم وضع أي حلول جذرية لها، إضافة إلى اقتلاع الفلاح من أرضه وزجه في برنامج الخدمة الوطنية غير محدود الأجل. وللحقيقة شواهد على هذه الحرب الاقتصادية لا حصر لها، ويمكن أن نتطرق إلى الكثير من تفاصيلها في فقرة النقاش، ولكن يمكن أن نحاول أن نتطرق هنا إلى مسائل كبرى مثل مسائل التجارة الداخلية والخارجية والاستيراد. يعني كان ممكن، أنا ما تطرقت لها لمسائل التجارة الداخلية والخارجية والاستيراد والتصدير، فهذه أمور تعتبر طرف بمقاييس الواقع الإريتري البائس الذي يعتمد على تجارة التهريب التي تشارك فيها أجهزة النظام بشكل علني، بل إنه يمكن القول إنها تتم تحت إشراف هذه الأجهزة. فبواخر النظام تأتي بالبضائع وتنقل مباشرة من صوبة إلى مدينة تسنين تهربا باسم تجارة ترانزيت، يعني تهربا من دفع الرسوم الجمركية لتباع إلى تجار التهريب الرشايدة في تسنين، ومن هناك يشتريها تجار القطاعي القادمين من مختلف أنحاء البلاد عن الأسمر وغيرها لتباع بأسعار مضاعفة يتحمل المواطن المغلوب على أمره تكاليفها. ቁጠባዊ ፀጥታ መግለፂ ናይ ቁጠባዊ ፀጥታ ብመንፅር ዓለም ለኸ ቀይሕ መስቀል ክንሪኦ ከለና እቲ ወዲሰብ መሰረታዊ ኩነታት ዝረክበሉ ማይን መግብን ከምኡ እውን መፅለልን እዩ። እዚ ከዓ ከመይ ገይሩ ክረክቦ ከም ዘለዎ ወነዚ እውን ዝኾነ ይኹን ዕንቅፋት ክህልዎ ከም ዘለዎ ክግበር ዘለዎ እንተኾነ ግን ብመንፅሩ በዚ ቁጠባዊ ፀጥታ ክንሪኦም ከለና እቲ ስርዓት ብትንቀሳቀሰሉ ሓቀኛ ዘይኮኑ ሽግራት ከም ሽግራት ናይ ማይ ከም ሓረስቶት ካብ ቦትኦም ምፍንቃል ቦትኦም ገዲፎም ኣብ ካልእ ከም ዝኸዱ ምግባርን ውሽጣውን ናይ ሰደድ ንግድን ብግቡእ ዘይምክያድን እኳ ደኣ ብዘይ ሕጊ ብኮንትሮባንዶ ከም ዝካየዱ ምግባር ነዚ ከም መረዳእታ ክንወስዶ ንኽእል በቀጥታ ብወደባት ባፅዕን ወይ ብወደባት ንዝኣተዉ ናይ ሃልኪ ይኹን ዝኾነ ይኹን ኣቑሑ ናብ ከባቢታት ዶብ ናይ ሱዳን ከይዶም እንደገና ናብ ካልኦት ሰባት ተሸጦም ከም ኮንትሮባንዶ ብዘይ ሕጋዊ ንኤርትራ ኣትዮም
بحزب إرترا كتصاورهم زي الواقع كشيطو يرأيو سلازي أزي بتقلالو أبتي قطباو ستا كله أبتي هاجر زلو كونه إلكا زترفت رمبر حقنيا شجرات كم زي كونه كنرداء نخيل سلازي أب قطباو ستاون انتخونه أنا حصر زبالة مجلسية زهبو زلخونة ناي قطباو ستا قال صبح زبالة نطبتات كوسخوي كالي خون جن بمنصرو وين اتي سرعات زكايدو نجر انتداهليو ناي زي حقاو نجد وشتاو نجد يخون ناي سدد نجد يخون كلهم زي حقاو يوم زكايدو زي يوم كا كيدوم أب درع نايتي قطباوي ستا أب لعلتي حبرة السبية مزوردو. وقبل أن أنتقل إلى قطاع آخر من مجالات الأمن الوطني لابد من الإشارة إلى جريمة نهب أخرى تتعلق بهيمنة عصابة النظام على كافة مصادر العملة الصعبة للبلاد بما في ذلك الدخل الكبير من العملة الصعبة الذي تحصل عليه البلاد من أنشطة التعدين المكثفة التي تشهدها البلاد دون أن ينعكس ذلك على رخاء المواطنين. علما بأن البنك الوطني المركزي لا توجد به أي عملة صعبة على الإطلاق، وقد كان هذا الواقع أحد الأسباب الرئيسية التي دفعت وزير المالية السابق برهان أبرهة للاستقالة من منصبه قبل أن يتم اعتقاله لاحقا ويزج به في قياهب سجون النظام. ናብ ካልኣይ ናብቲ ዝቕፅል ረቋሒ ናይ ፀጥታ ከይኣተኹም ከለኹ ሓደ ዓብይ ካልእ ናይ ስርቂ ኣገባባት እቲ ስርዓት ዘካይዶ ክጠቅስ ይፈቱ። ንሱ ከዓ ናይ ባጤራ ንግድን ከምኡ እውን ናይ ዕደናን ኣብ ኢድ ናይ ብስርቂ ናይ ዘካይዱ ናይቲ ስርዓት ሓለፍቲ ኣብ ኢዶም ምውዳቁ እዩ። ነዚ ከብርሃልና ዝኽእል ንገዛ እርሱ እቲ ሃገራዊ ባንክ ዝኾነ ይኹን ናይ ዓለም ወሃርድ ካረንሲ ወይ ተሓያል ባጤራ ንብሎ የብሉን። እዚ እውን ከም ምክንያት ንገዛ እርሱ ነዚ ምክንያት ገይሩ ብሓው ብርሃነ ኣብርሃ ነቲ ናይ ሃገራዊ ባንክ ፀገም ከም ዝገለፀን ብኡ ምክንያት እውን ቦትኡ ከም ዝለቐቀን ዝዝከር እዩ። እዚ ካልእ ስርቂ እዩ። تأثيره بو تأثيره مصحف صحيفون يرو تفلطوت خنكم برهان برهه عندي مصحف ابوش تيرترا صحيفوها للشرعات القالع مصحف صحفي برهان برهه المنستر برهان برهه أمن الطاقة والموارد الطبيعية. أمن الطاقة هو الارتباط بين الأمن الوطني وتوافر الموارد الطبيعية لاستهلاك الطاقة وتسويقها، حيث أصبح الوصول إلى الطاقة الرخيصة نسبيا ضروريا لتشغيل الاقتصاديات وزيادة دخل الدول للعملات الصعبة. من الناحية النظرية يمكن القول أن أمن الطاقة والموارد الطبيعية هو حالة حماية مصالح الطاقة الحيوية للفرد والمجتمع والدولة من التهديدات الداخلية والخارجية التي تتعرض لها الإمداد بالطاقة المستدامة للاقتصاد. أما واقع الحال في إريتريا التي ثبت بما لا يدع مجالا للشك أنها تتمتع بموارد معدنية خرافية متنوعة ليس آخرها مادة البوتاش التي تتواجد في منخفض دنكاليا بكميات ضخمة للغاية، لكن واقع حاميها حراميها اللي هو اللي تعيشه إريتريا، واقع حاميها حراميها جعل من هذه الموارد ثروات مهدورة لا يعرف مصيرها أحد باستثناء الطاقة السياسي وقلة من زمرته. እቲ ካልኣይ ተቐፂሉ ክሪኦ ደልየ ዘለኹ እቲ ፀዓትን ባህርያዊ ፀጋታትን እዩ። ኤርትራ ብዛዕባ ፀዓት ክንዛረብ ከለና ሕሱር ፀዓት ብዝተኻእለ መጠን ኩሉ ናይቲ ሃገር ቁጠባን ናይ ምፍርያትን ንምሕጋዝ ክርከብ ዘለዎ እዩ። ግን እዚ ንገዛ እርሱ ኣብ ኤርትራ ክርከብ ሕልምታት እዩ። ኤርትራ ምንም እኳ ብባህርያዊ ፀጋታት ሃብታም ኮይና ብፍላይ መዓድን ፖታሽ ብዓብይ ዓቐን ዝርከቦ ሃገር ክንሱ ግን ከዓ ሓላዊኣ ሰራቂኣ ከም ዝበሃል እዚ ካብዚ ዕደና እዚ ዝወፅእን ካብዚ ዕደና እዚ ናብ ናይ ዓለም ዕዳጋታት ዝሽየጥን ብዘይካ እቲ ውልቀ ወላኽን ውሕዳት ኣብ ከባቢኡ ዘለው
እንደይ ከም ዝወፀን ኣበይ ከም ትሸጠን እትዋቱ ኣበይ ከም ዘሎን ዝፈልጥ ሰብ የለን። الأمن الداخلي درجنا مودع قطنا خدلنا الأمن الداخلي هو فعل حفظ السلم داخل حدود دولة ذات سيادة، ويتم ذلك عموما من خلال الحفاظ على القانون الوطني والتصدي لمخاطر الأمن الداخلي، ويتراوح تحمل مسؤولية الأمن الداخلي بين الشرطة وقوات الشبه العسكرية، وفي حالات استثنائية توكل المهمة إلى القوات المسلحة. لكن في إريتريا يعتبر النظام الإريتري هو المهدد الأساسي له. لهذا في إريتريا يعتبر المواطن الإريتري هو المهدد الأساسي له. لهذا تسخر كافة أجهزة النظام من شرطة وقوات عسكرية تابعة للجيش لحراسة المدن ومطاردة المواطنين، والنظام لا يحاسب المسؤولين عن هذه القوات عند قيامهم بالتجاوزات وما أكثرها، بل إن الأمر تجاوز الحدود، حيث أن بعض من يحملون رتبة عقيد لديهم سجون خاصة بهم ولا رقيب عليهم. ويجدر بالذكر هنا أن هناك أكثر من 300 سجن ومعتقل غير رسمي في البلاد، ويوجد الكثير من المواطنين صعوبة في العثور على مراكز الاعتقال التي اقتدى إليها ذويهم. هناك كثيرون يقبعون في هذه السجون لأكثر من عقد من الزمان ولا يقدمون إلى محاكمة، وحتى أن بعضهم لا يعرفون التهم الموجهة إليهم رغم مضي سنين عديدة عليهم في السجون. كما تتم في هذه المعتقلات تصفيات أو حفلات إعدام دون محاكمات. እቲ ናብ መወዳእታ ገጽ እንዳኸድኩየ እቲ ውሽጣዊ ፀጥታ ሃገራዊ ሕጊ ምኽባርን ፀጥታ ናይ ተቐማጦ ናይቲ ሃገርን ምኽባርን እዩ። እዚ ነዚ ድማ ነቶም ዘካይድዎ ፍሉጣት እዮም ፖሊስን ሓውሲ ፖሊስን ዝኾኑ ሓይልታት እዮም ነዚ ፀጥታ ከኽብርዎ ዘለዎም። ኣብ ፍሉይ ኩነታት እውን እዚ ስራሕ እዚ ንሓይልታት ምክልኻል ግዲኡ ክፃወት ይግበር እዩ። እንተኾነ ግን እቲ ስርዓት እቲ ቀንዲ ናቱ ፀገም ዝርዮ ወይ ነቲ ናቱ ፀጥታ ሃዳዲ ኮይኑ ዝርዮ እቲ ሕብረተሰብ ኤርትራ እዩ ከም ዝወስዶ። ስለዚ ኩሉ ዓቕምታቱን ኩሉ ዘለዎ ናይ ፀጥታ ትካላቱን ንህዝቢ ኤርትራ ንምሕላውን ኣንፃር ንህዝቢ ኤርትራ ምዋቕሕ ኣብ ማእሰርቲ ምእታውን ጥራሕ እዩ ዘውዕሎ። ምክንያቱ ብዘይክኡ ፀላኢ ኣሎኒ ኢሉ ስለ ዘይርኢ ካብቲ ዝገርም ኣብ ኤርትራ ካብ ኮሎንያ ንላዕሊ ዝኣበሉ ናይ ወታደራዊ መዝነት ዘለዎም ነናቶም ቤት ማእሰርቲ ኣለዎም። ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ኤርትራ ልዕሊ 300 ዝተፈላለያ ቤት ማእሰርትታት ኣለዋ። ስለዚ ዝኾነ ይኹን ሰብ እንተተኣሲሩካ ኣበየናይ ማእሰርቲ ከም ዘለዎ ወይ ኣበየናይቲ ማእሰርቲ ተኣሲሩ ከም ዘሎ ንፍላጥ ብጣዕሚ ኣሸጋሪ እዩ። ከምኡ እውን ምስኡ ብካልእ መልክዕ ክንሪኦ ንኽእል እውን ክስታቶም እንታይ ምኾኑ እውን ኣይፍለጥኒ። ኣብ ልዕሊኦም ዝተመስረተ ክሲ ከይተፈልጠ ጥራሕ ንዓመታትን ወይ ንዓሰርታታት ዓመታት ዝተኣስሩ ኣለዉ። ኣብዚ ቤት ማእሰርታት እዚ እውን ካብቲ ኩሉ ዝኸፍአ ከዓ ናይ ሞት ስጉምትን ናይ ቅንፀላታ ናይ ምቕንፃልን ስራሓት ወይ ተግባራት ይካየድ እዩ። الأمن السيبراني سايبر سيكوريتي، الأمن السيبراني. في البداية من المهم توضيح أهمية الأمن السيبراني. تستخدم مؤسسات الدول والشركات في مختلف القطاعات مثل الطاقة والنقل والتجارة التجزئة والتصنيع والجيش في طبيعة الحال، الأنظمة الرقمية والاتصال عالي السرعة لتوفير خدمة عملاء فعالة وإجراء عمليات تجارية ميسورة التكلفة. وتحتاج هذه المؤسسات إلى تأمين أصولها الرقمية وحماية أنظمتها من أي وصول مقصود أو غير مقصود. ومع أن العالم قطع شوطا بعيدا في استخدام الإنترنت في كافة مجالات الحياة لدرجة أنها أصبحت جزءا حيويا من حياة البشر حتى على المستوى الفردي، إلا أن إريتريا تعتبر من أكثر دول العالم تخلفا في هذا المجال نظرا لسياسة النظام الهادفة إلى إبقاء المواطن الإريتري معزولا عن العالم. وما يثبت هذه الحقيقة هو رفض النظام للعرض شبه المجاني
الذي قدمته دولة جنوب أفريقيا في عام 2000 لكل الدول الأفريقية الواقعة على سواحل البحر الأحمر والمحيط الهندي، وعلى نحو خاص إريتريا وجيبوتي، وعلى نحو للاستفادة من إمكانية الارتباط بخط كابلات الألياف الزجاجية لشبكة الإنترنت التي قامت بمدها من منطقة البحر الأبيض المتوسط، وكل ذلك مقابل $1 مليون فقط. لكن لم يكتفي النظام برفض هذا العرض، بل قام بفرض رقابة صارمة للغاية على مقاهي الإنترنت، واعتقل أصحابها أكثر من مرة رغم ضعف قوة إرسال شبكة النت في البلاد. ቀፂሉ ዝመፅእ እቲ ፀጥታ ናይ ጠፈር ፀጥታ ወይ እውን ናይ ኢንተርኔት እዩ። ሎሚ ኣብዚ ዘለና እዋን ኣብ ኩሉ ሃገራት ንኩሉ ኣብ ኩሉ መዳያት ህይወት ናይቲ ሃገር ኣብቲ ኩሉ ዝካየድ ንጥፈታትን ስራሓትን ቁልጡፍን ስሉጥን ኣገልግሎት ንምርካብ እዚ ኣገልግሎት እዚ ብሰፊሑ ተኣታትዩ ይርከብ። ብፍላይ ናይ ኢንተርኔት ኣገልግሎት ኣብ ኤርትራ ግን እዚ ኣገልግሎት እዚ ፍጹም ድሑርን ኣሎ ኢልካ ክትዛረበሉ ዘይከኣል እዩ። እዚ ዝኾነሉ ምክንያት ድማ እቲ ሕብረተሰብ ኣብ ድሕረት ክነብርን ዝኾነ ይኹን ምዕብልና ክርእን ክሓልፈሉን ስለዘይደለ እዩ። ኣብ ዝሓለፈ እዋናት ካብ ደቡብ ኣፍሪቃ ኣብ ትሕቲ ማያት ዝተሰርገሐ ነፃ መስመራት ማለት ንኤርትራን ብፍላይ ከዓ ንጅቡቲን ብስማዊ ዋጋ ብሓደ $1 ሚልዮን ዝበፅሕ ወይ ዶላር ዝበፅሕ እዚ ነፃ ኣገልግሎት እዚ ክዝርግሓሎም ንዝተዋህቦ ዕድል ፍጹም ነፂጉ ብኣንፃሩ ፈፂምካ እዚ ነገራት እዚ ንኸይከውን ንክቆፃፀሮን ንክከላኸሎን ሓያል ስራሓት ኣካይዱ። ስለዚ ሕጂ እውን እንተኾነ ብሓይሊ እዚ ኩነታት እዚ ኣብ ኤርትራ ከይተኣታቶን ህዝቢ ኤርትራ ከዓ ምስ ናይ ካልኦት ኣህዛብ ብዓቕሙ ንኸይስራዕ እዚ ኣብዚ ፀጥታ እዚ እውን ሓያል ምክልካልን ምእጋድን የካይድ። إذا نعم يترشت اللاتني الأمن البشري تبير وهيومن سكيورتي قاله الأمن البشري يعبر عن وجود أهم الاحتياجات الإنسانية الأساسية والكرامة البشرية، بما في ذلك المشاركة الفعالة في حياة المجتمع. والأمن البشري مفهوم جديد يهتم بالفرد وما قد يتعرض له المخاطر كالفقر والتلوث البيئي والتدهور الصحي وغيرها نتيجة للتهديدات التي أفرزها واقع العلاقات الدولية بين الدول وتشابك مصالحهم. والأمن البشري شرط أساسي للتنمية وضمان استمراريتها واستدامتها، وهو آلية جديدة لتحقيق حقوق الإنسان بشكل عام والمرأة بشكل خاص. والمقارنة في إريتريا هنا يعني تكلمنا قبله كثير، لكن أبرز يعني ممكن نلخصه في عبارة، أبرز ما يمكن يلخص واقع الإنسان في إريتريا ذلك التعبير الساخر الذي انتشر بين المواطنين في إريتريا منذ العقد الثاني للألفية الثانية بعد أن بدأت موجة الغلاء تضرب كل شيء في إريتريا. فكان الناس يقولون إن كل شيء قد ارتفع سعره في إريتريا إلا إنسان، كل خبر بجك سبب إريتريا يقولون. እቲ ናይ መወዳእታ እቲ ሰብኣዊ ፀጥታ ከዓ መሰረታዊ ሰብኣዊ መሰላትን ክብርታትን ምሕላው እዩ። ብፍላይ ብዛዕባ ውልቀ ሰብ ዝግደስ ዕብየትን ብልፅግናን ናይ ውልቀ ሰብ ምክያድ ማለት እዩ። ኣብዚ ንምዕባለ እዚ ድማ ንምዕባለ ናይቲ ሃገርን ናይ ተቐማጥን ኣገዳሲ እዩ። ብፍላይ መሰላት ደቂ ሰባትን መሰላት ደቂ ኣንስትዮን ከምኡውን ካልኦት ናይ ኩሉ ካልኦት መሰላትን ምሕላው ማለት እዩ። ኣብዚ ፍጹም እቲ ስርዓት ዝኽተሎ ኣብ ኤርትራ ነዚ ነገራት እዚ ክምስልሉ እንከለዉ እንታይ ይብሉ ብፍላይ ድሕሪ 2000 ወይ ከዓ ካብቲ ካልኣይ ሽሓዊ ዓመት ጀሚሩ ኩሉ ነገራት ኣብ ዓለም እናኸበረን ክኸይድ እንከሎ ከምኡውን ኣብ ኤርትራ ኩሉ ብናሃሪ ክኸብር እንከሎ እቲ ሓደ ዘይከበረ ነገር እንተዳሃልዩ ኣብ ኤርትራ ወዲ ሰብ ጥራይ እዩ።
ما تشتي بس كابتن قبل خيرني زي نا environment security تبين نا بي security قال بس حنا مقصنا جن زي حدي أنا أخالي إلى قريبين لهم حر كيسل تكون تخينو دش السلتكم السلتكم خون تساقبر. اوكي استاذنا سعيد عبد الحي نايب حكي صبو غيركا تصافيفكا قريبكا لخا كنتي زبلكا ون بزياده كعمق زقل بزح قدايات ابت تزارب كاللهن ويكا زيت تقسق كله يقل جن دحني نحنا كم مأتوي نتنايلو مشيت سمينارنا وخل زقوني تصفوف قراربا يبكانا لخا بزيادة بحطو درجة كقرب زقيلهم ويون أبتقال أرستات سنبوزنا بركة قرب زيادة information بزعبات قدايتي كتعمقو تدلنا قرات اللون كدمي أبحطو تات من خدنا أقدستي أنت بلنا تبتات اللو أعدلك بكافي دي أستاذ سعيد. أنا ملامت بزرزرات وأنا بقول حدنا عملت بكونات أنصار حزبي قبل ساعاتي أنا بقول كسفلت بيجمع بقربة خام كبتي سنة مسارحتنا كبتي حزبي زي فلت بوزح نجارات حدي زي أنا متزارب كله جن إنتاج خوني أنا طرح الزارب سلزل خصي من البلد أشوفين أنا أبتمون حتى تمشي عدل تطعيمه كإنشرت كجبرين زين حبرتها سلوان. اوكي كم وحش مثلا أتساقم يلن يا كم زحاشة جناون عصرت شديشة دقيقة عدل اللي كان سخافتي والسنة هذا اللي ناقيزي أقدس تبلون تلخت قال لي أتساقم يلن. أنا من تاك قلت لكم دليل الشرعات نسو زيادة وشتاو سقات لعل وشتاو سقاتنا إرترا مخانو كوينات أنصار حزبي كم دخانة ولا حزبي كمان كم دستبهلو لهم ولا بتوبة مستقل حزبي رسالة قريمو في شخص أبو زرع إرترا وشتم كبور يوصل هدي أبلع على حزبي رسالة زلوس اللي حقتين دندانا شيء بزح تجاهدوا بتنا دحريو تزبلوا زربان الدف هدي الأستاذ زرقاقص أنت خطري لا أبنك كندي حاجة ذاتي مثلا إرترا كان زي إرترا كان بيتر بحاله كوني الكي جبر كأبنك بكم طليان مسؤوم أبدي كلت شحن كلت شح صرت كلت بيع صرت قال حاجة نملا قرنا أفريقيا زخون يلي بسبيشال زخوني سنتر حكمنا كجبرو إرترا خا بتفعل المخنيات فلاتي كلمة ناتا متوصل زخوني مريض أمه التي بروجكت 10 مليون دولار يورو هدي انتاي يزيك في الشلة اللي هو صالح مكي يرشعون تماويتو أبو دحر لا تسليها هنا نحن بعنا قبل أنا يا تانت أشم سليك تواهبو فلوس انتاي قبل تخلص سلتني نحقرنا ورك بينه كله نفلتاني تنقر تسرف اللي هو فتينا مش أبيه يتم دلقات قبرنا برمسهم مش أنا مسايبة تعلمتي كمان يوم دحر السودان خيدم السودان جازاك من بوتا هي بومم الصوبة بهال بوتا بو يروم متيشن حساب حقنا ذكرنات الجزر بحوم إتهم حكايم توم مش أم دلقات قبل نبرو خيدم دحر كندي والحين كحكمنا اللي بوم لا حدا كحكم عايز بلكم زوجكم تعلمتي هدي لما انت كان في حاجة حب جزا عندهم بس الناس هدي كان تهتم انت مش لهم كأبدي كان حاجة كتبوا لما انت حشرنا نتائج بدل لوغانيزم دي الأحكام نتائج نكمل زي أوفر شيء تنظر له مخيات انتهى سلقيت تدخل تعد كل قبل دليل تدخل هذا وين وين جابان نيجي بوينت فور فولتوت خنقو سمارا بوينت فور ناي تكنيك سكولي فوكيشنال سكولي حاجة 10 مليون يورو زخون مسار احتاج نكون مقبولو ادفانسد كبرو باجت أصدقهم ببرلمان بوزح بروسيس وشيدوس صدقوا
شعوتي منستر هجرام حجاز بهال ولا فطور نيرو مسؤول دو قنت طارين يروم ذكر ما كلها تفلت اساس اوكي تدي بلشي كم زي سلت تجي كله زي ولد فطور بس ودي فريم الراخبهم ودي فريم مرحله طعام اوكي حتى صغير اللي ندير هم قوون قلبنا نسم نحن مسود ابتي ابروف مش كونبتي بايتو جابان سياسنا قد عشان كل سمع بالرقاقه كم سمع لنا ولداي خدو انتايب له لا ده اليوم ابساو يكبروا يجي السوجي انت كيف تكبر ابساو كم زي قبلوها فلت هاتوا لا حد جابان دحر غيرهم شيء تي اكونتبيلتي اللي زولو مسؤول ناب اريتا مسؤول 10 مليون خطرنا عليك اليوم يساوي خيدي خلنا حد جابان ترش نقدر من الدوي اشوف خيدي الجيش اليوم التجديد وتابلس ختمات خيوط إذا أشيك إنه أسبوع مخانو رد أخون أبيو كمان تكخون لما تساوي الجيل already established دخلنا بالتمهرتش هنا كده عمتات تعيش ممكن معبلين كبنتش تبغني أبيو ده حد ولا حدا أوكي أبو غردته في القربة تيجي السب كومنتي ديليجيشن كويس دخلنا بس حتى ما تصير غردته اللون لا اليوم صار برا دلين فانت أنا مخد هذه كله أنا كمسات بوزح من الجركم إذا جن أنت إذا أكل نص كون الك تهجر كيت مقبل دخلنا عدلات المسعى كي مقبل ولا تريون دخل في أنا يقوم نجرز له أمدش متبيرو يتين بجيجا الجبرات كسبت في ناس زينا برا مهناتو مل كنترول شو زينا برا تنجرات من اشتراك قربتن في نحن بالله لكن عقب الفنجن بزح يتوسد السبونتات بزح أنا ما كقصير خلي بزح على المتاسم من زين أخلاق ممتاز ضحن بحط المدسن ممكن ما تسيا أو عدل تركب. طيب أستاذ جماعة ولا أستاذ سعيد بالعربي بعد المعلومات اللي ذكرها الحين. تكلمت بالتوريني أنا أيوة تكلمت بالتوريني. لا تكون لغات كثيرة الواحد يشبك ما في مشكلة. فطبعا أنا تكلمت استجابة للطلب إنه الواحد لو في إضافة فعايز أقول إنه يعني الشعب الإريتري عايش تحت حرب معلنة، حرب لإفقار الشعب الإريتري مقصودة متعمدة منهجية مقصودة يعني بالذات من السياسة يعني مش لأن الباقيين كلهم تبع هم مش عندهم رأس الأفعى هو السياسة وهو اللي كل الأفكار بتجي من عنده أحقاد مرجدة. فأنا كنت ذكرت بعض الأمثلة على اللي توضح إنه يعني السياسي يعني ما يدور الخير للوطن ويعمل جاهدا إنه يدمر البلد وتكون فقيرة والشعب الإريتري يعيش في فقر ومتقع. وكنت ذكرت مثال إنه حتى لما مثلا الصلح مع اثيوبيا تم بعد استلام أبي أحمد السياسي لما مشى اثيوبيا اظهر تصرفات قريبه يعني وفرح لم يشهده الشعب الإريتري في السياسه، لاول مره يشوف يبتسم يرقص يعمل وكانه يعني عايش بين اهله واصحابه هناك، في حين انه في وسط شعبه دائما عبوس وغاضب. وذكرت امثله من انه اتاكد انه عداء للشعب الإريتري وانه بيحاول بكل قدراته انه يعطل اي فرصه لتطوير اريتريا. انه الايطالي مثلا ذكرت انه الايطاليين مره كانوا عايزين يقيموا مستشفى تخصص لامراض القلب لكافه منطقه القرن الافريقي، واختاروا اريتريا وبالذات اسمره نسبه للبناء الطقس الجميل بتاعها للناس اللي عندهم امراض قلب. ف سياس اصر انه ياخذ الفلوس، قال كان تكلفه المشروع 10 مليون، قال يدونا 10 مليون نحن نتصرف برانا. طبعا ما في حد يقبل كده، عندهم منظمات عندهم اهداف يعني عايزين يرفعوا تقارير يصرفوا عليه دي فلوسهم. انت ما تقدر تفرض على الناس. المنظمه اللي عايز تقيم المشروع اقامت المشروع في السودان في منطقه اسمها سوبا. الوفد اللي كان يناقش
او يتحدث مع الايطاليين. يعني الواحد منهم يتذكر من دفعتنا في التدريب، هو كان مشى عنده مرض، توفى كمان الله يرحمه. مشى للسودان عشان يتعالج كان عنده محتاج لعمليه قسطره. مشى هناك وقابل الايطاليين اللي هم كانوا معاه في اريتريا، قالوا له احسن لكم كده، ما كنا في بلدكم عزيزين احسن كده. قال له لا مش ما قدنا. قال له ده واحد من الامثله اللي اوريكم انه في حاجات، يعني اي حاجه تنفع اريتريا ما يعمل. ثاني كان في مشروع ثاني اللي هو مشروع بتاع مدرسه، يقول لها بوينت 4، هي مدرسه عريقه في اريتريا، مدرسه فنيه للتاهيل المهني. فكان اليابانيين يعني قرروا انه يدعموها باحدث الوسائل التكنولوجيا وانها تكون متطوره. فتبرعوا ب 20 مليون يورو، 20 مليون يورو معدات هي طبعا. فالمفاوضات كانت بتتم مع وزاره التنميه والتعاون الدولي اللي هي كان وزيره ولداي فطور. ولداي فطور كان يعني بيديهم معلومات ان الامور كلها ماشيه سالكه مقبوله واي حاجه. لكن اليابانيين بخبرتهم بفهمهم لنهج السياسه في اريتريا، لا قالوا ما فيش غير اساس هو اللي بيحدد، لازم نلقى منه الموافقه. ولداي فطور كان يحاول يعني يجمعهم بسمحه تفريم اللي هو كان وزير الدفاع في الوقت ذاك، وسمحه تفريم مشهور بلسانه الحلو، فكان بدهم كلام مطمن. لكن هم اليابانيين ما كانوا مطمئنين واصروا انه لازم يسمعوا الكلام الموافقه من الاساس. في النهايه لما اضطر ولداي فطور يرضخ لكلامهم، طلب من الاساس انه ياكد للوفد، قال له لا لو عايزين يعملوا يعملوا في ساوي، يعملوا المدرسه دي هناك في ساوي. أو طبعا حاجه غير مقبوله لا لليابانيين ولا للمنطقه ولا غيره. فالمساعده اتلغت، وده هو اللي كان يهدف له اساسا. وانا قلت يعني الكلام ده ممكن اذكر امثله عديده من النوع ده توضح الحرب الشعواء اللي بيشنها سياس عصابته ضد الشعب الاريتري لافقاره وبهدلته يعني. شكرا أستاذ سعيد. طيب إن شاء الله قبل ما نعطي فرصة للأسئلة، أنا عندي بعض الأشياء، وخاصة السؤال الأولاني يخصك أنت شخصيا، وهذا أنه كنت ذكرت أنك كنت معتقل داخل إريتريا، وإيش كان السبب اعتقالك وقد إيش كانت المدة، وبعده أنك أنت طلعت من البلد للعلاج وما رجعت، يعني إيش كانت الإشكالية أو كيف كان سبب الاعتقال حقك؟ أنا تازعر بلو زلو حطو بفلاي نوع بيرسونال دملكت كوينو أب زربو تقيسو نيرو تأثيرو من بارو تي سريو مخنيات انتاي نيرو كندي زاكلي تأثيرو وبدحري اون لكع كمتي كابتي زبهالسي نحكمنا يلهم زوات أمو كم زيت مدسي في اللد سلازي انتاي نيرو تي قداي قرب بزعبو اختبرنا. تفضل. اوكي والله هي يمكن انا اعتقلت لفتره قصيره من حسن الحظ، هو مش لكن السبب هو كان في احتفال عمليه فنقل في مصوع في شهر 2، وانا كنت في اللجنه المنظمه للاحتفال والناس كان جايه. فجانا واحد من الناس اعتقد قريب للجنرال فيليبوس وانضم علينا في الجلسه اللي كنا الطاوله اللي جالسين فيها. كان معي السفير عثمان جماع وزوجته وعياله وكان جو. فهو كان ضايقنا يعني. بدا الوقت ده كان في مظاهرات، يعني الجماعه المؤيدين للنظام كانوا عايزين يطلعوا مظاهرات لادانه القرارات السانكشن بتاعت الامم المتحده على اريتريا. فهاي جاي داري يعني فاكر نفسه انه هو في الخارج افهم مننا وداري يقول لنا ما تشتغلوا ونحن حنطلع مظاهرات. وجدت المظاهرات شنو تغير القرار بتاع مجلس الامن؟ العراق بحاله وطلعوا ضربوه، ورغم انه ما فيش على مجلس الامن قرارات ضد المنع.
ما في كلام يعني انت بتستهبل علينا. وقال يمدح الحكومه، وانا بديت اهاجمه، ايش انت عايز توريني نحن يعني في البلد. وبديت طبعا، وانا معروف عني من زمان عم بتكلم بصوت عالي، لكن الناس كانت تسترني. فده رفع عني تقرير. يعني انا قلت له انه النظام ده يعني نحن، يقول لي اريتريا هي البلد، لانه يعني امريكا بتغير من اريتريا لانه بلد ماشي في بلد مستقل وديمقراطي ومش عارف من حاجات كده. انا ما كنت اقبلها، ما منطق. انت مين؟ قلت له نحن الموجودين، نحن موجودين في البلد، توريني انت يعني اريتريا. كلام كثير أنا ما اعرف، يمكن تشوفوه هنا. الكلام ده كله تقرير مشى لمكتب الرئيس. مكتب الرئيس ما عارف لمده شهر، بعد شهر انا اداني فيليبوس، قال لي عندي موعد كده. انا افتكرت الشغل لانه عاده بينادون لاسباب مختلفه، حتى الجيش. مشيت بسيارتي ومغير وفاكر ان في شغل. انا وسيارتي اعتقلونا، مشينا بدون ما. فيمكن بالمناسبه دي عايز احكي لكم عشان تعرفوا. فلما مشيت في سجن اسمه ماسروه، ماسروه هذا السجن يعني كله خرسانه مسلحه، انت زنزانه، ما بتلقى فرصه تتكلم مع حد. فأول فرصة ألقاها كان لأنه طلبت أتعالج، لأنه عندي جلاكوما في العيون وأمشي الجنان. فتقابلت مع مساجين تانيين وكلهم عندهم رتب، يعني عقدة أو كولونيلات في الأمن، مسؤولين هم حتى ذات كانوا يسجنوا الناس، هم المسجونين دي. فأول سؤال سألوني قالوا لي معك مين؟ قلت لهم براي. قالوا لي حتطلع، تطلع أنت قريب حتطلع. قالوا لي شوف المعلومة دي. قالوا لي حتطلع. انا استغربت ايه تطلع هناك؟ اللي بيخش السجن هو مفقود زي ما يقولوا، واللي بيطلع مولود واللي بيخش مفقود هو. فقلت كيف اطلع؟ قلت لهم اطلع هنا من الداخل. لا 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 حتطلع بصيغه يقول لي كده. انا ما فهمت، بعدين فهمت السبب. هو السبب عشان اختصر لكم الكلام، السبب هو اساس. اذا انت لو كان معي شخص اثنين ثلاثه معناها في تأطير او مدة بيقول. لكن لو انت شتمتني هم استحملوا كلامك ده، لو ما تعمل حاجه ما عندهم ذاك. تتكلم كلام كده تشتم شيء، تتكلم مسموح به، بس يأدبوك شويه كده خلاص. لكن اذا انت تتحرك لانه يخافوا من التأطير، يخافوا من ان تكون تتحرك وسط الناس. اما انك تتكلم كلام كده ما. ففعلا زي ما قالوا ما اخذت لي 4 شهور ما عملت، طلعوني. وطبعا يعني عشان انا عبد الله جابر ان شاء الله فك الله اصله، هو اللي لعب دور كبير في طلع. والشهر لهم قال لهم سعيد، سعيد قال لهم في الميدان يتكلم وهنا يتكلم، وما حتى لو طلعتوه حيتكلم. قال لهم فيليبوس لما طلعت اتكلم معي قال لي يا اخي ناس كثيره كانت تسال منك، انا ما عارف ما حصل يعني ما تكلم، يعني ما تقابلنا. تقابلنا كذا مره اتصلت لي بالتليفون قلت له طالب منه من الاعلام، كنت شغال في مفوضيه المغتربين، فكان بيطلب حاجات مساعدات لقرايبه يتصل بي وكانه يعرفني. الناس لما تكون عندها مصر. المهم يعني دي قصه باختصار يعني. اوكي، تفضل الاستاذ قرمي. ايوه بس حصحح، انا اول حاجه ما جيت هنا للعلاج، دي المعلومه الناس ما انتشرت من اسمره. ما جيت للعلاج، جاي بشغل. لكن حتى السبب عشان تعرف انا ما ضيعت عليه. هناك في واحده قالت سعيد مشى للعلاج، وفي واحده مسؤوله الشؤون الاداريه اسمها زهره جابر برضه، برغم انه الورقه اللي معاه تقول ماشي للشغل، هي قالت ايوه ماشي للعلاج. ناس الامن هم اللي سالوا حتى الوزير قال له مشى كيف؟ والرئيس ده كيف؟ مش لانه انا كنت ممنوع من السفر قبل كده يعني مرتين ثلاثه. بعد ذاك منعوني برضه، حتى مره ماشي جنوب افريقيا الدوره بتاعت الدبلوماسيه برضه منعوني في اخر لحظه رغم اني كملت الاجراءات. لكن انا كان جايبي مهمه، جايبي مهمه رسميا، جايبي مهمه. العلاج انا جلاكوما ما عنده علاج اصلا. وانا حتى من هناك تعالجت في السودان واخذ الدواء، بس كان محتاج لي دواء، بس ما محتاج علاج. تفضل قرمي. أنا أبقالي وتدم ساعات كم قالي إخوانا إني بزح يسمعكون كنت سمعكون
هو لكعيون حصير جزينا يعدل قداي كوينو تأثيرا يرزوين محسارو قلنا يعدل قدايو أم سنداو ناي فنقل أب زنبرنالو أب مونغوين أب مونغو فيليبوسن ديلو أي تردات أي فيليبوس جو أنا حاد زمن فيليبوس أوكي حدا هو فيليبوس طرح سنة حدا كواشنطن مثلا كواشنطن مثلا هو كواشنطن زمسد زي مرددا أبتي أب قداي نيرو أنا نسخة انتاي خنقبرن انتاي نفلطن كتنقرنا أيكون كان قلزبل مسح حاب وي زي مرددا نيرو أنا بحريتي دزرعيني تزاراباي نيره ግን እዚ ከም ፀብፃብ በጠን ናብ ፕሬሲደንት በፂሑ ካብኡ ድሕሪ ገለ እዋን ብፊሊጶስ ተፀዊዐ ኣነን ማኪናይን ከድናዮ ክልቴና ከዓ ተኣሲርና ኣብቲ ኣብ ማይ ሰራው ተኣሲረሉ ዝነበርኩ ኣብቲ ማእሰርቲ ካልኦት ሰብ መዚን እሱራት ነይሮም ሕጂት መጀመርታ ዝሓተቱኒ መን መፅኡ ምሳኻ ምስ መን ኢኻ ተኣሲርካ ምስ በዓል መን ኢኻ تأثير كخالوت ما أثر تبص قدر له خازب الحد تقريبا منه أنا نبيني مسير مسبركوب كابت تجرب وقت وصي خد حمس خاص بزح هيك تسرني خا إيلومني أزي كم زيلو دحري حصر زبالة جزية وصي مخنياتو خات موصي كا إيرترا ويفلاين بريسيدنت إساس مزراب يكون النعو زفره هو مزراب كا يكون النعو زقدسون نعو زقدسون تدعت انقساقس كوين كاتراحي نعو زقدسون سلازي ازيك خوني خير كموين ابتو انت عبد الله جابر وانتاي موني سعيد عبد الحيسي تزاريب كايل كام صار انتاي ترجم له اميدا يزارب نيرو بزي يزارب نيرو ابي غزي خدي يزارب نسو جلز بللو ينالو سلازي عدل كوين بيت باسرتاتنا ارترا نابو زأتو دارجا زموتي كابو زوسخ خا دارجا زتولد يو سلازي كم زو خوينو تينا تيمو صاغن كا انا نحكمنا يكون كون مصي ناي كلاكوما صقم ناي عين اللوني ግን ዝኻ زيف وسا يكون انا زمصا كله بمخنيات سراح لك يقد محجي بسراح مخنياتات بزح غزي بسراح مخنيات وي بتمرت مخنيات نيك وصلوا زوهاب زمص زنبره عدل خيوص يخلكل نيره بفلاي اب حد اوان ندوب افريقيا ناي دبلوماسي سلطنا اب زنبرلو نخيوص تخلكيله كوينو جن اب سيستباحله غزيه جن كمت زبلو ني حكمنا زيكم كوصيه ني سراح مخنيات ايه وصيه سلازي اتي كحكمي وصيو زبحال تخكل حضريتها يكون ثانك يو شكرا استاذ قرماي وكذلك استاذ سعيد استاذ عقبازقي دبوس رافع يده عدلك بكا عقبازقي قلنا بزي بتشات حاتتت الله مستناتكا غيرو مخملسا كل زي تنتينكاز قلت كالنا كله تي تكباراتنا يتسرعات بكل شرخاتو بتعمي دسكعكه كونتات ويكاني ما زخل تكباراتيو إذا كل استكبارات زسي نمنتاي علامة وين منتاي نبصح يفتسموت بالبوغن كاتبل وما هو صلادو ناتيون كما يمثل حاول كتسل متى بحدا غير شعوره من لسنا رايت اوكي غني لنا استاذ سعيد كاب تعمي لمسكنك كونتات ناي هاجرنان ناي حزبنان تاي مقانو زيادة تغسكا كابت تغسكايو بوليتيكا وشنخ بوليتيكا مزراب نحالي زتوسن سب ويكا استوسن جروب ترح استوها بمبر نزغون يكون إيرتراوي زي فكر مقانو بزعباب كتبا أبزبالكايا خا حزبنا ناب تيميتن عصبون كم تساتحي كوادا آتي كتابا نايت هاجر حنت نجر كي معبل بستخال مثلا بجروب كوينو سايسن جروبون أبيكم زتو عيف اللتن كتسيلنا بزعبا حقن حقاونتن تريناون ولا حنت نجر إلن حنت نتبي الكانير كامرت ساخا انتايا حزب إيرترا خمس على زريو سرعات زي حزب إيرترا خمس على أبنيتو تبل مالتي
እዚ ኣጋጣሚ እዚ ቅንጅት ዝበሃሉ ናይ ኢትዮጵያ ተቃወምቲ ኣብ ኤርትራ ከለዉ ሓደ ካብኦም ኣብርሃም ያየ ዝበሃል ዝፀሓፎ ፅሑፍ ርየ ነይሩ ነዊሕ ገይሩ ኮፒ ገይረ ቀሚጠ እያ ነይረ ሕጂ በይ ከም ዘላ ግን ዝዝክሮ እንታይ ኢሉ ዋ እዚ ንሪኦ ዘለና ፅቡቅ ኣይኮነን ስለዚ ንሕና ከዓ ከመጋይሽ ናብ ኢሳያስ ቀልጢፍና ንራኸብ ኢና እሞ ቁሩብ እቲ ኣፋፍነት ናይ ዴሞክራሲ ዕድል ክህቦ ነዚ ህዝቢ ሲ ዘይነዛርቦ ኢለ ምሳይ ዝነበሩ ይጠቅስ ነይሩ ዶክተር ገለ ዝብሎም እንተበልክዎም ንሳቶም እንታይ ኢሎም ስራሕካ ዘይትገብር ከምኡ እንተዘይገይርዎም ደኣ ከመይ ገይሮም ናበዲኦም ከኣትዉ ኢሎምኒ እሞ መጠንቀቕታ ኢሉ እዩ ተፅሒፍዋ ስለዚ እዚ ዘረባ እዚ ሲ ምስ ተዓንተወ ዝተሓተተ ኣብ ግምት ወሲድካ እቲ ናይ ናብ ኢትዮጵያ ንክትሕወስ ዕላማ ገይሩ ድዩ ከም ዝገብርስ ወይ እንታይ ትቐንዲ መሰረታዊ ጉዳይ እዚኦም ኩሎም ደሚረ እንተረኣኽዎም እዚ ሕጂ እውን ኣሚኖ ዝጠቐሶ እንታይ እቲ ቀንዲ መሰረቱስ ናብ ኢትዮጵያ ንምኻድ ኣይንኽእልን ኣይንበቅዕን ኢና ማለት ድዩ ኢልካ ዶ ትርድኦ ወይስ ካልእ ርእይቶ ኣለካ የቐኒለ ይወዲ ኣሎ ቴንኪዩ ዕቁባዝጊ እስኪ ግርማይ ዕድል ክበካ ትርጉማን ተንፍቶ بيرفكت اوكي بحصر زباله السؤال طبعا الوضع الذي قدمت الوصف الذي قدمته بخصوص النظام هو شيء ينده له الجبين شيء كبير جدا اذا لماذا كل هذا نعيدها ساعات اخر قصل وانا دبوس يا جن بساعه لزود اخا ثانكيو دبوس قصل دعانا ثانكيو انا هاي مسينا لماذا تفتكر استاذ سعيد هذه الافعال يعني الغير انسانيه والغير مبرره الذي يقوم بها النظام الشيء الثاني السؤال الذي طرحه دبوس كان تحدثت حول الدخل القومي وصرفها وأيضا تحدثت إنه الناس الذي يمكن أن يتحدثوا هم شخصيات معينة فقط ولا أيضا أود أن أطرح إنه هذه كان مكتوب عندي لكن اليوم لا أدري وين موجود كان زائر من الإثيوبيين من المعارضة اسمه أبراهام يايي يعني الشيء الذي شاهده في أسمرة كانوا لا يطاق فذكر لأصحابه لماذا لا نتحدث مع الرئيس أن يكون يعني شيء ما أن يريح هذا الشعب أو أن لا يعامل هذا الشعب بهذه الطريقة فأحد أصحابي قال لي أنت دعك من هذا الكلام اهتم بعملك ما لم يتعامل معهم بهذا الشكل كيف يتم العودة إلى أمه كيف يتم العودة إلى الأم اللي هي إثيوبيا فرد الآخر بهذا يا ترى ما هي الأسباب كل هذه القساوة وكل هذه أجاوب ولا؟ يا تفضل. أيوة. أنا أرضى الأسئلة اللي كان برضو بتدور في ذهني بالذات من بداية التحرير لأنه في بداية التحرير يعني بغض النظر عن ما كان يحصل في الميدان وما لا كان أمور مستورة هي كنت أنا من الناس اللي بيقولوا إنه يعني لأول مرة الشعب الإريتري مسلمين على مسيحيين يعني غالبية الشعب الإريتري قبل إسياس كزعيم أنه حقق التحرير وهو المفروض يستغل الشعبية بتاعته دي إنه يمسك البلد في الطريق الصح اللي هو نصل لبلد فيه قانون يحكمه القانون والدستور وغيره. لكن تصرفه هو كان مغاير. أنا ما كنت أفهم ليش الإنسان يعني المفروض يعتبر نفسه يشوف التاريخ هو إنسان تاريخي المفروض قيادة تاريخية إنسان يكون خالد يفكر لكن هو عنده مشكلة. أنا هذا بعدين عن الحياة بعد أسئلة كثيرة واحتكيت بناس كثيرة وسألتها أعتقد في مشكلتين. واحد جانب سيكولوجي ده ممكن سألت برضه عنه والجانب الثاني اللي هو يعني هو
عنده مش عارفة زي ما يقولوا تربوي، من أن النشأة بتاعته في البيت أسرة كبيرة، هي 13 شخص ولا 14 شخص أخوانهم. فده برضه في. فأنا الجانب السيكولوجي بقوله يتعلق، كنت بشوف تصرفاته مثلا، يكون هو إنسان رئيس دولة، لكن تلقى في الاجتماعات يجي على طريقة الفتوات، يجي ينظر كده ويعمل حركات ما تمشي مع رئيس دولة، يتصرف كأنه، ويضرب بيده، يضرب الناس في الشارع، يضرب الناس بيده، وضرب وزراء كثيرين، ضرب على السيد فكة حتى ودوه السعودية تعالج من هيك، بالضرب كل الناس ضربوا بيده، يعني مش ده ما التصرف بتاعه. أنا شفت مع الزمن، كنت بحاول أقرأ كده، فقلت الراجل ده في مشكلة، إنه عقله ما تطور، يعني لسه واقف في استك، عامل في سن معين بتاع الشباب 17 18 كده. وسالت واحده زميله مقاتله درست بعدين في علم النفس في جامعه اسمر، حكيت لها الكلام ده، قالت لي كلامك صح، هو موجود الكلام ده في علم النفس. قالت لي البشر عندهم اثنين عمر، في حاجه اسمها كرونولوجيكال ايج، اللي هو من يوم تاريخ ميلادك لغايه ما تموت، يعني سنه سنتين، وفي حاجه اسمها منتال ايج. فممكن تكون عاده المنتال ايج والكرونولوجيكال ايج يمشوا مع بعض، لكن احيانا تكون مثلا يتخلف المنتال ايج، انت تكون عمرك 70 سنه لكن تصرف بتاع ولد بتاع عمر 18 17 سنه، ودي اعتقد مشكله اساس لسه، يعني يعني ما ماتشورد زي ما نقول بالصوره اللي نحن نتوقع، الناس تتوقع منه، يعني حتى كلامه كلام بتاع شوارعي، ما في احترام للوطن، ما يعرف مكانته كرئيس دوله. ففي عدم نضج في بتاع، ده الجانب السيكولوجي. الناحيه الثانيه عنده ناس بتعيده لان التربيه، يعني انا كنت بشوف في فيلم كده كوميدي بيحكي عن ان الواحد لو كبر في اسره كبيره بتكون في مناكفات ومناوشات واي حاجه تكون يعني سبب للخلاف، وهم كبروا في عائله ممكن عنده 13 ولا 14 شخص. فاخوه ذاته، اخوه امان إلتس، تعرفوه، كان مقاتل الجبهه الشعبيه، بعدين مش الجبهه التحرير، وبعدين لما الجبهه التحرير خرجت هو دخل اثيوبيا وسلم نفسه. فكان بيحكي عن اساسه، هذا بيقول يعني كان ده حتى بالدكه بتعرف الكرسي بتاع الصغير ده بتاع الاكل ده، كان يخلق لنا مشاكل في البيت، هو سبب مشاكل في البيت، دائما يعمل مشاكل، اناني، يحب نفسه، حتى في اللعب. يعني واحد من اصحابه كان بيحكي لنا، قال كنا نلعب، يكون ناقصين، نقول له تعال العب معنا، بيلعب عاده عسكر وحراميه، انا اقول لهم القائد، انا هناك، يحب كان التسلط من بدري. ففي دي حاجات كلها تكون الشخصيه، يعني مش انسان قدر التاريخ عن الناس. كل ما يكبر الواحد ينضج، هو ما ينضج، دي المشكله. لحد الليله لما تشوف طريقه كلامه وطريقه اسلوبه كله لسه فيه رعونه وفتوه، يعني ما تشعر بالنضج في كلامه. دي انا اللي اقول لك. والا احقاده طبعا فيها الناس بتعرفها كلها، حتى في كتاب عند برهان. وانا الشخص اللي سمع الكلام ده، انه مساله الهويه، يعني في اريتريا متكونه من كثير من الناس، يعني ما في حد يقول لك انا 100%. ممكن تكون من هناك، لكن انت اذا كان شاركت في النضال وغيره، حياتك كله في النضال، معناه اريتري. لا، هو عنده عقده من الناحيه دي، لانه بيقول بيتهموه انه هو اصوله من دوله من الجيران. فدي برضه خلق له عقده، عشان كده يكره الاريتريين، لانه ما قادرين يعاملوهم كمواطن اريتري 100%. في حين انه هو كل الاريتريين في واحدين من يعني لغايه 24 مايو و91 الناس كانت تقول كانت تقرا زي ولد هو قانون، كان يقول ما كان في مشكله في الحج، لكن هو مسبب له عقده، ولحد حس يعتبر الاريتريين ما بيعاملوه كاريتري اصيل. فدي جزء من احقاده. እዚ ሕቶ እዚ ኣብ መጀመርታ ናፅነት ምስኣቶና ኣነ እውን ኣብ ሓንጎለይ ዝመፀኒ ሕቶ እዩ ነይሩ፣ ከም ሕቶ እውን ይመላለሰኒ ነይሩ። እቲ ነብሮ ዝነበርና ኩነታት ኣብ ሜዳን ከሎና ክርዳእካ ይኽእል እዩ፣ ግን ድሕሪ ናፅነት ክልወጥ ነይሩ። ብፍላይ ኣብ ቅድሚ ህዝቢ ቀሪቡ ዓብይ ተቐባልነትን ከም
ሃገራዊ ናጽነትን ዓዊቱ ዝመፀ ውልቀ ሰብ ብፅቡቅ ዓይኒ ይጥመት ነይሩ ስለዚ ብሕግን ብስነ ምግባርን ብኣኽብሮትን ከም መሓድር ዝኾነ ይኹን ፀገም ኣይነበረን ዓብይ ምስቲ ዝነበሮ ተቐባልነት ከዓ ዝያዳ ተቐባልነት ዝውስኸሉ እዩ ነይሩ ኮይኑ ግን እዚ ኣይኮነን ዝተረኣየ እዚ ብዘይ ምርኣዩ ከዓ ኣነ ብጣዕሚ ይገርመኒ ነይሩ ኣነ ናብ ሓደ ክልተ ምክንያታት ይብል ሓደ ናይ ስነ ኣእምራዊ ሽግር ወይ ሳይኮሎጂካል ሽግር እዩ ይብል እቲ ካልኣይ ከዓ ናይ ኣተዓባብያ ጉዳይ እውን ይብል ከም መራሒ መጠን ኩሉ ዝገብሮ ነገራት እንተዳሪኻዮ እትረፍዶ መራሕስ ሓደ ዓቕሚ ኣዳም ዝበፅሐ ሰብ እውን ዘይገብሮ ተግባራት እዩ ዝገብር ብዙሕ ግዜ ብኢዱ ከም ዝሃርም ንብዙሓት ብፆቱ ደረጃ ሚኒስትራት እውን ይኹኑ ንዓታቶም ሃሪሙ ገሊኦም ክሕከሙ ንወፃኢ ዝኸዱ ከም በዓል ዓሊ ሰይድ እውን ነይሮም ምስ ስለዚ ኩሉ ግዜ ኢዱ እውን ይሕውስ እዩ ስለዚ እዚ እቲ ናይ ስነ ኣእምራዊ ፀገም ካብ ካልኣይ ክንሪኦ ዘለና ድማ እቲ ኣብ ናይ ኣተዓባብያ ጉዳይ ኣብ ሓደ ዓብዪ ሕብረተሰብ ዝዓበየ ስለዝኾነ ኣብ መንጎ ኣሕዋቱ 13 ዝኾነ ኣሕዋት ኣለዎ ብዙሕ ግዜ ምስ ሓባትን ብዙሕ ግዜ ነይሮ ገለ ሓደ ሓዉ ኣማኒኤል ቅድማዊ ስባ ግንባር ነይሩ ድሓር ኣብ ጀብሃ ደጊሙ እውን ናብ ኢትዮጵያ ዝኣተወ ብዛዕባኡ ክዛረብ እንከሎ እዚ ሰብ እዚ ናይ ሽግር ሰብ እዩ ካብ ቀደማ ትሒዙ ዋላ እውን ኣብ ምስ ስድራን ከሎና ኣብ ድኳ ኣብ ማለት ድኳ ዘይፈልጥ የለን ኣብ ድኳ ይባስ ስለዚ ሽግር ናይ ገዛና ሽግር ናይ ሕብረተሰብና ነይሩ ኣብ ዝኾነ ይኹን ፀወታታት እንገብሮ እውን ኣነ እንተዘይኮንኩ መራሕብቲ ፀወታ ዝብል እውን እዚ ዓይነት ተግባራት ወይ እዚ ዓይነት ባህርያት ነይሩዎ ግን እቲ ሳልሳይ ዕብየቱ ኣብ ሓደ ደረጃ ወይ ዕድሚኡ ኣብ ሓደ ደረጃ ደው ዝበለ ይመስል ምክንያቱ ወዲ ሰብ ክልተ ዕድመ ኣለዎ ናይ ተወልደሉ ዕድመ ወይ ክሮኖሎጂካል ኤጅ ናይ ኣእምሮ ዕድመ ኣለዎ እዚኦም ክልቲኣቶም ሓቢሮም እዮም ዝዓብዩ ኣብ ሓደ ደረጃ ግን ሰባት እውን ሓቲተ ከም ዝረኸብክዎ ሓዲኦም ክተርፍ ይኽእል እዩ እቲ ዕድመ ናይ ትውልዲ ዕድመ እንዳዓበየ ክኸይድ እንከሎ እቲ ናይ ኣእምሮ ዕድመ ደው ይብል ስለዚ እዚ ሰብ እዚ ገና ኣብቲ ኣብ ሓደ ዝተወሰነ ዕድመ ኣብኡ ደው ኢሉ ናይቲ ዕድመቲ ባህርያትን ናይቲ ዕድመቲ ጠባያትን እዩ ዘርኢ ካልእ እውን ጉዳይ ናይ መንነት ኣሎ ሰብ እዚ ፀገም ኣይኮነን ሰባት ይበሃል እዩ ትውልዱ ካብ ትግራይ እዩ እዚ እውን ኣብ መፅሓፍ ናይ ዓንደ ብርሃን ከምኡ ከምዚ ኢኹም ትብሉኒ ኢሉ ዝዛረበሉ ጠቂሱ ነይሩ ግን እዚ ባዕሉ ንውሽጡ ቅልውላ ዋሕዲሩሉ እንተዘይኮይኑ በዚ መልክዕ እዚ ዝጠመቶ ኣይነበረን ስለዚ ንሱ ህዝቢ ኤርትራ ንገዛእ ርሱ ንዓይ ከም ኤርትራዊ ኣይጥምተንን እየ ዝብል ኣብ ልዕሊ ኩሉ እቲ ህዝቢ ዓብይ ፅልኢ ኣለዎ እዚ ግን ባዕሉ ዝፈጠሮ ናቱ ናይ መንነት ቅልውላው እንተዘይኮይኑ ኣብ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ልዕሊኡ ከምኡ ዝኣመሰለ ኣረኣእያ ኣይነበሮን እኳ ደኣ ቅቡሉን ከም ዓብይ መራሒ እንተረኣዩ ኣብ ልዕሊኡ ብዙሕ ትፅቢትን ብዙሕ ኣኽብሮትን እዩ ኣቐሚጡ ኣብ ልዕሊኡ ግን ንሱ ከምኡ ኣይኮነን ስለዚ በኣጠቓላሊ እዚ ሽግራት እዚ ይመስለኒ ኡስታዝ ሰዒድ ኣብዚ ዝገለጽካዮ ጠብዓን ብዛዕባ ሳይኮሎጂካሊ ነቲ ናቱ ባህርያትን ጠባያቱን ተንቲንካ ገሊጽካዮ ግን ኣብቲ ሕቶውን ቀሪባ ዝነበረት ብፍላይ ዕቑባ ዝግደቡስ ንገለ ካብቶም ናይ ቅንጅት ገለ ሰሚዐዮ ዝበሎ ንጉዳይ ናይ ዓባይ ኢትዮጵያ ዝብል ክሳብ ገለ ይዝከር ይኸማነይ ኣብቲ ድሮ ናይ ነፃነት ኣብ ለንደን ተገብረ ኣኼባ ገለ ንሱ ዳርጋ መራሕና ኢትዮጵያ ክኸውን ደልዩ ነይሩ ዶ ገለ ኢልካ እውን ዝግለጽ ኣሎ ሕጂ ምዚ ጉዳይ እዚ ብዝተኣሳሰረ ኩሉ እዚ እከይ ሰራም ተግባራት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ ዝፍፅሞ ዘሎ ወላ ንኤርትራውን ኣብ ሓደጋ ዘንቆልቁላ ዘሎ ተግባራቱ ምስቲ ናይ ካልእ ዕላማ ናይ ዓባይ ኢትዮጵያ ወይ ብዓብኡ ንሙሉእ ኢትዮጵያ ንክመርሕ ወይ ድማኒ ሓንቲ ፍሽልቲ ሃገር እያ ተባሂላ ተመሊሳ ናብ ኢትዮጵያ ክትሕወስ ነዚታት ዘተኣሳስር ዶ ይኸውን ወይስ ኣብቲ ናይ ባህርያቱ ጥራይ እዩ እቲ ፀገም?
لك على خانة كمان ولا بس مراحل اللي خو زبلون بركو جن اللي شرات تجانو اللي خايف لون نيرو أنا أنتي سمع نيرو اللي سبب زي كان أجندة سلزلوا الذي ناس الترجم كم زي بلوك جبر كزبيرت راسي نبتي مجزعتي حشنا نبزي بالدرجة إذا فافوا له يزبل مخنياتو اندحر إذا دلوا خلطات أبجي زي درجة يلا كمو ترى بجوز اليوم كمو ترى أبزو خانة زي مجزعتي كم دي ترى في دك خافك حرستاي قفا قرتاي بري بين كم جناي تأشمخن نسبك الكلام سوق صدر لازم ترى إذا كل تاني نتي ناس ترجم كم جزئين كنت كم تقال شيء هزبي تسب كلا كم زيدا تاشمو كخبص بس ولا مش تبع يحشلنا نبزي خا هناك كل علامة يلن مش خالد طبعا تدخلون مستناتهم تينت مرة تاشمو ولكن اللي زي يوم تجارو كل زخون شيء مع الملك تبع مرحوة قال إيش بالله نعطيه تمهرنا نعطون شو فترة من وين وعلي اختفنا السرحنا سبعة وين هدي نتبع كم مرحوز يوم قال إيش بالله هذا كان زي وحط نصكم الحاجة بو والدليل أنا بتفعل المركزي يقول سمعني بين شجر كم زي على مشفين قال إسوا يفرشك تزبير راسي ولا سوق يبل مرجن حدوات الدولة أي أحمد مرت الشجرون تاي رياكشن حزب السيف فرهون فلتي تهزبي سوق بحالي رجعت من إلا عقل دحر الموضوع حساب حدي نسات دي خوينا بزح يحسب ولا نودوك شيء مو دلندي ين سجا مجا إلا بلي جب ستنا حدي شيء سياس كم زي حاسين كتبين إيش كايدو كل نقول الخدمة جاب أول جزء قال أمر مسؤولي تاش كان علامة كله يخليني بس فعلا تأسيس كنا زي مدمدم تاخد بس. شكرا أستاذ سعيد. تفضل قرمي. أوكي. أنا أيضا كنت أقول نفس هذا الكلام لأنه قد يكون له أو له أجندة أخرى فعليه يدفع باتجاه جعل إريتريا دولة فاشلة ودولة لا تستحق الاستغلال وأيضا يريد أن يولد في داخل الشعب الإريتري الشعور بعدم جدوى الاستغلال. هذه هي يعني واردة من خلال تصرفاته. والشيء الآخر أحيانا يغال أو يسمع يتحدث أنه يقول يعني لا يخفي حقده على قيادة ملس وجماعته لإثيوبيا فيرى أنه هذه يعني يحكمون دولة لا تستحقهم. فهذه كلها يعني تجعلك أنك تفكر أنه هو أيضا لديه الشعور أو الفكرة أو الطموح أو الرغبة في أن يحكم أكثر من إريتريا أي يعني أن يكون حاكم لإثيوبيا. فهذه المسائل هي واردة من خلال تصرفاته من خلال ما يفصح به من كلام هنا وهناك. هذه كانت موجودة والكل أيضا له هذا الإحساس وهذه الفكرة. فبالتالي يعني لو يعني لا يمكننا أن نقول أن هذه الفكرة هي فكرة مستبعدة وغير موجودة. شكرا أستاذ قرماي. غرب تنكفى بالكيا حليف كاون حجي بزعبا التي نودو خورسو غلز بالكيا قدمي يوزد لخوا حطوني رامسو تتأساسر حاديتي بزقون يكون مقنعات بموت دي ويك يعني بزقون من قدي كالقس انت راقوين سياس استغاب تمكروها مع عبيته قاعدة لاين نويح زي بقربة واختصرت سنح كاقلي أو وش تتبارتي زقون يكون صراع اللودو أبن نحطو بوتانا إسياس كتك ويناي بوتانا إسياس دحرم القاسو كتك زبل وين سغات ريو سيناريو أب سياسة فوركي كاب سرعة كابتي بهوتكم بزتقون مقنيات كابتي بوتا خلقس تداخوينو بتردخل السيناريو أبزي بقمي تقول صوت خلال. أنا بقيت أشبك بين اللغتين مرة عربي مرة تقنية لكن أتكلم حس عربي. أتحدث عربي وقرمي. أوكي.
هو يعني السياسة ما تقدر يعني تقول مثلا المسألة لأنه طبعا ما في شفافية، ما في إعلانات، الواحد حاعمل قراءات، هي ما مش معلومات إحنا، فبنشوف التصرفات الكثيرة زي ما وصلنا إنه هو عنده طموحات كان يحكم سوريا وغيره. الظواهر الثانية نفس الحكاية، إنه هو يعني حتى لو توفى أو انتقل سياسي يتخلص من كل شخص يتوقع إنه شكل تهديد له. أي شخص اليوم أنت تشوف الجيش أحسن القيادات كلها قاعدة في بيوتها، حتى اللي حاربوا دول مش هم اللي في الميدان اللي كنا نعرفهم، القيادات بتاعت الجيش اللي كانوا هناك كلهم ياخذوا مصاريفهم هناك في حتى اسمها انكودي في جزماندا روتا. كويس. ديل لانه ديل بيتكلموا عندهم ثقه بنفسهم وعندهم ثقه بقدراتهم. السياسه تخلص من كل انسان يشكل تهديد له، حتى لو كان انت نيه يعني يشكوا في تقول كلام ولا تعترض على حاجه ولا اي حاجه تفسر، بالذات تكون انت في موقع حساس. فدي ما تقدر تقول في انسان عنده الطموح اللي ينافس السياسه او يرثه او كلهم يتنافسوا كيف ينالوا رضا السياسه. هذه القوى الموجوده. في كده بشكل عام ما في حاجه اسمها كده. في كده انتهى عمليا، لانه زمان كان في مكاتب، في الجماهير تجي اجتماعات. هسه دلوقتي ما في تثقيف، ما في حاجه غير الخمسه اشخاص الموجودين اللي هم يماني زامرة حبوس وأربعة منهم زاد لهم ما أعرف واحد بدل الأمين. هم دول الباقي ثاني ما في أي حاجة ثانية. أجهزة بتاعت التنظيم تفكت، ما في عندها أي تأثير، لا في عمل سياسي لا في. وفي الخارج هو اللي نشوفهم كده يعني الناس يعني حتى ما مرتبطين بالوطن. الناس في الخارج ما عندهم، يهمهم بس يمشوا يتفسحوا ويجوا واجازه رخيصه بدون تكاليف ويعمل فيها وطنيين يزاودوا على الناس، مع انه هم يقول لهم تعالوا اقعدوا سنه ما يقعدوا، يعني يدافعوا عن النظام وما يهمهم الشعب يعني. فانا اقول يعني ما في قوه يعني، لكن الكلام ده ما يعني انه مش ما فيش ناس والدليل انه حركه بتاعت فورتو الناس كان ما كان توقعها. بس فشنو ممكن تكون في قوه ما يحل الموضوع ده صراحه ما في داعي نتكلم فيه في انا ما شايف مناسب ان الحديث عنه في وسائل التواصل الاجتماعي، لانه احيانا الاشياء في اشياء كذا ما ضروري. في إشكالية عندك بعد الشيء في الشبكة، يا ريت لو تشيك عليها أستاذ سعيد بعد الشيء يعني تسوي زم. تفضل أستاذ قروان. قرب أبقلقل دمس استايخون على نوين حالفني أبزي كبلو زدلين أتين بابي يوجبود حبريتاي بالليل مخناتو إساس كل سجم كخونو زخول كل يوادادرني يزبلو الجسوا وأطفي ويبحال كبالك قال اتزلو نجزارسو حجي كابتزلو كله اتزلو نعوون مفتاو زوادادر مبر ناتو موادادر تي كوينو كقرب زخل باعتا وحيلي ايكونن اتزلو ولام تي نريو ببتي نايتي سلفي يمانه زمهرات حقوس ازيتات نريو يرئ زياتهم ترئي خالق جن زرئ يلون إذا مالت جن زيوتي متكاتاناتو ويزي مالت هيكون كون أتوم أبدج زلوا دما أبن إرترا أتيوم بإرترا حصور ناي عرفت جزين متشو ناي عرفت جزين محلاف متزي كوينو زخون يكون كال باهجي وي متكعتا ناي مخان دليتات يلون مخنياتو كله تخال وين بفلا ابناي مزنت بوتا زلو
ዝኾነት ድኹን ዝብላ ነገር ተመዚና ትርጉም እውን ክትወሃባ ስለ እትከኣል እዚ ኩሉ ኣብ ትሕቲ ምቁፅፃርን ኣብ ትሕቲ ፍርህን ዝኸይድ እዩ። ስለዚ ዝረአ ሓይሊ ወይ ዝረአ ነባሪ ይኮነን ንሱ ኣብ ዝኸደሉ የለን። ግን እዚ ማለተይ ግን ፈፂሙ ሓይሊ የለን ማለት ኣይኮነን፣ ዘይፍጠር ነገር የለን ማለት ኣይኮነን፣ ወይ ዝተፈጥረ ነገር የለን ማለት ኣይኮነን። ብዛዕባ እዚ ነገራት እዚ እውን ኣብ ከምዚ ዝኣመሰለ ናይ ካልዕ ናይ ኢንተርኔት ወፂካ እዚ ክኸውን ይኽእል ይኸውን፣ እዚ ክግበር ይከኣል ይኸውን፣ እዚ ይኸውን ኢልካ ምዝራብ እውን ብዙሕ ሓጋዚ ኣይኮነን። ስለዚ እዚ ጥራሕ ክብል ዝኽእል ኣብዚ ጉዳይ እዚ። شكرا. اوكي جينا توما اداوكم حفابيلكم دلهم اسم كل قريتا نوح تقابلناكم نباكم كتسلي استاذ عامر دكتور نبيل يس already نتجمعوا قبل كي تزاروي تقبل ساعات. تفضل استاذ عامر. اوكي شكرا جزيلا استاذنا امينو. ان شاء الله مسموع بس الصوت واصل. هنا. اوكي شكرا جزيلا. اول شيء عندي تعقيب بسيط يعني على الاسئله بالنسبه للمقدمين يعني. يا ريت كنا ركزنا في ورقه قدمها الاستاذ سعيد، كنا حنستفيد اكثر، لانه العنوان كبير يعني مهددات الامن القومي، وذكر نقاط مهمه. مشينا للجنب لتشخيص شخصية السياسة معروف لدى الجميع. هذه ملاحظة بسيطة إن شاء الله ما تكون محسوبة كمان في الدقائق يعني. على كل حال شكرا جزيلا أستاذنا سعيد، معلومات مفيدة. أنا حاول أرجع في النقاط اللي ذكرتها في المداخلة حول الأمن القومي والتهديدات للأمن القومي في إريتريا. من ضمنها ذكرت المهدد الرئيسي من ضمن الأمن القومي في إريتريا هو الفساد الإداري، حتى سميتها حاميها وحراميها، ولذلك حيصبح تهديد خطير جدا للأمن القومي من الداخل. أنا سؤالي طبعا تذكر يعني حتى كمعارض أو كمان كيف نحافظ على أو كمان المهددات القومي، التهديدات القومي الوطني للأمن القومي. معلومات يعني مثلا ذكرت المسؤولين في الفساد، لكن هل ممكن بإمكانك تذكر أشخاص خارج أو كمان الممتلكات تحت الدولة تلاعب وتظاهر بها في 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 الدول سواء كان افريقيا ولا اوروبا، في بنوك مثلا، هل اشخاص لديهم اموال خارج اريتريا؟ في بعض الناس يتحدثون او كمان يحاولوا انه يثبتوا انه هذه الفساد انه للاشخاص المسؤولين الموجودة الممتلكات بتاعت الدولة خارج بأسماء المسؤولين، لكن لحد المرحلة هذه ما موجودة. لكن في بعض الأقاويل تقال في الدول الأفريقية موجودة شركات ومؤسسات باسم الأشخاص، لكن لحد هسه ما في شيء يثبت إن هذا فعلا، والنظام يتلاعب في هذه النقطة. هذه الاتهامات يحاول يبطلها على أساس إنه ما في إثبات لأشخاص لديهم أموال خارج إريتريا وكم في داخل إريتريا. هل لديكم معلومات دقيقة مثلا للأشخاص أو كم من المسؤولين خارج الوطن، وكان سواء كان داخل الوطن وخارج الوطن، ممتلكات معروفة تابعة للدولة؟ دي ممكن حتى المنظمات الحقوقية وتحاول إنه تساهم في
في حماية الوطن أو كمان الأمن القومي من هل خلال وصلت أستاذ عامر؟ أوكي من خلال إظهار أو كمان وثائق تثبت إنه أشخاص لديهم ممتلكات تابعة للدولة خارج الوطن. هل لديك معلومات أو كمان ممكن تذكر أشخاص لديهم هذا؟ إن شاء الله يكون السؤال واضح. شكرا جزيلا. شكرا أستاذ أمير. قرماي ترجم ما بقى هو بحسر زبالة كم تقاومتي كنفلطو ندلي أنا قداي نجر أبتي بزغرب كايو ورغت مالت أبتي نايس تاسق أتاتا كويرنا أنت تزاربنا بسبلس يثون بزعبا بلشونا كم نايس تاسق أتقيس كانير كأب زفتو دلي نوكوان نفلطو نجر تزيلو كم تقاومو وينبرو قاتزي كوني أو وسائي نا إيرتران نبرت زنقساقس يخون زينقساقس نبرت بسم والكسبات ናይ ሃገር ኤርትራ ንብረት ኣብ ወፃኢ ኣሎ ዶ ትብል ወይ እትፈልጦ ነገር ኣሎ ዶ? እንተ ደኣ ኣሎ ኮይኑ እውን እዚ ምቅላዕ እውን እዚ ንብረት እዚ ናይ ህዝቢ ንብረትን ናይ ብስም ውልቀ ሰባት ተቐሚጡ ኣሎ ኢልካ እውን ኣብ ኩሉ መጋባእያታትን ናይ ክትጣልዓሉ ዘሎ ቦታታት ክትጣልዓ ይከኣል። ኣብዚ ጉዳይ እዚ ጭቡጥ ሓበሬታ እንተሎካ تفضل أستاذ سعيد. اوكي دق كم تجولوا بسنداتين قالت زي درجة تأشمل ين انت انه تسمع مال درجة تنقرا بعرف زي قبل يتحاول سوري انا يا جماعة بقيت لانه هو كان يتكلم تقريبا اثر فوق هنا أو لا ما عندك مشكلة على حسب السؤال. إذا تبغى تتحدث بالتقنية انا لا ما في مشكلة اتكلم بالعربي لانه هو استاذ قرماي يترجم كويس يعني. حتى في العربي يترجم كويس ما عندك مشكلة. أنت رد بالطريقة اللي تحتاجها. اوكي. فهو في يعني صعب انك يعني تلقى حاجات موثقة عن الاشياء دي. ده طبعا فساد هو. والفساد بالمناسبة يعني أحد أهم الأسلحة اللي بيستخدمها السياسي عشان يفسد يورط الناس اللي حوله. يعني هناك أنت كون تفسد مش مشكلة بالنسبة للسياسي، يعني المشكلة بالنسبة له أنت تتحداه وتكون عندك تطلع للكرسي بتاعه، وهو بيخلي الناس تسمع شكاوى كثيرة بالدليل، لكن هو ما بيتدخل فيها لأنه ما دام أنت ما عندك مش إذا داير معك مشكلة بعد ذاك يرفع الملف بتاع الفساد بتاعك، وإلا هو عارف يعني يسكت منه، يشوف الناس عاملة فساد يسكت منه، لكن في وقتنا أوقات عايز ينتقم منك يفتح الملف ده. وكان الفساد في إريتريا بشكل الناس مفضوحة، يعني مثلا تسمع الدخل مجوز وغيره من الهند بتاع الحدود، ده كان التهريب بتاع البشر هم اللي شغالين فيه بشكل رسمي. عربية بتاعت الجيش تيجي تاخذك من أسمرة توصلك لغاية كسل لغاية الخرطوم، وعندهم بيوت عملوا أسعار معروفة، ما فيش تفتيش ولا في حاجة تدفع يعني كان معروف نص مليون ولا نقفة تمشي الوقت ده. الفساد يعني مش مسألة مستورة معروفة في الخارج، لكن تسمع إنه الفلوس طبعا بيحركوها بأقاربهم. تعرفها كيف إنه فلان ده كان مقطع فجأة ظهر عليه أثار النعمة، ويكتشفوا إنه فلان قريب ويجي زيارات، ومنها تستخلص إنه هذا الإنسان ده قاعد يعمل غسيل أموال ولا غسيل يعني القروش بتاعته بيشتغل بشكل عن طريق أشخاص ثانيين. ومنطقية ممكن، لأنه هم يعني عندهم كلهم الناس في الرتب والعالية عندهم مصادر دخل ما تتخيلوها، كلهم عندهم يعني بيشيلوا، إذا كان في الجيش بينهف وذاك بينهف، وكلهم عندهم قروش، وأكيد هم لازم يستفيدوا منها في الخارج لأنه حيفكر في المستقبل وعارفين نفسهم يعني حيجي يوم حيترموا. أنا ما أستبعد لأنه سمعت كلام كثير، أنا ما أقدر أقول أسماء معينة لأنه ممكن لكن في ناس في ناس بأسماء أقاربهم ده في. تفضل قرمي. أمينو يا ريت يذكر لنا الأسماء الأشخاص مثلا بأقاربهم في الوزراء.
أنا ما أعتقد في داعي يعني ما في داعي. ما ما هي هسه اوكي ما تساعدك. خلاص ብሰነድ ምርግጋፅ የፀግም ይኸውን ግን እቲ ጉዳይ ብሩህ እዩ ብልሽውና ኢሳያስ ከም መሳርሒ እዩ ዝጥቀመሉ እዚ ከዓ ዓብይ መሳርሒ ናት እዩ ሰባት ኣብ ብልሽውና ከም ዝጠላቀዩ ናብ ብልሽውና ከም ዝጥሕሉን ይገብሮም ካብኡ ከዓ ኣብ ትሕቲ ምቁፅፃሩ ይኾኑ ብደረጃ ውልቀ ሰባት ክንዛረብ እንተደኣ ኮይና እቲ ብልሽውና ኣብ ውሽጢ ሃገር ክንሪኦም ከለና ምሳሌ ከም በዓልና የተክለማንጆስ ዘይሕጋዊ ሰባት ምንቅስቃስ ኣብ ዘዋፍርሉ ኩሉ ብልዑል ገንዘብ እናተኸፍሎምን በቲ ናይ መንግስቲ ናይ መጓዓዝያ መጓዓዝን ናይ ወታደራት መጓዓዝን ብኡ እዮም ዘካይዱ ስለዚ እዚ ብሩህ እዩ ብዙሕ ግዜ ከዓ ተዘሪብሉ እዩ ብዙሕ ግዜ ከዓ ይዝረበሉ እዩ ብዙሕ ማለት ብዙሕ ይካየዳሉ የካይዱ ኣለው ኢልካ ብዙሕ ፋሕተርተር ኢልካ ትረኽቦ ምስጢር ኣይኮነን ቁሉዕ እዩ ኣብ ወፃኢ እንተደኣ ኮይኑ እቲ ዝንቀሳቀስ ገንዘብ ኩሉ ግዜ ብኣዝማዶም እዩ ዝንቀሳቀስ እዚ ከዓ ከመይ ኢሉ ከም ዝኸውን ክትሪኦም ከለካ ኣብ ሓደ እዋን ዝነበረ ኩነታት ናይዞም ኣዝማዶም ክትሪኦ ከለካ ዝኾነ ይኹን ዝርአ ነገር ኣይትሪእየሎምን ኣብ ሓደ እዋን ግን ካብ መጠን ንላዕሊ ናይ ቁጠባዊ ኩነታቶም ተለዊጡ ትሪዮ እዚ ንገዛእ ርሶ ኣብ ሕፅበት ገንዘብን ኣብ ካልእን ኣብዚ ኩሉ ይዋፈሩ ከም ዘለው ትፈልጥ ኣብ ሰራዊት ዘለው ይኹኑ ካብ ሰራዊት ወፃኢ ኣብ ጉዳዩ ብልሽውና ዝኣተወን ኣብኡ ዝጠሓለን ብዙሕ እዩ ግን እከለን ኢልካ ምዝራብ ግን ኣፀጋሚ ይኸውን ኡስታዝ ሰዒድ ኣብ ዝሓተታ ሕቶ ልክዕ እቲ ናይ ብውልቀ ሰባት ዝግበር ብልሽውና ንሱ ንጥቀመሉ ምዃኑ ኩሉ ሓቢርካ ግን ብመደብ እቲ ስርዓት ብገዛ ርእሱ ዝገብሮ ቀደም ኣብ ግዜ ናይ ሰውራ ብህዝባዊ ግንባር ክሳብ ኣብ ስዑድያ ንኣብነት ኣብ ሪያድ ፍልጥቲ ቤት ምግቢ ነይራ ብሓደ ኣፈወርቂ ገለ ሽሙ ዋናኣ ብኸምኡ እያ ትፍለጥ ኣብ መጨረሻ ግን እታ ቤት ምግቢ እቲኣ ዓባይ ቤት ምግቢ ናይቲ ውድብ ምዃና እውን ተረጋጊፁ ማለት እዩ ከምዚ ዓይነት ያኒ ኣብ ደገ ዘዋፍሮ ስራሓት ኣሎ ዶ እቲ ስርዓት ባዕሉ ብገዛእ ርእሱ ኣብ ከም ኣብነት ካልአይቲ ክጠቕሰልካ ኣብ ኩዌት ፓስፖርት ናይ ኤርትራውያን ነቶም ብዱን ዝበሃሉ ንዕኦም ይሽየጥ ነይሩ እቲ ገንዘብ እቲ ንኤርትራ ከምዘይኣተውን ዘረጋግፁ ኣካላት ነይሮም እቲ ገንዘብ እቲ ናብ ዱበይ ናብ ሕሳብ ናይ ሓደ ኣካል ኸይድ ካብኡ ድማኒ ኣብ ናይ ፐርሶናል ጥቕምታት ናይቲ ኣብ ስርዓት ዘለዉ ብመደብ ዝስራሕ ዓይነት ምዃኑ ይግለጽ ሕጂ እቶም ውልቂ ሰባት ዝገብርዎ ብልሽውና ዘይኮነስ እቲ ስርዓት ባዕሉ ብገዛእ ርእሱ ዘዋፍሮ ገለ ኸ ኣሎ ዶ وجه بالكاد حجزنا باسبورت غربة فلطان منيو والقشوة بكمية هذاك من فلطان الشباب كانوا تخص عملاء تخص ولا حدا أركنا له هجرزي بقاطع ربع شديد له حلفت زي ما قلت جزتي إذا كان ديتات ولا جنها مريت بعض مريت يهزبي كعدلت باهلو قدام يزوريا كل تشحص خون قاطعتات بواهبو تفلطوت خانوب ماي تمناي شمبل قال تاشبو تعدلو سب كل تشحدو قال غيرو حرك على ايزوريا ها كل تشحن سلستن كان ايزوريا تبعي كان ايزوريا بقاطع انا شعوب تناي دياسبورا حلافي نيرمات اكتنج كوميشنر نتي دياسبورا ريتيرن ريزايدنج ابرود جبل كوميشنر بونيري هدي بهند بس مزقهم كان أجور أنا يتأشم مزقبوه زخان الدليل مريت مزقبوه زمزق هلو دي مزق من منستر مريت يفلت مزق جبت يفلت هلا يفلت مزقبنا هذا شدشت شحن قلن مزقبنا كله زي حاجة حمشت شح يورو $، وي ريال فلتن سخفل زومنا شدشت شحن قلن حسبه يصاب حدي مرات يوصلوا أبيلا أيفتلتن تاشمي حدي سيستماتيك زخانة ناي الشون
هاي سوءات كثيرة بينقدوا لهم قد مالتي كانت مسبلة نفسه كيف بتجدد له حادث ضربة التأيو قالت له $100 معك كبير دولار يعني تاشو الصوم بدولار يقبلوا كابو تي ورقة لحتمو بنقصة يوم صدرا بو حتى كرب حلو خليني تشدراتي ورقة هو تاشو بين تي شمنا سوق تي ترشعوا دلو سوق نعو شعوب من قديم خانم مستفلته يعني زد قدلو زحجز مسيرو بيجزء ناي سوقات تاشو تباهي هذا شكل السوقات حجرنا هذا قال لك لنا دي تسرعات بتبلشوا الناس محفل تحسبوها الله كتير خلاص زي يقولون زي نوري قال زي لا يفلتني شكرا. تفضل قرمة. هذه الأشياء التي ذكرت يعني موجودة، أي الفساد هذا موجود بالنسبة للجوازات، وأيضا هذه كانت الناس تحدثت في هذه المسائل أو الجهات المسؤولة منها. لكن أنا في فترة من الفترات ممكن أذكر كنت مسؤول من الإريتريين الموجودين في المهجر وبما يتعلق بخصوص الأراضي، فكانوا يدفعوا أموال في 2003 على سبيل المثال، أنه قبل أن يأخذوا الناس الذي دفعوا قبلهم أيضا في 2003 أمرنا حتى أن نسجل هذه الناس، وكان عددهم كبير حوالي 6000 شخص، وبدأنا بالتسجيل لأنه نحن مأمورين بالتالي دون علم البلدية ولا وزارة الأرض. فبالتالي بهذه الطريقة أيضا يتم الفساد ونهب الفلوس بطرق غير شرعية من الإريتريين الموجودين في الخارج. حتى لو رعد أموال الشهداء أو إعانة الشهداء، كثير من الأشخاص الموجودين في المحجر يقوموا يتبنوا عوائل معينة من عوائل الشهداء، فيقوموا بإرسال المبالغ بالعملة الصعبة أي بالدولار، ثم تحول هذه العملة وتعطى إليهم بالعملة المحلية، وهي يعني لو بمعدل الصرف لو رأيناها أنه هي يعني شيء بسيط جدا. لا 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 وهذا أيضا أدى فقدان الثقة ما بين الناس الذي أرادت أن تتبنى عوائل الشهداء وما بين تصرفات الحكومة. فأوجه الفساد هي كثيرة، هذه هي أيضا من ضمن أشياء التي تمارس فيها الفساد وتذهب فيها مبالغ كبيرة للفاسدين. شكرا أستاذ قرماي، وكذلك أستاذنا سعيد عبد الحي. أوكي، الفرصة لك أستاذ أبو بكر سائق، تفضل. مساء الخير. يا هلا، مساء النور. صوتي مسموع ولا؟ مسموع. الشبكة عندنا أحيانا ما تكون كويسة. مساء الخير. أولا التحية لأستاذنا والمناضل الكبير الأستاذ سعيد عبد الحي على هذه الإضاءات المهمة، وباعتبار أنه أستاذنا سعيد عبد الحي هو مناضل قديم ورجل مفكر وكاتب ومترجم وخزان بتاعت معلومات كبيرة يجب أن يستفاد منها في تعرية النظام وفتحه في كافة المحافل الدولية. أستاذ سعيد، أنا سعيد بأنه سمعت صوتك، وكنت حريص أن أحضر هذه الأمسية باعتبار أنه آخر مرة أنت جيت فيها من السعودية تقابلنا في فندق كرن في أسمرة وقعدنا نتونس وكانت أمسية طيبة. أستاذ سعيد عبد الحي، أهلا وسهلا بك. أنا سعيد بأنه شفتك بهذه الصورة. ولكن طبعا المهددات الأمن القومي الداخلي الإريتري، هو النظام هو اللي يهدد الأمن القومي الإريتري، والنظام هو اللي يمثل خطر كبير على السيادة الإريترية من خلال الممارسات والسياسات اللي يتبع النظام من فجر التحرير.
يعني الناس اللي بتعرف التنظيم والناس اللي بتعرف الجبهة الشعبية بيعتبروا أنه من أوائل الخطوات التي تمت لتدمير الجبهة الشعبية، وانه الرساله لازم تتوقف في 91 وانه ما تتطور لقدام، كان هو حلحله تم القضاء على جهاز الاسلحه اللي كان فيه عدد كبير من المقاتلين، جهاز المدرعات اللي كان فيه عدد كبير من المقاتلين القدامى، مثلا جهاز الاستخبارات الامن القومي الوطني اللي كان بيترأسه بطرس سلمون، وبالاضافه الى الجهاز الصحي اللي فيه عدد كبير من المناضلين القدامى، اطباء وناس عندهم خبره طويله في مجال النضال. فبدات المرحله هو في تدمير اول الجبهه الشعبيه، ثم مرحله القضاء على دوله اريتريا اللي هي اليوم تعتبر دوله فاشله بكل المقاييس. محددات الامن القومي الاريتري انا حاتكلم فيها في بعض النقاط استاذ سعيد عبد الحي، وانت ادرى طبعا. التحالفات المشبوهه للنظام، على لو شفنا انه يوم مع اثيوبيا ويوم مع السودان ويوم مع دول الجوار، يوم في كينيا ويوم في السعوديه ويوم في الامارات، وده كله ما بينبع منه، ما ناتج من سياسات وطنيه تخدم مصلحه الشعب الاريتري، هو سياسات انيه تلمع صوره النظام وبيمارس فيه النوع من البراغماتيه على اساس انه يبحث له عن تحالفات جديده تحمي نظامه. ثانيا عدم وجود سياسه وطنيه واضحه المعالم، عدم وجود قيادات سياسيه كفؤه، لانه المجموعه القليله اللي ذكرها استاذنا سعيد عبد الحي نحن على مستوى الشخصي نعرفهم كافراد، همهم الاول هو الحفاظ على الكرسي فقط، واللاند كروزر والفيلا اللي هو ساكن فيها هو واولاده. قضيه الشعب الاريتري وهموم الشعب الاريتري وتنميه الشعب الاريتري اخر هموم بالنسبه لهم. حصار الشعب الاريتري في الداخل، يعني تصور انت من عمرك 5 سنه حتى 70 سنه ما تطلع الا بموافقه النظام، حتى لو كنت مريض وتعاني من فشل كلوي. تعطيل التنميه ومحاربه القطاع الخاص ومصادره ممتلكاتهم. حاختصر لا مو معلش. مساله اختصار الوقت. الحين احنا سمحنا للاسئله فقط، وحيكون في فرصه اوكي انا بس حبيت اضيف الاضافات دي، لانه استاذنا هذا طبعا حنعطيكم أيوة. فرصه، بس دحين اذا عندك سؤال قدمه بس عشان الوقت. انا بالنسبه لسؤالي لاستاذنا سعيد عبد الحي، خلال فتره وجودك الطويله في من جهاز الاعلام الى جهاز المغتربين حتى مرحله السجن وما بعد السجن ووجودك الان في الخارج، عليكم مسؤوليه كبيره على فكره في محاربه النظام وفي فتح النظام، باعتباركم انتم المعنيين، وانا لا استثني نفسي ايضا. نحن المعنيين بالدرجه الاولى مع كافه ابناء الشعب الاريتري في الخارج لفتح النظام والوقوف صف واحد في توحيد كل الرؤى من اجل ان نصل لاريتريا مره اخرى ونحرر الشعب الاريتري. العمل اللي تقوموا به يجب ما هي جهود التبذير مثلا في توحيد. معلش استاذ، لانه هنا قلنا السؤال يعني 3 دقائق انتهت واعطيناك دقيقه زياده وما طرقت في السؤال، يعني انت قاعد تشرح اشياء يعني، فلذلك ممكن ترجع ترفع يدك ويكون لك مجال آخر إن شاء الله. أوكي، أنا بأستاذ إسماعيل أحمد. تفضل أستاذ إسماعيل. سلام دكتور نبيل. الو جمر هو جمر أستاذ إسماعيل. هو خذيها قصر لي. أول شيء زي الندوة ندوة قيمة، وأنا سجلت النقاط يعني من يعني هذا يعني مفروض تكون ندوة علمية، وفعلا الطرح هو علمي يعني بيخص الأمن الوطني ومهدداته يعني. حسب يعني الهدف مفروض يكون يعني كيف نستفيد، يعني هذا بحث علمي، وعلميا كيف نستفيد منه، لأن الصورة كما شرحت هي يعني تقريبا البلد البلاد أصبحت يعني غير صالحة للسكن يعني أمنيا أقول يعني. عشان كده يعني نحن كيف نستفيد يعني من هذه الطرح ومن هذه البحث العلمي القومي، كيف نستفيد منه لتغيير الواقع يعني. هو هذا المهم يعني. التفاصيل اللي قاعدين نناقشها على الجانب وتطلعنا من الندوة الأصلية يعني هي تفاصيل، هي يعني أصلا يعني واحد يسمعها كويس يعني. فبقى أنا عاوز سؤالي مباشرة يعني الوضع الخارجي أمنيا يعني، أو كمان الدياسبورا زي ما نعرف
يعني معروفه، يعني معروفه، لكن يعني المكمل هو الداخل. فباعتبارك يعني انه عايشت شو اسمه ودرست هذا الموضوع هذا، يعني السؤال هو يعني الى حد ايه، حد اللي يلعب به، وانت ذكرت كمان في طرحك حد خطوط الصدع الاجتماعي، يعني او كمان سوشيال فولت لاينز، يعني زي ما يقولوه، او كمان بالتقرين يقولوا مسمار شداداتنا عبرة السب يقولوه. كيف وضع هذا الامر هذا، يعني كيف يستفيد منه ال- النظام؟ يعني انت طبعا طرقت في الموضوع، يعني في الطرح، لكن يعني يعني حبذا يعني شويه تفاصيل، يعني لانه دي مهم هو يعني للنضال اللي قاعد يمشي يعني لتغيير الواقع. يعني امنيا البلد اصبح يعني غير صالح للحزب من كل الناحيه. يعني انا شجلت زي 8 نقاط اللي ذكرتهم. لما تشوفوا الثمانيه مع بعض معناه يجعل البلد غير صالح للحزب. يعني عاوزين شويه يعني تعمق او كمان توسع في هذه النقطه، يعني النقطه الفروقات الاجتماعيه الموجوده وكيف توظف ل ل ل ل للنظام، كيف يوظفها النظام. يعني شكرا يعني. ممكن انا اساعد اخونا، تفضل ترجمها بنفسك. اخونا برماي عشان يشرب شويه مويه يعني. اوكي انا زبل زول خسي إذا سمعنا يوسي تمهرتاوي و يعني منظم زخنة وسرع زخنة مصنعتي يعني. حجي بقى قطريون كل خاسي كله قطريون كل خا يعني يعني حجازي، يعني حجازي يعني حدا يعني تمرتاوي ويكاني يعني سرع زخونة مصنعتي سي أبتي يخيز زولو قال سيسي كما ينتقمولي يعني بر تي نايشات نجارات سبز الزارة بولو زولو تقامي يسرق سمع صبويو جن تي رئيستي وكان تي زعبا قريب زولو زعبا يعني كبيد عبي ما أنا كل نتبتاتي مزجبا مسيه كل كتريون قول لها زي نتهاجر زي سب كنبر الله زي يعني أمنيا وكان بيستاوي أجابا يعني سي غطريون كلها سي نتحدثي سب كنبر الله خمسة تخيل عدي أخوينا زلا يعني أخوينا زلا يعني. حجي بقى حجيتي عن توي نسون تقيسون نيرو مو زي يعني حبرة السباوي شدادات ويكاني مسمر شدادات ويكا مسمر فيليات سوشيال فورت لاينس هو فرنجي إذا خندينا يتقملوا في سرعات يعني نتي خمتي زلوا قناتا سيك بخمدي يتقولوا مو ولا أنت تقيس أنت نبرز شوية عمق زبالة سئلي أدلاين يرو مخنياتو إذا استمرتاوي زخونة سرع زخونة زعبا تقاليس زلوا سي خنت قملوا يزلنا أبتي تاشمو أبتي دقيقة زلوا خناتات نفولتوينا يعني نفولتوينا خميدة سلادة إذا خلت كيو شنخ مثلا كلا قبل موني حدا أقول زخونة ويكا حدا كبر زخونة يعني السيلي مثلا كله وانا ويغني لنا. شكرا، يغني لنا أستاذ إسماعيل. أوكي تفضل أستاذنا سعيد عبد الحي. حتى كومنت قد يا أرتام وتسرعات سي كما يقولون تدخلنا حزبنا مزمزور لو قلز نغازي هذا كبرها نقبل نتجي فورتو من قصقاصنا فورتو أبقى ما تصير لو من صباح تزرق حي ورا بمدى كم زخاني رأيك نسو انتهي زبل نيرو زي من قصقاصين نسلماو من قصقاصين سيركولار اللهم ناتو كان السياس فالطلو بيقر تقادلت كتعرفون زي زربان دبوني راي حلفوا انا امباسادور نحنتي زي قربتنا خاطين جن قربتنا ابريسا تمحرر بس اسمرا جن كم ابتي مقصاص نبر فلطمي تصبغ غير فلطمي فيلا على عبد الله قال هجي نسخه
كريستيان جن كريستيان كم دنا عندنا غير فناتك خنوتهم بس السودان بس قالت له مرتين تاشوين ليبرال عينتهم هجيب أركنت مستقم سبات نيرون فالطعم حسب مشيت هجي سياس بعلو بريف كدبرو إنه أنا إسلام القصة نسبي على نسبي على الزلمة سبان إذا أنا قلت كبت تايم مع كل شيء إسلام قصة هجي بعلو شفت واحد أطلهم ردهن هجي انت معناتين إتي سياس ويجلس نزو خانت نجر نوعو تبلو دحرة يبين هجين زي أي فلطون زي فلطون في كومنتات ناتي قربت أجر ناتي حزبي بعد زي فلطون كمو ينو كم زينا عندنا مسؤول الشغل زبطالو أورنا سايتهم قلت العللي أنا عندنا جن accumulated ترطارن قالن سلزولو قالن نتي سايكولوجيكال ميك اب ناتي حزبي نفسه قريم مزمزو قال كم زي كربيت من الشرطات كم زي كم زي ولا حديثي أنا حج موسى كمان يا ايش مش معي مبر نصهم قربتي كمان انا حج حاجه عركنا في شم هذا الشيء مش قدر شم الزرابه يسمى حجي كان عندي وش كان عندي انجليزي نقرني كمان يريد خلطات التيجي يوم كان بيت مستضيع خيدهم كسب مأكل كتمات يوم بجيب بجيرهم ناقد مسجد خيدهم مسجد ميكروفون خيدهم أحوال كريستيان تحوسنا قلق زبين تاشبوز من كوسو خلوخاتي زي العيون مرت راحتها دي بسلت ناتم أنا الله أكبر الله أكبر هجي اللي زي عركيبتي خلاص المسجد زقمتي حوسه ما خلهم هات الله أكبر كما قالوا مش حواسي ذو قليل هجي سات حاجة نعنا نتاك حساس بنا إنه نحنا كم بيزنسي حاجة كان فرط لنا قربتي وستنا بوضح قال شيء كان جد لي كان بحبار كده قال كان ستين كده إلا الآن إن الرداء اللي شقل حدينا أمنت زيناي بتبرتي شيء بما يجمروا قدم بنا تليان بتبرتي تعرفي لحرنا مشوم بتعرف ديفايد الرول يعني هجي سخا نهاي الكلام ده حتى انكفاته سقط بالتخنكا يعني تجارة انكفاته سقط بالتخنكا جاء من السرقات مفتوحة هجي سب كله لكلام تتوسعهم عناكم توسع عناكم فلت لنا نيجي تتوسع زيناي كولكتيف سمعت كحضرنا إذا تعرفي تدي خلوا السرقات كتصاوتنا نزل قدم بكمو إنجليز تصاوتنا إثيوبيا كمو تصاوتنا سياس كمو تصاوتنا كسام معاشن المعرفة حجي إجتات أنا بحكي حاجة كبت حساسية إحنا خان بحر كابزي عزقت في الوسط فينا مر أساس حيلي بقول ولا تقبلنا ين ناتنا دخام بنا دخام تدلو كلشر حجي إجتات قال ناتكم وعي مشترك تبهل لنا وعي تلقى حتى كم بالمال زين بحر نزيتات بحر أبروش ديجا بركاوي ديتا كفكاي وسط اتخاذ بدي شكفته هسي كيس معه كي قال لك اوبن للتجار هنا تجي حبا قصله حبا فوسيل حجي نحنا نزيتات أبروش كان يقول لنا انتهي تاشو كله وقت دخامر له تي اسلامي تي كريستيان تي اوراجون نفس المعدل كله دخامر له نحنا يواف أن دي خيب كمزي خالت مكرسات اللندن حجي انت مودعة ربحاي ها ربحانا منتهي تمرتي حادنتي نسيو حيلنا السلام كله فغري كله بوضح خناتات قانون عن نزح الجزم ين حاجة ممكن أتنتهي المسيح صوت لك إذا أنت منتهي الدقة جنبنا جان ده قدس المحل هوم وورك نحنا من تغالستي بدقة زي حاجة عندي هوم وورك نحن شكرا أستاذ سعيد تفضل. كيف يستفيد النظام؟ طبعا هذه يستفيد النظام من نقاط ضعف شعبنا. على سبيل المثال حركة فورتو وصفها بالحركة الإسلامية، هذه ممكن أن يمررها في داخل الشعب في داخل إريتريا، لأنه لأسباب عديدة، لأنه في وعي متدني وفي يعني وبالتالي الناس ممكن أن تصدقه. لكن في جهات أيضا أو شخصيات في الخارج أنا بعرف أنه لهم علاقة مع الأخوة
مثل أمثال كانوا يعني عبد الله جابر. كان يستغرب من عندما وصفوا هذه الأشخاص بالإسلاميين، لأنه يعرفهم جيدا ما هي تفكيرهم وكيف ينظر إلى الشعب الأريتري. لكن في الداخل ممكن أن يعني أن تنطلي مثل هذه الأشياء، وممكن أن يصدقوه. حتى عندما حدثت حركة يعني مدرسة الدياء، كانوا يطالبون أن الأخوة المسيحيين أن ينضموا إلى هذه المسيرة عندما كانوا يسيرون، ولكن عندما بدأ يعني صوت يعني بالتكبير، فافتكروا انه هذه هي يعني مثلا يعني هي حركه بتاعت المسلمين. فبالتالي هذه الوعي المتدني الذي اصلا عانينا منه من قبل من الاستعمار المتتالي، ايضا اليوم نعاني منه من نظام استبدادي وطني بنفس الطريقه، لانه وعينا لم يتغير. فمن ضمن الوسائل التي ممكن ان نتخلص من هذه المسائل هو رفع الوعي لمكونات الشعب الاريتري. وايضا وهذا ما تقومون به هنا في مثل حوار لوعي مشترك. هذه هي من ضمن الوسائل اللي ممكن تخلصنا من هذه المسائل وتكون في لحمه وتكاتف ما بين مكونات الاريتريا. ايضا السبب الاخر هو انه النظام هو ذكي جدا انه يقوم ينفرد في مواجهته مع كل مجتمع يعني حسب مطالبه. فبالتالي عندما يواجه مجتمع معين أو مكون معين نتيجة يعني مطلب شرعي طرحه، يواجهه وهو يواجه مصيره لوحده، بقية الناس لم تتكاتف معه، ثم ينفرد ثم بالآخر إلى آخر المطاف. فبالتالي هذه المسألة يجب أن نوعى أنه مطلب مكون أن يكون مطلبنا أو مطالب مكونات من مكونات الشعب الإريتري أو ظلم من مظالم الشعب الإريتري، يجب أن نأخذها كظلما لنا. وإلا إذا بقينا في موقع متفرج غدا أيضا عندما نقوم بطرح مطالبنا أو مظالمنا سوف لا نجد شخصا أو مكون يقف معنا. ففي النهاية أقول أنه الشيء الوحيد للتخلص من هذه المسألة هو رفع وعينا، ويجب أن نتكاتف ونتآزر في كمكونات موجودين، ولنا مطالب يعني حتى مطالبنا لو اختلفت في النهاية أنه هي مطالب وطنية يجب أن ننظر إليها من هذه المسألة. فالنظام هو صحيح بيستفيد يعني أي استفادة من عدم الوعي ومن عدم مؤازرة بعضنا البعض. شكرا جزيلا. اوكي، تفضل دكتور نبيل. شكرا امينو. انا وانت دقيق كل عهتاي الاخر حزبي مجمريا يقنينا استاذنا. انا قرب افتاناي قديما زربلت بزح سو زملسكا حتى حسبت نوركو جن نافتي مفتحي يخوني لدحاسبكو ناب اخت ماخرنا وي كنت حلفوت اللي ما اختعدل كبكا انتاي حتى كل زين احنا نايسياس سايكولوجيكال ميك اب خمسة عينة طبيعات بهاريات تقبر خون خليل كا بأمتنا كاز نجار كنا convincing كان تقونه وان قال نتونا identity crisis ناتوهم نتوم أفتي مجلس يخاون كاب كورنيل نلعلسي دارجا اسربيت ناتولو عينتي الكانت زي تجاجي ترمن تقلي حجي دارجا بملئتها تبلا شوت كويني اسمع عن زاد الله زاخم يدرمو خميرنا هنا نعري هذا كلها تبلا شوت كم يدر إسياس ترى الجسكا سلام زمسلو سبات على لوجن دهري سياسة بيننا عبنا غريب مغنياتو ولا تي خبز زحبر كنا مودة تعقد محجون تي حبرة تسابون دحجو دايما مانجر له تمس قالسي
بشمنا هابكا دارقاون أوصايون تهزبي ولاتهم خوم إنا دبلو دلي تفتحينا خوم إتات عين التاكتيك تصبيلو وزي خابت زمهارو انتاي خاب زغبرو خاص زمهورو انتاي خابت زغبرو خاص زمهورو يزبال مسلا تاس مسلا صبو غير يبلناني حج انتاي مخرت بنا نحنا خما غيرنا اينا امنت ناب تزبخ مسرتا احنا انا نافتي سوليوشن تخدناي حايش مسلني تيزولو دحار اسياس اب قدم سب وصيو بينو قالس كم زلو شجر كم دلو تخفاتات كله اندستريز نبره تقبلنا خابت سرعات تبلاشيو نا قليلو خمزي نتوم مسارحتو سي وصيس غليصو ማለት ساتهم خفات قبرهم زلو سو خفات كم زي قبر ግን حاده ولا حلافነት زلو سب بيقيلو كمان كم عينت كونترا اتاك قبراي كفتنن ማለት سغا زمرح خانا ينا نقبر دلنا زبلو كمان سي اي ترخبن كافت وشتي حجي اتي فرحات تزبي رداكاي اتي توم حيالات نبلهم دلنا جنرالات كورنيلات ولا ملتاسي ساتهم لأن من تايم بتشق زي بلو أكيس قبرهم كله إذا خا ما يسنتي دسقة أكا حدا نجاراتي وزم كتب لهم صنع خا جانو بحال ناي فورتو ولا ناي ذي ناي مينستر أوف فاينانس نبرة غلمنتات كلها توميلهم فلو أبس لذي يقولون فشلوا تعرفوا كما يجري تز بالنسبة قالسي قرب كحوة سوزخل يعني لي on time ها استاذ بينو طيب لحظة نترجمها ويرد عليها الأول ولا عندك شيء آخر يا أبو ناصر؟ عندي سؤال مكمل لسؤال دكتور نبيل سؤال طيب. سريع جدا. يلا السؤال بيقول يعني زي ما عارف يا أستاذ سعيد إنه في تعدد لمراكز القوة داخل النظام، ومراكز القوة دي عندها خلافات بينية حادة جدا جدا وما يجمع بينها إلا رأس النظام. فلا يشكل الموضوع ده مهدد أمني للأمن الإريتري؟ شكرا لك. أوكي ممتاز، هي شيء مربوطة بالسؤال الأولاني. ترجم السؤال الأول. أوكي شكرا أستاذ سعيد عبد الحي. طبعا ذكرت تكوين إساس النفسي أو السيكولوجي، هذا كلام يعني لحد ما مقنع. وأيضا ذكرت إن لم حتى يعني لم أكن متأكد تماما أنه من رتبة عقيد وما فوق له سجون يعني خاصة به. إذا لو يعني هذه المسألة يعني تخليني أفكر إنه الفساد إذا استسرى ووصل إلى أبعد الحدود، فمهمتنا هي كبيرة لمعالجة هذه المسألة. وأيضا الثقة أصبحت مفقودة لدى العامة يعني من كثير من ممارساته، من كثير من الممارسات. فكيف يمكننا إعادة الثقة ما بين العامة ما بين الجماهير حتى أن لا تخاف من بعدها البعض. أيضا يعني إساس دائما يرجع اللوم إلى من الأشياء التي تحدث في البلاد إلى الجهات أو إلى الأشخاص أو إلى المؤسسات التي هم تحت يعني دون رئاسة دون رئاسة مكتبه وإلى آخره. وهم أيضا لا يتفوهون حتى لو يعني رمى عليهم اللوم أمام الجماهير لا يتحدثون. وحتى زي ما ذكرت أن حركة فورتو وحركة أو تسريح أو كتاب الذي أصدره الوزير، كل هذه الاتجاهات يعني قامت بحركة لكن لم تلقى يعني سند من الجماهير أو من الناس من الآخرين. فبالتالي كيف نتوقع وكيف نأمل أن يقوم آخرين أيضا لأخذ مبادرة في ظل هذه الأوضاع؟ اوكي تفضل. طبعا واحد نتكلم عن النظام، نتكلم عن السياسة بس ما في حاجة ثانية. حقيقة الواحد يعني
لازم نغرب بها، لأن الثانيين أنا حتى من شو مكان يقول لي مراكز قوة، ما حيث مراكز قوة في إريتريا دي الغريبة يعني. مراكز قوة ممكن قبل جي 15 كان في مراكز قوة، لكن بعده كلهم يتنافسوا على ود سياسي، كلهم لو تشوفهم انت في حفلات هنا يعني يتغربوا عشان اساس بالغلط تلفت عليه ويسال منه، دايرين لفته منه. فالقيادات هذه بالذات يعني في حالات ما يؤوس منها، لكن تتوقع الناس اللي تحتهم احتمال هم الامل في الناس اللي تحت منهم، والا هم بحد ذاتهم مش. وكمان الوقت يعني زي ما شايفين الزمن قدم بهم عمرهم كبير، وكثير منهم بدوا يعني ينتقلوا إلى الرفيق الأعلى. فهنا الراجل وفي أجيال جديدة قاعد تجي. يمكن الجيش، حتى الجيش كمان، أنا لما كنت في السجن كان ساكن معي واحد عقيد توفى في السجن كمان، فهو كان متهم أو متورط في قضية واحد اسمه السيفيل جنرال، كان واحد اسمه قضية مشهورة، طاردوه بالطيارات في حتى جمع الرزق، قتلوه هناك. المهم قصة طويلة. فهو ده كنا نحكي، أنا كنت في السجن نحكي عن التركيبة بتاعت الجيش وغيره. أنا كان فاهم غلط، يعني فاهم إنه في، هو وضح لي، أنا ما حسب ما حخش التفاصيل لأنه مرات النظام برضه حيستفيد، لكن شنو؟ إنه الوضع اتغير في الجيش، ما هو زي الأول، في أمور النظام تخرج من سيطرته. لكن حاجة اللي عايز أأكد عليها إنه عند في النظام بيعمل إجراءات أمنية ما تتخيل، بيجندوا أعداد كبيرة من الناس تتجسس على بعضها. النسوان الكبار دي الجواسيس بتاع النظام. في كل جهاز في مزروعين ناس. فأنت هناك عن لو ما تعرف الناس شلتك غير بشكل لصيق ما تقدر تتكلم. في الجانب الأمني يعني الحركة تكون مستحيل. رغم كده أنا ما أستبعد مفاجأة بفورتو تاني، ما أستبعد أصلا، لأنه المسائل هذه ما تقدر ولا صح نتكلم في وسائل التواصل الاجتماعي، لأنه النظام يعني داير أي هنت عشان يصل جوا هناك، لأنه عارف من جوا، من برا ما في خطر عليه، من جوا خطر عليه. فنحن ما نساعد النظام ندي معلومات مجانية، ما صح. أنا أقول ما في داعي منابر زي دي لمجرد إنه عندك فضول دار تعرف غيره ولا يرزج زي ما يقولوا. أحسن نحن إذا الحياة دي ممكن نتكلم في جلسات خاصة في ونسات، لكن الحياة اللي ما يستفيد منها النظام أكثر ما يستفيد منها المعرفة. في حاجات يعني ما الواحد ما يقدر يخش يناقشها بواضح. بزعبا سرعات كنزهرب كلنا بزعبا اساسي نزهرب، معناته سرعات زبال የለን اساسي وتسرعات እቲ ናይ ሓይሊ መደበራት ዝተባህለ ናይ ሓይሊ መደበራት ዝበሃል የሎም። እዚ ከምኡ ዝበሃል ዘረባ የሎም። ኩሎም እቶም ዘለው ፅቡቅ ድሌት ናይ ኢሳያስ ንምርካብ እዮም ዝወዳደሩ። ከምዚ እንዳበሉ ከዓ ናብቲ ናይ መወዳእታ ዕድሎም ወይ ፅውዖም ይኸዱ ኣለዉ። ግን እዚ ሓደስቲ ሓይሊ ወይ ሓደስቲ የለውን ማለት ኣይኮነን። ኣነ ተኣሲረ ኣብ ዝነበርኩሉ ንገዛእ ርእሱ ኣብኡ ዝነበሩ ምሳይ ኣብቲ ከባቢ ዝፈለጥክዎ ነገራት ኣሎ። ኣብ ውሽጢ ሰራዊት ነገራት ተለዊጡ ከም ዘሎ እዚ ብምፍላጡ እውን እቲ ስርዓት ብብዝሒ ክትንቀሳቀስ ኣብ ዘይክእለካ ኩነታት ናይ ሰለይቲ ምንቅስቃሳት ኣሎ እዩ። ስለዚ ግን ከዓ ካልኣይ ፎርቶ ካብ ምርኣይ ርሑቕ ኣይኮነን ወይ ርሑቕ እዩ ኣይብልን። እቲ ስርዓት እውን ካብ ደገ ዘይኮነ ካብ ውሽጡ ወይ ካብ ውሽጢ ዓብይ ስግኣት ኣለዎ። ግን እዚ ከምዚ ዓይነት ነገራት ኣብ ከምዚ ብቃልዕ ከምዚ ክኸውን ይኽእል ኢልካ ከምዚ ክግበር ይከኣል ይኸውን ኢልካ ምዝራብ ነቲ ስርዓት ዘገልግል ስለ ዝኾነ ኣብ ከምኡ ኣቲና ብከምኡ መልክዕ ከምዚ ክርከብ ይከኣል እዩ ምባል ንዕኡ ስለ ዝሕግዝ በዚ ደረጃ እዚ ጠሚትና
أبكم أنت زي أتنا التي زحاشي خويني سمعني. أوكي، شكرا أستاذ قرماي وكذلك أستاذ سعيد. تفضل أستاذنا برهان رده. أيانا سلامات كلهم. مرحبا سعيد عبد الحي. أني لنا أن رقيق مالت انتنا نايتي زلو مش هاجر كابت زغرمني ነገር ተዳሃልዩ ኮይኑ ከም ሰዓረ ወፅናሕካ ብጣዕሚ ዌል ኦርጋናይዝድ ኮይኑ እዩ ዝኸይድ ማለት እዩ ካብ መጠን ላዕሊ ፅቡቅ ኦርጋናይዜሽን ኣሎ ብሓደ ሰብ ዝኸይድ ዌል ኦርጋናይዝድ ኢለ ከዓነ ክግምት ኣይክእልን እየ ኣትሊስት ተሓጋገዝቲ ክህልዎ ኣለዎ ሕጂ እሱ ዝንቀሳቐሶ ንኤርትራስ ሃገር ከምዘይትኸውን ገይሩ እዩ ዝሰርሕ ዘሎ ሕጂ ንከምዚ ዝኣመሰለ ኩነታትካ ሓደ ነገር ከረዳእና ዝኽእል ናይ ቅድሚ ሕጂ ኤርትራ ናብ ኩነታት እዚ ንክትበፅሕ ዝደፋፍእዎ ኣካላት ከም ዝነበሩ ክንርስዕ የብልና ንስ ኣብቲ መጀመርያ ናብ ኢትዮጵያ ክፅንብሩና ምሕዋሶም ምስኡ እንተተሓሒዞም ገለ ካርሙና ቅጥቅጡና ምስ እቲ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኮይኖም ክንርስዖ ዘይብልና ነገር እዩ ስለዚ ኢሳያስ ንበይኑ ዶ ከምዚ ክገብር ይኽእል እዩ ወይስ ኣማኸርቲ ኣለዎ እዮም ካብቲ ካብ ኤርትራ ወፃኢ ማለት እዩ ካብ ኤርትራ ወፃኢ እዚኣ ተኽተይ ወዲ ኣለኹ ቴንኪዩ ብርሃነ فرق نايتاتو أواتك جزء خاصك يغني لنا دائما برهانه هو كده. أولا أحيي الأخ سعيد أشكرك على تناولك الوضع الداخلي بشكل مفصل ولكن ما يقوم به إساياس لا أعتقد أنه هو لوحده المخطط ولكن هو وأيضا هو يعمل لجعل إريتريا يعمل إريتريا لكي تكون غير قابلة للبقاء فللقيام بهذا العمل هل تفتكر أنه هو لوحده أم لديه مستشارين أعني مستشارين من خارج إريتريا أو من خارج الوطن؟ ኣብፀብፃብ ክትእትዎ ዘለካ ኢለ ነይረ መስለኒ ግርማይ ዝረስዓካያት መስለኒ ኣለካ ኣብ ፀብፃብ ክነእትዎ ዘለና ንኤርትራ ሃገር ከይትኸውን ዝሰዓሩ ኣካላት ከም ዝነበሩ ገሊፀ ነይረ ስኻ ተርጉሞ برهان عرب كم زي تخيل فليته حج كم زي تسمى جعل إريتريا غير قابلة للبقاء إلى كتهلو زي تخيل إريتريان مخبار كم زي سعر إلى جليسة يا مثلا هذا غالات بتوعهم اوكي مع اندرلاين كقبر هذول اللي حكوا اوكي برهين اخش ايوه استاذ سعيد بصراحه انا اقول لكم احيانا السياسه يمكن ناس كثيره ما تعرفوا الانسان ده بغض النظر نحبه او نكرهه او غيره الانسان هذا يعني ذكي جدا جينيوس يعني ما بدون يعني بس الذكاء للشر هو والا ذكي جدا وعنده قدرات رهيبه واحيانا عنده بعد نظر ما تتخيل يعني ويلعب على عامل الزمن وعنده صبر فهذه الحاجه وهو متكبر وبيشوف يعني ما بيعجبه العجب يعني حتى هذا اليوم اذا تعرف عنه الطباع دي وتشوفه مواقف كثيره مين اللي درس اساسه استاذ اساتذه مش هو يعني انا ممكن احكي لكم قصص كثيره تستغرب عشان تفهم السيكولوجيا بتاعته. اساس مثلا يحاول يدي الناس انطباع بانه هو السوبرمان هذه الفكره بتاعته. يجي ناس التصوير جماعاتنا انا كنت في الاعلام ناس التصوير يجي يوريهم انه هو يصور بضوء الشمعه كويس يمشي يعني واحد احكي لي كان مكتب الرئيس جايبين خبير بتاع كمبيوتر عشان يعمل لهم شبكه ويعمل
يمشي يقرا كتب عن الانترنت وعن الشبكات عشان يتحدى الخبير. مره احكي لكم مثلا في وزاره الثروه السمكيه جايه، كان يقول له هذا رصيف عائم بتاع صيد الاسماك، عملوا له الدنماركيين ودعوه عشان يجي يفتتح. فهو بدا يسمع الشرح، هو بدا يتكلم اكثر من الدنماركيين اللي بيشرحوا. فاتذكر قال الدنماركي، قال لي يعني بشكل ساخر، قال لي لصاحبنا الاريتري، قال له your president. النت قال ጸገም ተጓኒፍካሉ أستاذ سعيد. أستاذ سعيد ويتداولوا له لا سامر، لا مش باله حاجه غير سفاريتا تصنيحة حجة قد يا Okay. your president هو كله تطوي. your president seems knows a lot يلو ردهني حجي انت انا محجات ما في خلات قال لك خون قال لك دل اب كله نقرات تاشو نسوك على خاطر دخل ابنات كعود انجينير تخل كل على خايف حكيم تخل كل على خايف كله يجي حاجه ناتو ينبغي ينبغي كابتن جنبك بهذا دخل ينبغي ساب حجي ينبغي زي تاشو حجي انت انا مبالة انا سياسي خالقتكم مخروق خالقتكم بلوك تبلش تاشو اذا ناي ويانا ناي توبيا زي مدبات قال لي ناتو استراتيجي حسبوا خلقهم وداتا بكمي روحوا ديت تصمتوا نقرات تصمت زيتات احنا خاطر ناتو كريدت كتبنا ناتو ولا تكالي انفيريورتي حلو ناتو تنفلتوا جبنا دخول قول ناتو حياة قول اللوخة تنافسوا اي قدفني تاشبخا نروحوا التمت نحاجة نقدر نكتقعد لي قبلهم يسحلوا يجي إذا كان أوت حجزوا الكا أساسي خالي قبل يجيب أساسي الشيطان من الكا سبب كتبلو تخير هذا كله دحر حاجة تفضل لنا عدل زلون كم أترأي فلتن كله بيجي القاطعنتات نعود زقلقل القاطعنتات تفطر ودي قلت بالأخيلو خلاص أبدأ قال عدل مثلا بلقي لي وز سوري انت بتقلني احزاري سوري لا تصقم لنا ابشر. اوكي. سياسة انا قال سبب اللي هو قال لي بس انت ترى مني ما كم ساعه بعلو حاجه انت شو امبيشاسيو مره هنطيو كان حسن كان يدلي كان جسم يعني هو بدرجة والكسبات قال زي كونت قدايسي قال منظمة أي شيء بفلاي مستي قمت ذهبنا نحن انت داني دولة فاشلة وإرترا ويهزب إرترا تصبح نقو نتعنتو لتسألقلو نقر كعوتي له كم علامة حزولوسي كالا أكل حجي بدرجة والكسبات عقم زلوهم زي كوني كالا أكل نزيد دعم زقبرو له قالو دو أب آياتها زيادة هو ما نقدر كحجين أمنت أمريكا يجي كونتات يجي ستاتت كو أنتري كتقبرد بالله زي إثيوبيا شيء بودك هلوا يرتاكت من جسد بالله بزي كذا أساسها أمريكا مش أساس يجي يوم مراتو ولك بيرسونال أساسي استراتيجي كيخون بكنديدات تقول أو اللخن اللي خنياي يجي حجي بركة كتب غندت بيمشي أمريكا أقول لك تخون نيرو إنه سوش أمريكا حرفات زي من النيجرلو بيرسونال ما كانت نقرات بيرسونالايز ينتعشوا خلنا نجري نسي بيجي أمريكا سمعوهم بودب عصب ايربورت اللي بأجيبات ايربورت اللي بحاجة قلع دخل حنت الله بزي ما قد باصع عصب حنت الله أبقى عابي ناي كوماند سريحهم وخوتين لما العلب بلهم السياسة تاعها سمنا أمريكان أبقوا بيسكو هبهم ماكنمارا زي ناي رامسفيلد يمثلنيرو ريو كندق زي ريو والدفرين مسو خيدون تي ايربورت ريو وديهم نير من مستي بنتاغون
وضع قدامي إذا حد نصيبه إذا أساس حدك صار حدك نقصوا نتاي حسبنا روسو دقفنا أمريكا رخيبو مرات سنتهم رخيبو دلا يكرقص من خبابين مدواتو كمون البحر بس كذا كم تجي خونا مسرعة يا خمو ولا نسي أي قرط أسمرة يبغى كورد ذلي مقناطيس أنا قبلنا قصي فرشوك بهالجلية حديث النسو تناتهم تنر درت يقول لهم نفسه اللي قالوا ما راح ولا مزي كنت منش مزا سوزان رايس ليش دي خلاها إذا طلعت مع قال جبلان ناشوان هذا كابتن معها أنصار إلتنا بقصالي بيرسونال مرقصه سيدا أنصار إلتنا بيرسونال نساشن مرقص توصل نرا هلخ مسئلتنا ساتر بالله دين نفسه تاشمو عن تبع تزبطون هنا تلقي تكرونيج كالإل تزبطون حاجة نقول بحدث الذكر قرار أساس تفلت. شكرا أستاذ سعيد. اوكي بالاختصار طبعا الشيء تحدث الاستاذ سعيد بالتجرينيا وقال هو بصراحه نحن يعني نتفق نختلف مع إيساياس هو ذكي لكن ذكاء هو ذكاء سلبي ذكاء ليس من أجل المنفعة والمصلحة وأيضا هو طبعا ممكن للشيء الذي يجب أن يعمل أن ينفذه يخطط له منذ فترة نزيتات بعربي له تدحروي تطراي تقرينيا تزاري أنا شوي عواوي سن له مالتي أنا كمان على العموم حراي إيساياس نفتوه نصدق أيوه بتعمي بلي حسابيو قلت بالحاتو نخفاتي ونتبق نجر أيكون نخبص حزد اللي نجر كأج زي حليو تقستجيرو يسبيو يو أب كل جزية خاتك نعدلو لو مس يلن وديقو يكتب لهم كلها بزي زي كابز مسيو زي تباهله عدل كقلقلو زخل عدل يفتر لمو يقبلون تاتي إساس كاب كالأوت سبات مخري ومخر تدلو كاب كالأوت مخري سبيز بالإساس كم عين السبع يكون النسو كله فلات كله قبر زخيل كل جزية بزعبا زخونه يكون حدش نجر زفلت عم حرشتات تغيت كحرستا يخون عم هندسنا تغين كام مهندس يخون أو تدرنا والتهدر يخون أب كله أب زينان تمسي كان هاي زينا سب يخون سلزي ببحرياتو مخرزق بلن كابنا يكالوت كمكر يخيل يزبل زيناتو التحساسبة كومو ألو سلزي نخال مخرز بنبر كاب كال مخرز سب كوينو أي متاني نفسه كم خايو زي أني مثلا ينبب يقعني كسب بزح ينبب يو ونيلو سقاب قال سبات قال بروجكت زقبروا كم ناي دنمارك انت عشان يرو بزعبو اخ قلصوا عبز مسؤول نسون قزار سو زنو حدزين بزعبا تي بوتن ويت بروجكت بزعبو لعلتيك إيلان لعلتهم نتي نجر زي قبرون بعليهم بزعبو تزاريبو كحجتشون كلوين نتي أبو زنبرة دنمارك عاوز ما راح يقومسي كابزخون يخون سمن العلي فلتي فلات بهلايو مالتيو كم إلو وين أقربوا سلزي إذا عين السب إيو مخرينا يكالوت زبالون تزي كوينو كالوت زبلو تقبر زي دلي إيو. Thank you جرماي. Okay أستاذ أفوركي لقسي. مرحبا Thank you سلام سعيد عبد الحي يغني لنا التي وشتاو سقات نايرتا بعلو مقانو تسألنا وعيلك حكيو معلو هو دكتور نبيل طيب هو نحن عين وحاني حتى حانتي تي يعني تي حزبنا لبا من جواني وكاين قلتي سرعات صعبو سوشيال انجينيرينج ابقمت اتيخا السوشيال ايكونومكس نا ايرترا ابقمت اتيخا اتي
سنامراو كنت ناتون أقمت اتخافي نسخاون سعيد تكاتاتولون تنوبرون ون سلازنا برفت وشتي إيرترا دحرزي نايساس وداغوسي نحن سعيد بارين السماء وردهم الحرناي نوحد جزات ناي بشر السودان وردهم كمونا ليبيا زورد دحري ديكترناي قذافي نحن إيرترا كتمثل عد اللي قرصنا تبلدو الذي سرعة عامتها بإيرترا ل3 عامتها بإيرترا زوردو قذافي خفي موت سوشيال انجينيرين ون احنا قدم نفوت إيرترا ونكونت قمتها لنا زي كله ريخافي انتهي تعدلنا هذه السرعات لك حتى قالوا دخون يقول كنا تكا راوي اكاديميكال زخونه وتمكرون حزلت بيتكاسكي لسنا يعني هلا انه حال كان لك ثانك يو فوركي من البعد تصيغوا بقرارات نيرو هو دحين احترى بيلنا قبل اولا اخي حي اخي الاستاذ سعيد واشكرك على الورقة التي قدمتها بخصوص المهددات الأمنية، كانت ورقة قيمة، لكن أود أن أطرح سؤال. طبعا إذا أخذنا في الحسبان لما جرى من الهندسة الاجتماعية والوضع الاقتصادي المتردي وكل الأشياء التي ذكرتها، هل ما بعد إسياس ماذا نتوقع؟ هل يمكن أن يحدث لنا ما حدث ما بعد سياب بري للصومال وبعد القذافي لليبيا وبعد نميري للسودان؟ هل مسيرنا يعني هل ينتظرنا نفس هذا المسير، أما ماذا تتوقع من خلال قراءتك للشعب الإريتري وللوضع الإريتري؟ تفضل أستاذ سعيد. اوكي طيب، انا لحسن الحظ اقول يعني قبل كنت تكلمت عن الامن السيبراني. السياسة قفل الامن السيبراني او يعني حدد منه بقى محدود، فالمام الشعب الاريتري ما حوله في العالم محدود، هو يعني يتاثر بالاعلام الداخلي، هنا الواقع بتاع الخارج ما بيعرف عنه كثير. يعني الكلام اللي نسمعه هنا انشغال يعني او التشرذم بتاع على اساس طائفي او على اساس اقليمي وغيره، في الداخل ما في كلام ده. الناس هناك يعني لسه في الروح الايجابيه، يعني لما تيجي خارج الصدمه، يعني الناس هنا عندها صراعات طائفيه، عندها صراعات اقليميه وكلام غريب جدا، لكن في الداخل الكويسه الحمد لله نقول، وده اللي يدينا الامل انه الناس هناك واعيه. وبعدين تشوفوا في المناسبات في غيره، يعني الليله في اي احتفال يحصل في اريتريا، احتفال عادي زواج غيره، لازم اي واحد بيراعي الثاني، يقول لك ده حق المسلمين وده حق المسلمين، لو عملوا حفله اعمل يقول له يذبح المسيحيين. يعني في التكاتف. وبعدين التدريب العسكري في ساو وغيره كمان خلى الاريتريين يحتكوا ببعض، يعرفوا بعض. زمان طبعا كان في مشكله، الناس حتى لغايه الستينات السبعينات يعني اللي يمشي غربته يعتبروه ضاع خلاص، يعني بالذات من كبسه يعتبر اخر الدنيا كان اليوم. لكن حتى لو مشيت مناطق اسمها مناطق الحدارب، ملوبر وغيره تلقى فيه ناس تقريبا، في الناس يعني بقت مسلمه، ما في حاجه تخوفك بالشكل اللي تقدر تشوف في الخارج. الخارج طبعا في ايادي خارجيه، هي بالذات الولايات تحركوا كثير وجندوا ناس كثيره، وكان زي ما شايفين يعني باساس طائفي، والناس يقولوا كلام فاضح عمرنا ما سمعناه قبل كده، تحريض فاضح على الدين وعلى الاقليم والشتائم بالاسم لقوميات وغيره، كلام غير وطني بشكل عام. فهنا في اريتريا دي الحاجات اللي تطمنك انه الوضع هناك لسه الناس يعني ايجابيه، والوضع الظروف الموجوده بتساعد على ان الناس تكون متكاتفه. لكن يظل لانه هو دي مسائل فرض الواقع، يظل انه ممكن النظام يستغلها باي حاجه، لانه في شقه في زي ما حكيت لكم، لو حصلت حاجه الناس ما بتقدر تحلل، وممكن يفكوا اشاعه كده وتلقى قبول يعني. لكن انا ما اعتقد انه مجرد انه مثلا حصل، مثلا لو توفى اساس
اليوم بكره ما حيحصل انفجار في الوضع، ما في شيء، لانه هذه القيادات الموجوده سواء في ليبروس ولا غيره ما في حد يتبعهم، حتى في ليبروس ما عنده قوه عسكريه كبيره، الثانيين ما معروفين غير شغله منجوز شويه حد، انسان ما عنده طموح ذاته. الناس اللي ما اتوقع انا المصير اللي حصل في الصومال، ولا لان الصومال عايدين وغيره كانوا في ناس قوات عندهم طموح وناس منافسين ويرتكزوا على مركز على شغل قبلي او شغل جهه، لكن في اريتريا مش كده، هم الناس ناس ما عندهم وزن حتى في الوقت الحاضر ولا حتى بعد ما يسافروا. فما اعتقد، انا اتوقع بالعكس، يعني الناس زي ما حصل لو تتذكروا في الاربعينات لما حصلت يعني الجيش السوداني قتل مجموعه من المسيحيين وقامت حرب بين المسلمين والمسيحيين، الشعب قام كله، الشعب هو الحل المشكله. في وقت كان الاستعمار يعني شغال يعني زي ما يقولوا يغذي النزعات الطائفيه من بعد زي ما تقول، رغم كده الشعب هو في خلال يوم يومين حل المشكله. يعني العقلاء بتاع المسلمين والمسيحيين وقفوا الصدام بين المسلمين، ده في وقت بدري ما في وعي قدر كده. الوقت الحاضر ده ما اعتقد الكلام ده يحصل في اريتريا، وما ممكن يحصل، لان الناس تداخلت تفهم ناضلت مع بعض، عندنا تاريخ مشترك ودماء مسارت، وما انا ما عندي قلق من الناحيه، انا براي تونست مع ناس كثيره والمواضيع دي بنناقشها هناك، فما اعتقد انه يكون الناس تقع في المطب الثاني. تفضل قرماي. اوكي. ጽቡቕ ዕድል ኮይኑ እዚ ናይ ሳይበር ፀጥታ ዝበልክዎ ኣብ ኤርትራ ክፉት ኣይኮነን፣ ኩሉ ዕፁብ እዩ። ስለዚ ኣብ ወፃኢ እንታይ ይግበር ኣሎ ወይ ኣብ መንጎ ዝተፈላለዩ ኣሕዛብ ዝግበር ዘሎ ኣብ እምነት፣ ኣብ ቀቢላ፣ ኣብ ካልእ ናይ ቦታ ክስታት ፍልላያት ዝግበር ቃልሲን ምቅትታልን ህዝብና ኣይሰምዖን እዩ። ስለዚ ኣብ ድሓን ኩነታት ኣሎ ኣብ ኩሉ ማሕበራዊ ናብርኡ እንተደኣ ክትሪኦ ኮንካ ክትሓጋገዝ ኢኻ ትሪኦ ከምቲ ናይ ቀደም ኣብ ሞት ድዩ ኣብ መርዓ ድዩ ናይ እስላም ናይ ክርስቲያን እንዳተባሃልካ ዝግበር ነገራት ስጋብ ሕጂ ኣሎ። ስለዚ እዚ ተስፋ ዝህብን ብዙሕ ዘየሻቅልን ኩነታት ይፈጥረልካ ማለት እዩ። ካልእ ብዛዕባ ሳዋ እንተደኣ ሪና ኣብ ሳዋ እውን እቲ ምትሕውዋስ ናይቲ ዝተፈላለየ መንእሰያት ናይ ዝተፈላለየ ኣካላት ሕብረተሰብና ኣብቲ ቦታቲ ተራኺቡ ተመክሮታቱ ምፍላጡ እዚ እውን ካልእ ሓጋዚ እዩ። ከምኡ እውን ሎሚ ከምቲ ናይ ቀደም ኣይኮነን። ኣብቲ ጫፍ ዝኾነ ይኹን ካልእ ኣካል ናይ ኤርትራ ዘይርከቦ ዝነበረ ሰብ ሎሚ እንደገና ኣብኡ ኣትዩ ምስኣቶም ክዋሳእን ኣብቲ ቦታቲ ህልውንኡ ከም ሓደ ኤርትራዊ ሓዊ ተቐቢሎም ምስኡ ክነብሩን ትርኢ። ስለዚ ብወገን ውሽጣዊ ኩነታትና ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ዘሎ ኩነታትና ብዙሕ ዘሻቅል ኣይኮነን ክብል ይኽእል። ልክዕ እዩ ኣብ ወፃኢ ግና ብዙሕ ካብቲ ልሙድ ክብርታት ኤርትራዊ ክብርታትን ኤርትራዊ ምክብባርን ባህልን ወፃኢ ዝኾነ ኮታ ሰሚዕና ዘይንፈልጥ ወይ ክሰምዖ የኢልካ ዘይትፅብዮ ዓይነት ምፅራፋትን ምዝላፋትን ትርኢ ኢኻ። እዚ ከዓ ናይ ወፃኢ ኣእዳው ኣለዎ። ከመይ እቲ ሓድነት ናይ ኤርትራ ክበታትን ዝደሊ ሸነኻት ኣለዎ። ነገር ግን ኮይኑ ግን ሎሚ ኢሳያስ ካብዚ ዓለም እዚ ዝፍለየሉ ንፅባሒቱ ዝትኮስ ነገር ኣሎ ኢልካ ክዝረብ ኣይከኣልን። ምክንያቱ እቶም ኣለው እንብሎም ወይ መራሕቲ ንገዛ እርሶም እዚኣቶም ዝኾነ ሓይሊ የብሎምን ወይ እውን ዝኾነ ይኹን ክብደት ኣብቲ ሕብረተሰብ ወይ እውን የብሎምን። ከምቲ ኣብ በዓል ሶማል ዝተረኣየን መረዲ በዓል ዓይዲድ ዓብይ ቀቢላዊ ክብደት ስለ ዝነበሮም ሓይሊ እውን ስለ ዝነበሮም እቲ ናይ ሓይልታት ምትፍናን ክርአ ገይሩ። እዚ ዓይነት ሓይሊ ዘለዎ ግን ኢሳያስ ኣይገደፈን። ከምኡ ዓይነት ስለዘየሎ ንገዛ እርሱ ምስሓሓብ ናይ ዝተፈላለዩ ሓይልታትን ዝተፈላለዩ ማሕበራዊ
ፍልልያት መዝሚዞም ናብ ስልጣን ክመፁ እዮም ዝብል ፍርሂ የለን። ዋላ እውን እንተደኣ ምልስ ኢልና እንተደኣ ርኢናዮ ታሪክና ኣብ ሓምሳታት ሱዳናውያን ዝፈጠርዎ ሽግር እንግሊዝ ከዓ ዘሳወርዎ ኣብ መንጎ እስላምን ክርስቲያንን ተረኺቡ ኢልካ ክጥቀምሉ ዝሓስቡ ዝነበሩ ኣብ ውሽጢ ሓፂር ግዜ ብሳልስተ ዘይኣክል ግዜ መንግስቲ እንግሊዝ ኣይፈትሖ ዋላ እውን እቶም ሱዳናውያን ወታደራት ኣይፈትሕዎ እንታይ ደኣ እቲ ህዝቢ እዩ ባዕሉ ፈቲሕዎ። ስለዚ ህዝብና ኣብ ውሽጢ ጌና ኩነታቱ ብዙሕ ኣብ ዘሻቅል ከምዚ ኣብ ደገን ንሰምዖን ከምዚ ኣብ ደገን ንሪኦን ከምዚ ኣብ ካልእ ቦታታት ወይ ካልእ ሃገራት ንሪኦ ኣብ ከምኡ ዝበፅሐ ኩነታት ኣይኮነን ዘሎ። ስለዚ ከምዚ ኣብ ካልእ ሃገራት ዝተረኽበ ኩነታት ክርከብ እዩ ኢለ ሻቅሎት የብለይ። شكرا. اوكي ناب استاذ بشاي، تفضل استاذ بشاي. اوكي سلام غدا سعيدك بفلاي يقنيلنا صبوع قربوت انا بحتى كمص تارستي وشتاو سغاتات نهاغراو ጸጥታን ዳትብል ፖለቲካው ትርጉም ክንጾምቋ ትግርጭት ኣብ መንጎ ምልክን ኣብ መንጎ ዲሞክራሲን ማለት እዩ። ሕቶይ እዚ ጉዕዞ ናይ ገድልና ብምሉእ ክንጥምት ከለና ብፍላይ ናይ ህዝባዊ ግንባር ማለት እዩ ኣብ ውሽጢ ሜዳ ዝኩሉ ማለት ኢደወነናዊ ሽጉምታት ናይ ኢሳያስ ብምሉእ ኣቶም ካብኡ ዝበልጹን ዋላ እውን ብቅልጽም ደረጃ ካብኡ ዝሕይሉን ካብኡ ድፍረት ኣብ ኩናት ይኹን ኣብ ገለ ዘለዎምን ኣብ ትምህርቲ ይኹን እውን ፀብለልታ ዘለዎምን ኣካላት ነይሮም እዮም ማለት እዩ። እንታይ ፕራዮሪቲ ስለ ዝነበረ እዩ ድላዩ ክገብር ከሎ ወግሐ ፀብሐ ስቂሎም ዝርእይዎ ዝነበሩ። እንታይ ማለት እቲ ምልኪ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ይዝዓቢ ብደረጃታት ይዝዓቢ ልክዕ ከም ዲሞክራሲ እውን ከምኡ ስቴፕ ባይ ስቴፕ ይዝዓቢ እሞ ዲሞክራሲ ሃለዋት ዘይብላ ክትከውን ከላ ምልክት ጥራይ ክትከይድ ከላ መዓት ድፍረታት ክረአ ከሎ ስቕ መባሎምሲ እንታይ ቀደምትነት ስለ ዝነበሮም እዩ። ተቀደምትነት ዝብሎ ዘለኹ ካብቲ ዝጥቀስ ብዙሕ ግዜ ሓደ ውግእ ምስ ኢትዮጵያ እዩ፣ ካልእ ውግእ ምስ ካልኦት ዝፈርያ ዝነበራ ውድባት ማለት እዩ። እቲ ግርጭት ክኸውን ዝኽእል ንሱ ብቀዳምነት ስለ ዝረኣይዎ ድዮም ተወፂዖም ዝኸዱ ነይሮም ዋላ ኣፍልጦ ናይ ዝኾነ ይኹን ስለ ዘይነበሮም እዩ። እንታይ ትመኽረና? ካብ ምንታይ ዝነቅል ዘለኹ ሓባእ ቁስሉ ሓባእ ፈውሱ ስለ ዝበልካ ንዑ እውን ኣነ ክውስኸሉ ቆልዓ ብንእሱ ቆርበት ብርሕሱ ክውስኸሉ እሞ ብዓንቶቡ እዚ ነገራ እዚ ከስተብርሉ ዘይከኣሉ እዞም ኩሎም ሊቃውንቲ ዘጋኑንሲ እንታይ ይመስለካ? ምክንያቱ ናይ ታሪክ ሃሰስታ እንድሕር ጌርና ንብድሕር ሕጂ እውን ነቲ ድመፅእ መእረምታ ክንገብር ንኽእል ኢና። ዳሕራይ ከዓ እዚ ኩሉ ሓደጋታት ኣብ ሓደጋ ትርከባላ ማለት ዝሃገር ክበሃል ከሎ ከምቲ ርእስቲ ልኡላውነት ኣብ ሽግር ኣብ ደንደስ ሓደጋ ወድቃሎ ማለት እዩ እሞ ድሕሪ እዚ ምውዳቕ ናይ ስርዓ እዚ ብየማን ይኹን ብፀጋም ዝኾነ ይኹን መንገዲ እንታይ ዝኣመሰሉ ሓደጋታት ክመፁና ኢልካ ትግምት? ይቀኒየለይ። ثانك يو بشاي. تفضل قرمه. اولا احيي استاذ سعيد وتحدثت طبعا عن التهديدات الداخليه للامن القومي. لو اردنا ان نضعه في اطاره السياسي التحديات الداخليه للامن القومي ممكن ان نضعه انه هو النزاع ما بين القوى الديمقراطيه والقوى الاستبداديه. ولكن أنا أريد أن أذكر شيء واحد، كانوا في الساحة أناس يعني أو مناضلين يتفوقوا في تعليمهم وذكائهم من إساياس أو كانوا يوازوا ذكائه، ولكن كيف قضوا عنه الطرف حتى يعني يمارس ما يريده أن يمارس؟ هل كانت لديهم أولويات أخرى أكبر من ممارسات إساياس، فبالتالي قضوا عنه الطرف لأنه ممكن تركوا إساياس مقابل مخاطر أخرى كبيرة كانت تتهدد البلاد في ذلك الوقت؟
وأيضا يعني ما هي المخاطر الكبرى التي ممكن أن نتوقعها ما بعد رحيل إيساياس؟ تفضل أستاذ. اوكي، بس كان قطر ساعة القطر تمت حقه. اوكي. انا النقطة دي بالبداية اشرت لها، قلت يعني هو ما حنتطرق للمسألة دي لانه ده موضوع كمان طويل. هو كيف انسان سياسي بقى دكتاتور؟ يعني ليه الناس خلوه يبقى دكتاتور؟ ليه من زي ما قال هو قال عبد رؤوسه وقربته رؤوسه الكلام ده. فده كان موضوع ثاني. لكن ما دام اصر والناس عايزين تعرف، انا كمان برضو كان دي جزء من همومي. يعني عايز اعرف كيف الانسان ده، لانه نحن كنا متابعين لكن كان في امور خافيه. بعد التحرير هي الامور اتضحت. اوكي، اتضحت انه نحن كنا نعتقد في قياده جماعيه، لكن مع الزمن الامور اتضحت انه سياس الحياه اللي اكتشفتها انه السياس كان يلعب على 20 حبل، مش حبلين، 20 حبل كان يلعب. في حاجه اسمها الحزب السري تسمعوه، واستغل الحزب السري في انه يتحكم في مفاصل التنظيم لوحده. في نقطه ثانيه اللي هي كان انا كل مره ما نلاقي لها اجابه، واعتقد رفيقنا وزميلنا الاستاذ ستيسي لقيت الاجابه من مره من المرات. بعد المؤتمر التنظيم الثاني الاول في 77 إيساياس عمل حاجة يعني عشان نستفرد هي تبدأ من هناك. أنا أعتقد من 77 بالذات، من 77 أعضاء المكتب السياسي وزعهم كل واحد في مسؤول من جهة. واحد مسؤول من الإعلام، واحد مسؤول من جهاز الصحة، واحد مسؤول من أمن الثورة، واحد مسؤول من الجهاز العسكري، واحد بالشكل ده. 13 عضو كلهم مسكوا شغله وقال لهم تمشوا أماكنكم. وهو بقى في المركز يلتقى المعلومات من كلها. فبيقول أعضاء المكتب السياسي أي واحد فيهم ما عنده أي معلومة عن التنظيم إلا عن الجزء بتاعه هو. والمعلومة هنا قوة، هو امتلك قوة بقى، وهذا بدأ يتهيمن عليهم، بقى يسخر منهم، بقى يعني يفرض سلطته عليهم. دي تبدأ من هنا كيف إساس هيمن. وهو يعرف نقاط الضعف ويشتغل. وبعدين يعني أنا أقول حتى لما التحق من 61 اقصد من 66 هو كان عنده اجنده واضح انه الانسان ده ماشي بتخطيط واجنده. انا ممكن احكي لكم في المناسبه دي، كان مقابله في لما كان في مشكله بين اريتريا والسودان، قطعت علاقات بين اريتريا والسودان، عملوا مقابله مع عبد الله ادريس وحريه اللبايا. فالسودانيين عايزين عايزين عبد الله ادريس يشتم اسياس، فيسالوا قال له اسياس لما التحق هو التحق معك، كان معك في المنطقه الخامسه، فكيف تحكي لي الاساس؟ فكان عبد الله ادريس يتكلم كلام جميل عن الاساس. فالمذيع السوداني زعل، داير يقول كلام سيء. قال له يا اخي هو كان انسان مهذب وخجول ودائما يقعد بعيد. بعدين عبد الله قال له انت بتسالني لما جاني كان كده، قال له بعدين اتغير يبقى دي مساله ثانيه، قال له لكن هو لما جاني كان انسان متواضع. فاساس دي طريقته تكتيك، يعني لغايه التقنيه يقول زبيك كسب زي التاشمية حنكسر ولا شنو المسك كده بالتقنيه. فهو دي طريقه السياسه، يعني لما يتمسكن حتى يتمكن زي ما يقول. هو في كل مرحله عنده تكتيك لانه عنده اجنده. هو لما جاء كيف انسان يجي جديد ويمشي الصين طوال، يعني الميدان ما دخل، هو دخل اسبوع دخل حفره ومشى الصين طوال، مع انه في ناس اقدم منه حتى لو جينا من ناحيه التركيبه القوميه والطائفيه ولا غيره، وفي ناس اولويه اقدم منه، لكن مشى في معناه في حاجات مخططه، في حاجات فشيء. المساله ما كان عفويه، والا سياسه لو جينا 66 طوالي مشى 67 ولا كان مشى الصين، كيف تجي بالصدفه؟ فانا داير اقول يعني سياسه من المسائل ما بالبساطه دي. لما نحكم على الحاجات دي نحكم بواقع اليوم. زمان كان كيف؟ بس اليوم طبعا الامور كلها بقت واضحه، لكن الامور زمان كانت واضحه كده، ما كانت واضحه بالشكل هذا. دلوقتي هي قاعده تتضح، دلوقتي الناس قاعده تتكلم، دلوقتي مسائل كثيره قاعده تتضح. ناس كثيره يحكموا الحاضر
يحكموا الماضي بنظرة الحاضر. ما ممكن منطق ما يمشي. يعني التاريخ انت ما بتحاكمه كده، حكم التاريخ بواقعه بنفس الظروف اللي كانت موجوده. انا اعتقد ده الاجابه اللي اقدر اقول فيها. ኣብቲ ዝጠቐስካዮ ስለምንታይ መላኺ ክኸውን ገዲፎሞ ዝብል ንሕና ዝተሓብኣልና ወይ ዘይበርሃልና ነገር ነይሩ። ምክንያቱ ኣብ ሜዳ እንከሎ ሓበራዊ መሪሕነት ኣሎ ዝብል እምነት እዩ ነይሩ። ኢሳያስ ግን ከምቲ ቅድም ኣቢሉ ዝተገልፀ ኣብ ብዙሕ ፀወታታትን ብዙሕ ገመዳትን እዩ ዝሰሓሕብ ነይሩ። ንሱ ከዓ ብዙሕ ፀወታታት የካይድ። ኣብ ሓደ እዋን ነቲ ፖለቲካዊ ቤት ፅሕፈት ኣብ ኩሉ ሜዳ በቢመዝነትን ዝተወሰነ ሓላፍነትን ሂቡ ኣብ ወታደራዊ፣ ኣብ ፀጥታ፣ ኣብ ቁጠባ ኣብዚ ፈሓቢሎ ንሱ ንበይኑ ኣብ ማእከላይ ቦታ ተሪፉ ኩሉ ካብዚ ካልእ ቦታታት እቲ ፀብፃብ ኩሉ ናብ ይመፅእ። እዞም ፖለቲካዊ ቤት ፅሕፈት ግን ብዛዕባ እታ ተመዲቦማ ዝኸዱ ነገር እንተደኣ ዘይኮኑ ከም ናይ ሓባር መሪሕነት ዝፈልጥዎ ነገራት ኣይነበሮምን። ስለዚ ኣብዚ ኢሳያስ ኩሉ ሓበሬታታት ኣብ ኢዱ ብምሓዝ ንሳቶም ነፍሲ ወከፍ ካብኣቶም ዝተወሓደን ዝተወሰነን ሓበሬታን ብምህላው ኣብ ትሕቲ ምቁፅፃሩ ወይ ከዓ ፍፁም ነቲ ሜዳ እውን እናተቆፃፀሩ ኣብ ዝኸደሉ ኩነታት ከይዱ ኣነ ሓንቲ ነገር ነይሩ ዝጠቐሳ ብዛዕባ ዓብደላ እድሪስን ሕሩይን ድሓን ንዕኡ ክገድፈሉ እየ። ምክንያቱ ብደቂቕ ኣይሓስክዎን እተን ነጥብታት ጥራይ ኣወንታዊ ብዛዕባ ኢሳያስ ብኣወንታ ከም ዝገለፁ ዓብደላ እድሪስ ጥራይ ተዛሪቡ፣ ግን ንዕኡ ከዓ ትገድፈሉ እየ። ስለዚ እንታይ ክብል ዝደሊ ሎሚ ኩሉ በሪሁ እዩ፣ ግን ትማሊ ብዙሕ ዘይበርሀ ነገር ነይሩ። ናይ ትማሊ ከዓ ብሎሚ ክትፈርዶ ኣይትኽእልን ኢኻ። ንናይ ሎሚ ኢኻ ብሎሚ ክትፈርዶ እትኽእል። እታ ዝተረፈትኒ ነጥቢ ግን ሓው ስዒድ ክገድፈሉ እየ። كابنت زانت ከም ኣብነት ዝጠቐስካያ ነይራ انت شو يعني تاكتيكال نايساس كمولو تاكتيكال كمسو خلوشي تي شعور زمدنا إريتريا السودان 9 4 تبعتي خوني بسنكتي نايتي دوب زنبري مقصاص جهاد دوب اللي تبعي لهم زخوني إريتريا السودان تبعتي خوني نيرهم الدي السودان كان بين أنصار إريتريا ني عبد الله إدريسين حرية النبر نمسهم كزاربون عبد الله إدريس كنت تتصبيوه مهناتون تايم تبلوشي ولا جوك على وريت جوك كمان الأمين كتير في العالم عبد الله على شاش تبلو كرداد يحدي تقام قناة يشجعوه في عبد الله إدريس تلوشي تخبل يقومكم قال تبهر الجزء كمان إذا جوك كتير في تمثيل تي قال تاني السودان انتهى سبعين يوم مستناتهم بروجان رسالة مسلم الأساس مسلم حماق الزارب عبد الله قال صبغ تزاري السياسة تحت لنا نيرو بجكا ورقته حجته والسن يبركها بسبب قال تطلع تزاري في السودان في قاصين يا سودان حيوصلوا تبلال حسن تبلال يا اخي ما قالوا كده يا اخي لو سخاء تحت حتى ندلا مش بس انت حتى ندلا كم في نيرو ده حال انت اخوي مسكالي ارستينو قال كم في انا يوز انا انت نهايه بلندلا كم في نيرو ده حال انت تغير كان نزار مني انا في النقطه انا جيت انت حتى كم في انا ساي انت ما في سياسي ابايو كمان نيرو مات شو فانطحت احنا انت دي بالله بتجزتني هنا تفلت حنت نبرن بسبب زي الدليل مسكين كده جبنا شكرا استاذ امين تخلايت حتى تمليس له نيتي انا راسي انت تثبيت انتاي حدقاتات يمكن وصيل حدقاتات كقاطمنا يخل دحريناتو كاتقمت ما انا بيرسونالي كابتي بلوني قمقام السياسة تخرجوش قريتات فتحي بهلا كابتن نمتا تلكانسي هذا عن تبعي كفيلم السيناريو
حزب إريتريا كانت كانوا هجرات سولو تلعلونا نحضر زقراتو تاشمو أيخونن اللبامي بزح كابتن تاشمو ناتو زي شعبينات قليلة خن حزبنا ها كانت كان بدين ريوب أفريقيا قال أيخونن استشاب نعمل شي حاجة في البوس كم حالي باللون قدم في السلالات يروح يجي راح بلزا إذا لو أنت حالي كانت جالس حلفني توم خالد لهم كيف السراويت قال لي كمان نصهم السراويت ناتهم شعبي خلن كم دنا كان على الحميدتي في السودان على قال اي خلن اقل قولوتيو كونشاسيو تجددوا بسرعه لا شدروا كم دنا قدم كمان لا تجادل يلوم كم تجادلتي ارجع يلوم السراويت كله قولوتي ده يجي اقل قولوت ده بقى ناتهم ما انت في جنرال لازم ما وثق سلام سياسة خيدو جزء كمان خيد صباخ وي أنصارهم كل عالم صباخ حدين تاني الرأيني إيتي initiative كوس ديهم قال يوم نزيشي كأليو سبكو دقفور وحنا تزي بسلام كإلي اللو تزي كل سبز دليو خارج ناتوشي عنوات تجميرو فلطان انتاي نبي كمرا حجيتي سب كابزنا خالد تماهيرو أنا بتسمعون بتجلي بتجرا أخون أنا أنت إيش بخرج سمع أنت تنقر كإلا بلبنا ما أنت إيش ولا في يوم جنرالات حد مو خانو أنا تو already عن طريق الزارة من هنا قال يوم شيء بأزمات بجلس الجحلي فما له بزح في جبروز في الصموم جبنات له والكاوي حد نقر كنقركم خيله أبزي لفورتو زقات أنا كنتات حاجة بزي قدم خبابي قدم يزي قباطة تي من قصقاص تعوتين مسيلو فاس حزوني حاجة حلافي جرال اللي بالك قتلو خيد انتهى دخل بحدي أبيك أتو قليلو لحر حزمات لا بيخ كم دي قال تملس فشلي قليل ثلاثة هان حجي قال يقول له داي بيرسونال تاعش وفلتوس له خانو ولكم كحد زي تعرف من اللون هاتم نسم حدا هنتينا كبلون نسم كتكو عقمية باللون كنت سياسة مرحونة باريسي كمرحو يقولون إذا إريترا سياسة الخيل اللون هاتوتي ويكنس ناتو فليسو مزنزو السم كمو عقمية باللون نتي كتكو كون سيرفو كتبتهم كزارة باللون تقل في البوس نروسو تقبلنا تبلون يقولون حي لخا تفضل أستاذ قلمة. أنا حسب تقييمي مع ذهاب إيساياس سوف تذهب مشاكل إريتريا والإريتريين، لأنه الشعب الإريتري هو شعب حسيف وشعب يحترم بعضه البعض، وأيضا جيش الدفاع الشعبي أو المجندين الخدمة الوطنية هم يعني أناس أو يعني لا يحاربوا من أجل قائد عسكري أو سوف لا يعملوا تحت أمرة عسكري لمصلحته، فبالتالي أنا لا أعتقد أنه حتكون في مشاكل كبيرة، حتى إذا رأينا إذا كان العنصر البارز العسكري أو إذا كان هو قلنا فيليبوس في حد ذاته هو شخصية ليس لها قوة وشخصية غير مقبولة، فبالتالي المشاكل سوف لا تكون يعني بالتي نتصورها. ف مع رحيله حترحل المشاكل. هذا هو تقييمي وتقديري. اوكي استاذ سعيد عبد الحي، اوريدي مما بدأنا صار تقريبا 3 ساعات واكثر شيء احنا مشينا في سؤال وجواب، فان شاء الله حيكون في فرصة على اساس ناس يبدوا بآرائهم، فتحب تاخذ راحة كده 5 دقائق؟ اوكي اعمل قطرة عندي. اي
أي خذ راحتك أنت، خذ الدواء وبرضه تشرب شاي موية أي شيء. خلاص اوكي. عدل كنهب قرب عرفتك والسن السونة حمشت ويعصرت تنوحي غتسيلنا جن أبتي ريتوتات نايمها بون عدل كوها بكمي أبتي قطو تراي زيكم أنا نجيزي أجن زي أخي قابزوكم. أمينة أو كل ساعات من الوصول نقول حمشت 3 حمشت دحان تعيش مقبرة كلك قبر السقا قبركم يعني نعيمون حبريتات هون الناس. تفضل. قالوا عسى ما من أجل مصلحة الملايين، صرنا من أجل مصلحة الملايين، صرنا من أجل كل الفادحين، صرنا من أجل كل الفادحين، ورفضنا كل ظلم واقع فينا، ورفضنا كل ظلم واقع فينا، وعلى الله وعلى الله وعلى الله ثورة في الواحد والستين. وعلى الله وعلى الله وعلى الله ثورة في الواحد والستين. نحن السجون قد دخلناها، نحن السجون قد دخلناها، من أجل أنبى الأحباب، من أجل أنبى الأحباب، من أجل أنبى الأحباب، نحن العذابات شربناها، كنا من أجل مصلحة الملايين، كنا من أجل مصلحة الملايين، صرنا من أجل كل الكادحين، صرنا من أجل كل الكادحين، ورفضنا كل ظلم واقع فينا، ورفضنا كل ظلم واقع فينا، وعلى الله وعلى الله وعلى الله ثورة في الواحد والستين. على الله وعلى الله وعلى الله ثورة في الواحد والستين. قال العلم الأمة قد دمت طويلا، قال العلم الأمة قد دمت طويلا، قال الفلاح أخطأ قد دمت أسيرا، قال الراعي متى قد عشت ذليلا، قالوا هيا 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 نبحث عن فجر جديد، ما من أجل مصلحة الملايين، ما من أجل مصلحة الملايين، صرنا من أجل كل الكادحين، صرنا من أجل كل الكادحين، ورفضنا كل ظلم واقع فينا، ورفضنا كل ظلم واقع فينا، وعلى الله وعلى الله وعلى الله ثورة
الانتصار المبين صرنا من أجل مصلحة الملايين صرنا من أجل مصلحة الملايين صرنا من أجل كل الكادحين صرنا من أجل كل الكادحين ورفضنا كل ظلم واقع فينا ورفضنا كل ظلم واقع فينا وعلى الله وعلى الله وعلى الله ثورة الواحد والستين على الله على الله على الله ثورة الواحد والستين قال العلم الأمة قد دمت طويلا قد دمت طويلا قال العلم الأمة قد دمت طويلا قد دمت طويلا قال الفلاح أخطأ قد دمت أسيرا قد دمت أسيرا قال الراعي أبدا قد عشت ذليلا قد عشت ذليلا قالوا هيا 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 نبحث عن فجر جديد صرنا من أجل مصلحة الملايين صرنا من أجل مصلحة الملايين صرنا من أجل كل الكادحين صرنا من أجل كل الكادحين ورفضنا كل ظلم واقع فينا ورفضنا كل ظلم واقع فينا وعلى الله وعلى الله وعلى الله ثورة الواحد والستين على الله وعلى الله وعلى الله ثورة الواحد والستين شعبي الذي سار على تغالب الأعداء شعبي الذي سار على تغالب الأعداء شعبي الذي سار في 61 شعبي الذي سار في 61 لا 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 على الأمة انتصار المبين قولوا لا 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 على الأمة انتصار المبين صرنا من أجل مصلحة الملايين صرنا من أجل مصلحة الملايين صرنا من أجل كل الكادحين صرنا من أجل كل الكادحين ورفضنا كل ظلم واقع فينا ورفضنا كل ظلم واقع فينا وعلى الله وعلى الله وعلى الله ثورة الواحد والستين على الله على الله على الله ثورة الواحد والستين أمينة ساعات أخي لا لا ينور سبونتاين تودي الصوت باي ذا واي أمينة إذا العلني رتوطا بلني لا أنا لا حسام كان سونكو قدامي نصرا هذا اللخا دهريان اللخانين كويس أبو ناصر ونال أنا حنتي أجد شيء تحطه بالمرة سلستين أخل حطتنا مو من سلستين تعالي كات عدسو دحريو كم رجعهم بتوز أريتو قد الكهذية مالتي إتا أنا كعرباز دل زلخو أستاذ سعيد عبد الحي كأتي بزعبان يسلنا
Okay. No. Okay. Go ahead. بزعبات ناي سلة يكون جواسيس مزرعة بكل بوتا قلت إسكانير كأستاذ سعيد عبد الحي أنتي بتعمل عنا كم تقاوم تتقدسنا قدايا اللي أنت أخوينا كعي قلتي وكلها هنا نبلعي بسرعات سي أوش تتقاوموا دم بأفتنوا الدبات كون بارتتات سلكتات قدري ناتو سباتا ويسوكوعي زبل بزح بهيلات الله بوغن كام استزلكا تمكرون أفلوتون اتزقملو ميلا أبتن وشت والدبات تاو سلكتات مقباركم ويتأقباب دسر حلو ميلا انتا عينتيو إذا بزعبا زي أفلوتون لكانت الأخوينو قال غروب هنتس كتبنا بتعم تقامي يندحر حجوم كاب نخنتن كقولون أبتينا يتستاوي هناتات نايتن والدباتون تتنكغن حسابن كقبرالو كحقس لزغيل مالتيو تفضل دكتور نبيل حطون ترى أخوين عدل كبكاري تخوينو قنت جيزيخا توصل رئيتي أنا عن زيت عشان تفضل أستاذ أبو ناصر. شكرا أستاذ أمينو. طيب أستاذ سعيد شكرا لك. يعني من أخطر المهددات الأمنية الموجودة الآن في الساحة والممكن يعني تكون خطر كبير جدا على الأمن القومي الإريتري هي الخلافات التي في المرتفعات، بالتحديد إشكالات الإقليمية ما بين كولوكوزاي والسراي وحماسين، ودي في اعتقادي هي أكبر مهدد ممكن تواجه البلد مستقبلا. فأنت رأيك شنو بالنسبة للمهدد ده؟ المهدد الثاني هي المظالم المتعمدة وبمنهجية محددة ومزارة الأرض وزرع الخلافات ما بين المكونات القبلية برضه في يدي. شكرا لك. أستاذ قرماي عدلنا عقاق بكا. بس معلش إضافة برضو يعني تغذية الخلافات ما بين الكنائس المتعددة. شكرا لك. قرماي ما تخلها؟ قرماي هاي مثلا يا أتي كاب أزي وخبت حدقة يخب هذا كألسي بفلاي أب كبساتي أب منقطن أو رجاتات سرايا حماسين أكلو جزايز عينتو بزح النسم عن ريون شجرات اللو يبقى لذي حدا كابتي نمتاي جيزين إرتراسي حدقنيا إيدو تبل قالونا منقطن بيت كريستياناتون أبنن حدن تساقمات يفترلن مهلاو أبنن حدهم نخجاراتشو زقبرو زلو تكبارات إزون بعلو سيت وحنكو كابتي حدقاتات ناي تستا نمتا إرترا نبلو كاودو كون خيليا تبل. بالنسبة لسؤالي أنا طبعا قداميرت كمان له ومسألة الأرض برضه يعني إنه بياخذ من جهة معينة يعطيها لجهة أخرى. هذه الأمور كلها كيف تشوفها؟ كما غير كاتريو بزعبانا مريتون بحد الشنق كاب جلي أكلات توسيدون قال أكلات زوهاب إزون كفتروز الحدقة أبتناي ستانا إثراء نزي أفن كتب رحلنا في الكايلو أنا بالعربي حتيتين بتقرنيا حتيتين عاون ترجمان تويني نحنا كلنا احنا يعني كلنا في المقاومة ودائما نذكر بأن النظام بيتدخل أو عنده جواسيس داخل التنظيمات أو الأحزاب المعارضة. فأنا سألت سؤال يعني إذا من خبرته إذا في عنده معلومة عن الأساليب أو الطريقة اللي هو يستخدمها حتى يسوي penetrate داخل التنظيمات هذه وإحنا دي حنستفيد منها كثير يعني. تفضل سعيد. بلد كايو بتقرنيا بعرب زغونة قرماي قرماي قال أمينو قرماي قال مس بغلتي ولا بعد ترجم أنت تقرنيا تداربا بمحل بغلتي بعربي. اوكي إذا بزعبانا يسليا مصلحة من قومتي قليز بهال قدمي ناس إنك جنبري
نطفتات بزي مدايزي نار حق حيال نيرو تعينت سبقة فلي نيرو حيال سبات نيرم تأمل يشرح نيرو بكمزات شدونا ولا نصلاي بنتريتي قبرو ولا قال تقاومتي بدفو تفلطور ولا نبزح كمان يعني معرفة قد ثلاثة دحنا سنة بحذكروا عنكم هذه إريتراوي في ساوث أفريقيا زامبيا نشمو زيمبابوي اللي منقص قتلت الأخ تزاز توهيبو خلاص كابتع إذا حجي كابتيوم ناس عدم تقادلتي إتي ما برحج تكبر حجي بزوازي كم تعاين السد إذا حاجة فترة عينت تعشمو إتي أنا بقاطن بغرب السلطان معري ناي ترانسبورتي باللمو نيرو سبع نزل إذن شجر نيروم إتي سلا لويالتي كم تلا قدم خانن كله سب بزعبنا برا قداش هواته كتفل صغير سبيل جن كنسم التسرعات دليل خون جن كم تقول تدليل جن زنقع كتبان بس دليل خون كبد من يودي مشيو هذا يقولوا عتم كتبطمن تخلها الجباب كم تنا قدم عين سبيل ولا ترين يرمو ولا قلب بلمو إتي بسلتي اللي تفلطي اللي بغل كابتن ناشتي كسدول كاي فلتين كابتي الصخاب بفلا تمكروز ولا كذا ليش بغل قال عطف إتي كان جزء لا أخطر ماتو كل جزء حاجة الأخصي حنت إلا كل جزء بوكو كترخبات خيل حري ما بترطارت بس حكام من مخانوك تفلطوت خيل جزء أنا يدليو خانون سمجين يلا عند السب كم قبل سخن جينا أبعد الشلال والكون نحن عبيت نفتش نمشون عبيت نفتش راح زورياته جزء كان لا خلاص نحن نرى هذه محلات مثل أسمع قال أنت نجا تحبر جا ودا مساوى سدتون ودا حبيعة مسات مليء جين عمقنا هذه الشلاوي صراحة قالين كلام كذا زبل تعشموا عين السبع يرخبونهم إذا شغل كذا تعشموا زخان دخل سبوي خفوا نابرا ناتو شجرنا زمزم كم زقلقلهم زقبرهم بزحاتهم إن قدم كم تناي بمتكل زنابرة علامة زنو أمين اللو زقالس لكبتات ديفوتد زخان سب أي زخو مستني أي خلونه ولا قصة كايدات اللزم بالناسات بوشطهم لح جل الجنة حق ولا صن فتن تعشمون يجنزب كمان تعشمو خلنا شجر اللهم باجي ولا لا باجي تصقم كمان إتي بنجستي كنترول دي سلطان بتي بريزيدنت كبدي لم يدي بناس أقول بس مسرح دي الكوميونيتات أنا تعشوا من كان نمر العالم كسدد إرتوان عندهم ذا فرق حزب الشعب وصايد نجيب نترك في قبله عم يقول إذا أورجاتات بحال زغير مكم أبدأ يدرلو زي كم تأشوا جين أتوشتي نزي ما يتكملوا بسطور تسرعة يتكملوا يصوروا شو آخر إيه كان أكلوا جزاي إذا كان سمعوا خلين أبتهز بخلن يتسرعة معلومة عن عوق تقمو يتكمل لا يا أورجاء في الليل ديفايد الرول المبالغ هذه سمعوا حتى تسرح لا ترى زيهم كلهم بيكلوا جزاي ويجيهم كله سمعوا حتى زلاتة الجيل بيت السرعة الدفافة تنتعشوا اثنين مريت أنا هذا كنت خكانا مريت بزح دلوت راح زي خلصي أنا حدا عركنا كابتن أنت لك شو زلوز بحالو كانوا زي موتنا زي تقتلنا في فابريكا أمو زي نبرك وتراخلنا هجي أنت له ني متاحت كبسة يجزين مزجبو دليل مريت كوسيدة متاحت لهم أنا أمنني جينا بتي قبل سنة وركبت تقال نبنا شو تخد لهم لما لو برضو نبغى نجي جديد سنبدأ نرسل ممكن هجي حاولنا نقول لكم زي مثل شو
الماكينة مثلا أنت مثلا سلفكم بركزي مريتكم زبط الجلو قالك لازم ما في أوبن في الخانة بكردتات الجن تاني ببالي إتي سرعتني عدمنا من واحد ديفايد أرول من قالني أجيز أمشي أبغوني خانو قالني ببالي ربحة تهيبون شيء قالني بيديناتو أنت بيدي زريخة ولا المبال قال عني شيء الجزء مريت حتى بوليس بعلو داغ ما قمت كبروا له معناته بوليس مريت بمنظر ناي اساس دليل تقدر لبر حجر زربح اي خلون جيجي مقيار التلفون تي حق مريت الظهر ويتي نهتي سادونا قالوا الظهر سيزلو التحا حزاناي وداي مريت كان بزح كرا خارج الخان بزح حضرات اللي زي ريفايز خونا لو هذا حدا حجراوي كل شيء خونا له كل يجي شاتفو في توز السلوم أماري خونا له كنت بقول شيء سلفت بقول شيء أبناء نفس متى حد نبين بقول شيء كبسان نبين بقول شيء نقلين نبين بقول شيء زي حجراوي بقول شيء خونا زي الجزء نمتى كموز قبل ده نيجي على أجندة نعطيه زخنا زين أنا كبزعبة زين كل شيء بعليك ترجمش هو بعلها أستاذ سعيد بس أخلق حجي أوريدي نسوس قملو دلو ميلاي نسلطانون من واحد قال مقصبات ناتي ناتنا إلوم نخصعبوهم قالن بزيادة أبتي متاي إرترا كسعبوز تسقعتات انتاير لوت بالنسبة أنا وراجعنا مالك زب في الله يزناي مريت تناي أوراجاتات زفتل دلو أبنن نحض أوراجاتات شجرات فترة لزلو تمريت ناي خالوت مهابكم قلي عجي تسقعات لنا هذا اللي نفتر استسي كس عوض اللي انتاي اللو تبن وي بخميك في التحقيق لافتوانتي ونسو صعبات اللو كم نحناتو انتاي مثلك تي دلو حزا حجيني كم قبو فينا حجينا فرطة خبابي بارون تو تزنا مريتنا فنامة حاجة عابي شكفتان ولا حدا حسابات زقربنا برين احنا في حزبي بخبابي زلو انفستمنت الكات راح نتي جنزب زلو دي خلاص نتي ودي ماليات شيء قلتين من قصتك حق زلو بحر تلفين انفستر وهاب قلنا مسيخا دأتي وانا مريت دخاس الاسباني مسيخا حدا بجنزب بدقت لي مسيو نصوني في مريت كتوس دلو قالسي يا قانون جبل ولدتي وشتي تقريني تزاربها كمان نصيب زلعلي وشتنا ما كان غازلتين خون تلكشوال زي زلعلي زي فيري خون معناتها حاجه دكتور مشهود فلطوط خون دميتي كمان دكتور اسكندر ناتي بهلا بينبشت سنرانا بري من انتربولوجي نجيب رابطي انت مهرو حاول الزاربه ميرو شهم مريتنا مسخن تورو تبلو او قدكم وررتي هم ولاتي اسمات كاب سنه بمتى نبتي خبارنا اسمات خلوا مسخن بكش حايدك قال تبلو كله تي كاب سد الاسمات زينا بحرنا ورات قليل نبروني رب تمهرو وشوف الموضوع الدين كان مالته شيء تي معظم زمان له تي اويرنس له ين ناب تي عن تمن الزرب لنا من تي كونفليكت نبتي برتاوي كونفليكت غير زبل تعشمي بالله الناس فتح يزخيل الشجري ين فتح زر الكبر له هاتو زي فيري خلي ولا سب زخي تفضل ترجمهم بس بالعربي كده. اوكي كان في سؤال اللي هو سأله الأستاذ ثلاثة طبعا هي ثلاثة أسئلة واحد يتعلق بالتجسس قدرات قيام النظام بالتجسس على المعارضة واختراقها ومدى قدرته على اختراق المعارضة وتمزيق صفوفها. أنا أجبت على السؤال ده كان إنه النظام في السابق يعني بالذات قبل التحرير كان قدراته في المجال ده قوية جدا
العناصر اللي بتشتغل في أجهزة المخابرات كان مدربة وعندها قناعات ذاتية قوية جدا، وكان الناس مستعد وكان بيفعل المعجزات، يعني بيقوم بالمعجزات الناس اللي يكلف المهام هذه. ولذلك تذكرت انه كان من ضمن المهام حتى بعد التحرير واحد كلفوه يمشي بلد ما يعرف، يعني مشى لزيمبابوي عشان يقتل منجستو، مسكوه طبعا هناك، بعدين طلع بضمان بعد فتره طويله. لكن ده يوريك الى اي مدى كان الطاعه والانضباط للوقت الحاضر النوعيه هذه ما فيش. زي عمله نادر، ده الجيل الماضيين القدامى اللي كان ملتزم عنده وعي، لكن الجيل الحاضر ده عايشين عشان اكل عيش يعني، او اقل حاجه هو حتى بتشوف ناس الامن يعني بيحاولوا يستغلوا منصوبه عشان يبتزوا من التجار من غير ما يتدخلوا حياتهم. مش انسان ان يصنع المبادئ، ما زي الجيل الاول الجيل السابق. انا قدرة النظام على اختراق المعاظم من خلال التجسس، يعني هو ما بعد يحاول، ويمكن يحاول لكن ما حتى لو حاول ما حينجح. انا اقول كده لانه من السهوله اكتشافهم، لانه حيجيبوا ما حيجيبهم في عمرنا، حيجيبوا شباب، والشباب ده المامه محدود وممكن ينكشف بكل بساطه. انت ممكن تفضح وتكتشفه بكل بساطه، يعني انه انسان مكلف مهم ممكن تكتشفه لو في وعي عنه، في وعي في وسط المعارضه. النقطه الثانيه صراع الاقاليم بتاع كلوبوزاي وغيره وحماسين سراي في الداخل صراحه اقول لكم مش بالصوره اللي، لكن الغريبه هو ان النظام المسائل اللي بيروج لها هو مش الشعب. النظام هو اللي يروج للحياه دي، وتسمع انت تشوف لما يمشون عندك كل بالذات اذا كان ما هو حماسه شوف بتشوفك، لكن ما مقبوله من الناس، ما بتحس زي ما هنا في الخارج حس شفنا عنه. انا مصدوم جدا يعني لدرجه ان الناس ما تتزوج من بعض، لدرجه انه يعني بقت دول يعني في واحدين كمان لدرجه طالبوا ينضموا لسوريا، واحدين مش عارف. الواقع هنا متقارن بالواقع في إيرتريا مختلف كليا. لانه حتى زمان كان موجود يعني في ايام هايل سلاسي تلاقوا زي حماسين في الكوره موجوده. فانا ما يعني الوضع في الداخل ما مقلق من ناحيه النزاعات الاقليميه هذه، ما مش بالدرجه اللي الناس تتصورها. النقطه الاخيره اللي هي بتاعت الاراضي هي السياسه المتبعه اصلا سياسه خاطئه، سياسه لانه سياسه ما وطنيه، سياسه غير موحده، سياسه يعني مثل في سياسه اراضي خاصه بالمناطق المجتمعات، في سياسه اراضي مخفضات وغير عادله، ودي تخلق تذمر ولازم والناس كمان حتى في الداخل بيتكلموا عن الكلام ده ما صح، ما نهج الصحيح، لانه انت شعب واحد المفروض يكون في قانون واحد يحكمه، مش يكون قانون لجهه معينه قانون تصدر لها ولجهه ثانيه قانون مختلف. ده ما مقبول هو، وما اعتقد لكن بسبب تقول اندلاع يعني صراعات دمويه. انا بقول الخلافات في اريتريا ما خارج السيطره هي، وحتى لو حصل حاجه الناس ممكن تحتويه بسرعه لاي اندلاع بتاع الصراعات ممكن يحتوي، لانه الناس العاقله اكثر. انا اقول الناس واعيه كثير في اريتريا تفهم المسائل اللي ماشيه وين، وتشوف انت بتشوف في مناسبات كثيره عن الواحد يحكم جتبله تسمع كلام بالشكل ده، يعني تفهم انه الناس واعيه للمخاطر، ما زي الشعوب الثانيه اللي الواحد يتجرأ ورا الكلام ويشيل سلاحه ويقدر يخش في صراع مع الطرف الاخر، ما بالسهوله اللي الشعب يتجرأ للصراع. انا يعني من ناحيه انا اقدر اطمنكم بكل ثقه، ما شك قلق من الناحيه دي، الا نحن كان انا قبل اشرت لكم قلت لكم في النزاعات بتاع التخلف وعدم وعي، لكن مش للدرجه اللي قاعد تشوفه في الخارج، ما كده هو في الموجود زي ما قبل حكيت لكم انه عندهم حركه فوتو وصفها بين حركه اسلاميه ولقت قبول. ده مستندع اللاوعي هنا السبكونشسنس اللي بيقول له، لانه تراكم بتاع مئات السنين في صراع في احتكاك بين
هذا. فما ممكن تتوقع من يوم وليله تروح حياه الترسبات الموجوده في الذهن في القلب. وهو النظام بيلعب على الحياه دي. فما الناس ساكن ما مش ساكن للدرجه اللي انت تقول خلاص بكره حيشيلوا السلاح ويحصل زي ما حصل في لبنان او ما حصل في الدول زي الصومال وغيرها. ما في ذكرى من الناحيه دي يمكن اكثر حاجه نطمن عليها. شكرا استاذ. اوكي امين. استاذ نبيل، انا إذا العلم موت تودق الزارب كله غاب عن تبوي حنتي حتو نيرهني انت كقربات دعان قدمني دحرها خير يعني ويلي انا ناس كمان محداري اذا حتى خلت يدلو خجو هذا حن رئيسة يزلني لنبيل دحان. اوكي هو انا حنتي قبراوي حتو ابو وي قبراوي ملسون نرخ بلا نخو نتاك نقدر نخل انا قبل دلي دلخوتي ناي سيبراناوي ستا بتخال شنخو كريو مدلخو فتبي بتخال شنخو تي عوشتي حدا بكابو تعصينا مهلاونا قالت حتى كله بزح سيك زي النهار كله خل كل حزبنا قبت حدا وجنكا بزح قلت وزخل نبره نجرات كم زي فلت كويلو جن انا حتى دول يدلخو ازي سبرانياوي ستا كم سقات كوينو زقرب بزين وصاي زركب حزبنا انت دارينا نزي رخبو زلو عدل جيجا اتقاقما يتقملو سلازلو بزي حلاون بزي تقواصاصارن صحيفو اديت غيرو بعلو سلاززرغح اتي زنبرنا حبرتسباوي ايدي وي كبرتات نزي اطفينا بزح كبهال زي بلو نغرات ام بالن اب مصرافن نوعلو سلازلنا نزي نغر زي نمكتو نمتقام نمغداد يكونه باجباب نمتقام كنكل امو ازي اب دغ زلو شجر فطيرو زلو ديغا نغر زغبر زلو እንደገናውን እሱ ዝገብሮ ዘሎ ጌጋውን ውሽጢ ሰሊኹ ከይኣቱም ካልእ ናይ ምብልሻው ነገር ከይፈጥር እንታይ ክግበር ይካል ማለት ብዙሓት ሓላፍነት ዘለዎን ናይ ዜና ትካላትን ከምኡውን مسحتاتن كلوا يخلاين ግን እዛ ኣኻል ኣይኮነን ካብዞም ከንድልየቶም ብፍንው ዝዛረቡ ዝደለይዎ መርዚ ዝነስሑ እቲ ባይታ ካብ ትሕቲኦም ክንስሕቦ ይከኣልና እዚ ባይታ እዚ ክስሓብ ብላይ እዚ ኩሉ ኣብ ደገ ዘሎ ናይ ስነ ጥበብ ናይ ስነ ጽሑፍ ገጣማይ ናይ ዜና ናይ ፖለቲካ ሰብ እዚ ኩሉ ከም ገለ ገይሩ ገለ ክገብር ምኽኣልሲ يكال كويني مثلا نزل مقبار انتاي كنقبرالن ترجمها بالمره استاذ قم. ايوه طبعا انا عاوز اتحدث عن الامن السبراني ولكن من جهه اخرى لانه الامن السبراني في الداخل قد يكون لعدم افساح لعدم افساح النظام للشعب الاريتري ان يستخدم هذه الوسيله قد يكون حرمه من المعلومات عن التواصل مع العالم وعن التفاعل مع العالم ومن جانب آخر أيضا قد يكون يعني رجع بفائدة بسيطة وهي عدم دخول السموم التي ننزحها في دول المهجر إلى داخل الوطن. طبعا نحن أصبحنا نستخدم التواصل الاجتماعي حر دون حسيب ورقيب وخارج عن التأثير الاجتماعي والقيم الاجتماعية التي أصلا كانت رادع لنا. هذا الرادع اختفى وبالتالي أصبحنا نقول ما نريده بما لا يهم عواقب ما نقوله فبالتالي ماذا يجب أن نفعل لسحب البساط من هذه الأناس التي تتحدث تكتب وتحرر وتنشر وتتحدث وبالتالي تنشر سمومها في إطار المجتمع الموجود في الخارج وأيضا ممكن هذه أن تتسرب إلى الداخل. فماذا كيف يمكننا أن نعالج هذه المسألة؟ الإمكانيات موجودة من كتاب، فنانين، شعراء، إعلاميين، سياسيين موجودين ولكن
لا توجد يعني منصات منصات التواصل الاجتماعي اللي ممكن الكل يعني يتسنط إليها ويسمع منها، وبالتالي تسحب البساط من المستهترين. أوكي. في نفس الوقت سؤال بسيط برضو يعني معها ممكن ترد علينا. في وصفك لإسياس أفورقي بذكاء وأسلوب وكل شيء، وفي نفس الوقت برضو أنت ذكرت يعني حاليا ما يوجد ناس مثلا أنهم يسعوا ليكونوا البديل لإسياس، وكل الأمور هذه لو عملنا يعني لو ركزنا فيها، هل تفتكر أنه قتل الإسياس ممكن يكون هو الحل؟ بتقرين ياخذ لا وخلوه كابتي ذهب كاي مجلسات كله أب هاجر ناس في تسمزلو بالحتن حيالنتنا إسياس بقو من قدس في تسمزلو كان يركا مو تزغل لفتح إسياس مقتل كله تسقماتنا فتحي إلدو تبل. نعم أخم لا أمين مغنيات تعطينا يعني راه وقت بيزو على الكوين. أوكي. أوكي جواب. سقنا تمام ثلاثة زقون. مجمريا أتاني إسياس الجيسكا خلو سقماتنا فتحي زبل عنتوي أستاذ سيد حاوناكم إلى أستاذ نبري. زي أنا ريفورم عين الطبيعة عزم ريفورميست زبلو أفت السيستم زأمنو نتي إسياس ملقاس إسياس تراي سقمنا مبال نتشجر دلنا مقالتي قليل كاميرا أي مالتي إنتنسيف سقمات دلو بعدنا كابيس بيوند إسياسي تي أبو مس يزولو شجرات زي تحد نجار عنتوي حتى از نبرك أنا حجي نزي سقمات شجرات دلو سخمة جرنا هنا قرار وخنا قالوا نخل نو استراتيجي أيكون تنحي تنير انتاي جرنا هنا تفوز يكون سي انتاي جرنا هنا تفونتي زلو سقمات زوز فتر زلو زبل حجي زبل أبزق الرأي زلو مفلاي مصرفات مقلملتات وصيتنا إبا نايتي سرعتي السرعة دم هاروم سباتي ما بزمت يوم نسأنت مسرخو بخم زقور زلو حجي اتي قلعاكو كل أجزاء نوصين يرو إذا سبزي ديكتاتور زقوروا حال نجارات له تفصامتات انتايو تفصامتات زقوروا ساتهم نتناهي نات كور برينسيبل نات كازو خونه نتتأمنوا له نجارات نوعو ديستروي قبرو نوعو ديستروي مس قبرو نات كا كونفيدنس ديستروي قبرو حجي أبعدنا بجهد زرعنا خم تزبلكو عنتوي هزان كله نوصين يرو حزبنا حزبي مثل انسسا توسيدو تنسيقو يلوم تطواب بلوم أدقي سعنتا أبزيح خالو أوردو زبلوز نبورو حومنا تقتلو خلو سبيتهم ناتا أسرت كلها سقيلهم زريو وانات مسيح له ودسب قفعنا توسدو خلو سقيل الرئال أزيد انتا خابتز قبرو خاسي زمهورو خاي اتهزب حجي شيفت كالتشر غير له إذا قولوا نريد لنا بدقة وصاي ناي سرعة خستاي السرعة كا بين إسياس هيكون إذا أخن رد أخن قبل لنا مغنياتو كل أجزاء ريفورم إسياس الجيس كا دخين نيرتزخون كالوت مسوولو نيرهم جن دحر إسياس بوزح سقامات لنا دحر إسياس مخاد انت رأى دخلنا نقر كعري نبل لنا لنفسنا نحس ولا لنا نتشجرات ون أي ندالو لنا نمسمالتي بقليلو سقيلنا خناتينا بعد لنا غيرنا خرابات غيرنا اتينا عد عينتي خمسل إسياس بخموتي صباح نقول كان سبي انت رأى مويتوسي خفصامي تنغر كودا مالتي انا نبل لنا ايكونني ايخونن خونا يخلني مش كله خبرات ازي تزخفئ سيناريو نعنا اغوش كوم إلنا انا خوننا جن ايخونني كوم تزخون نيرو كلهم ديكتاتورات مش موتو دمص صعبت له يس تهزبنا مسكين نيرو صبوق ባህል نوري اتبahልና ግን ኣብ 30 ዓመት ተነጽጉ ተደቂሱ ተቢሉ ኮር ፕሪንሲፕል ናና ጳጳስ ናና ተኣሲሩ ገለ ክንብላ ይኻልና ጴንጤ ናተኣሲሮም ኣብ ኮንቴነር ኩዕል ከሎ ገለ ክንብላ ይኻልና መሻይኽ ክእሰሩ ከሎ ገለ ክንብላ ይኻልና أدي سبيتي سبعية تأثير لا تلتنا بلد كاب أمريكا أتيا كاب إيروبورتو تاليوم كوستوا خلو قليت بالنسب كابزن لا على إيفيدنس نا سنترالو سبعة تأثيرهم خجتوا حسيوم عدم سقولهم أتاق عملون سبسي
حجي اتي دولو اب رياليتي ديناي نقبرو نحنا حزبنا شيفت غيرو لو خافت نبرنا كالتشر عبي نغير يصبينا دلو دحر اسياس كومو غيرنا انت زي تغيرنا لو اخ ندالو اللي نخلينا احنا اسياس كيدو تاتبل زلا حسابات انا بتعمي تامانا لالي ابني عنتو يغن نزيين نزي سغرات صقماس خمي غيرنا نقاللو كمزا حجي خصو زبلا خما يدبل نير جن انت يزبل دلو انا كما يرنا أن الشجرازي نقربه نخل نقرب نلقسه نخل كاب حج خنجمره نخل نجارات له انتي خن قبر دخلنا توم افتي سرعات سرح زنبركم نسرعات بقربات فولت وسبات ووصيكم اتي بزي محبا ناي لوياليتي قدف قلملتات قدلي بزح نجارات صبو امسي بزح عدمص إناي هاجر ركبناي نتي سرعات منصاف نتي تجاجات تجبرات مالت قدل مصراف مالت هيخونن ناتكم ديوتي تفصيمو تزعبه ነገር አረክብኩም ና ይኹም ናዓና ግን ሕጂውን ምትሕባ አይድልኒ ቁስሉ ዝሓብ ሕማሙ ሓብ ስኸይኾነና ኩላትኩም እቶም ኣብ ደገ ዘለኹም ብኣፍቲ ስንዓ ዝነበርኩም ኢሳያስ ሳንደል ገይሩ እንተኸደ ካልእ ኮራፕሽን የብሉን ማለት ኣይኮነን ሃምብል ኮይኑ ማለት ኣይኮነን ንሰብ ደሽከዓ ደሎ እዚታትና ነፍልጦም ዘለና ብድሕሪ ሳንደል እንታይ ይገብራሉ እቶም ኣብኡ ዘለዉ እንታይ ይገብሩ ኣለዉ እቲ ዝብሎ ዘለኻ ኣብታ ዓዲ ውሽጢ ከሎ ንብረት ናይ መንግስቲ እንዳሃለወ ብሽም ኢንዲቪጁዋል ዝኾነ ኣሎ ላይሰንስ እዚ እቶም ተጋደልቲ ትፈልጡ እዚ ተጋደልቲ ትፈልጡ ወይም ተኻልኦት ትፈልጡ ወይም ግን ንዚ ክዛረቡ ዝኸማን ኣይንኽእል ስቕልካ እንድሕን ሒዝካዮ እንታይ ይገብር ምትእማን ኣልጊሱልና ኣሎ እዚ ናባይ ኣነ ክመፅእ ኮይነ እዚኣ ኢሳያስ ኣልጊስካ ዝበሃል ግን ኣይዘረባን እያ ኣልጊስ ኣይ ቲንክ ካብኣ ቁርብ رياليستي يكون مالتي غني لي غني لنا ثانك يو طيب تفضل استاذ سعيد. طيب انا ابدا بالاخير الكلام الاخير اللي قاله تفضل. هو ازاله اساس طبعا الكلام ما بالبساطه دي لكن قاعد نقول اساس ما في حاجه وراه يعني مثلا صدام حسين لما راح كان في حزب البعث وفي الجيش وفي يعني ولحد اليوم العراق قاعد يدفع ثمن ازاله صدام لكن اريتريا ما كده اساس هو براه ساعد المعارضه اساس يعني كل يوم يضعف التنظيم اضعف الهيئه هو اضعف الجبهه الشعبيه هو اضعف يعني ساعد المعارضه هي الضعيفه واللي هو قاعد يساعدهم بكل يعني لكن ما في لا الشعب عايز يقوم ولا غيره عايز يقوم فاساس لو راح ما ليه احنا بنقول تروح معاه لانه ما في قوه وراح تدافع عنه او زي ما نقول في حزب ولا في جبهه ولا ما فيش اي حاجه بعد الناس مع ذاك حتكون واقفه الناس انا قبل قلت حتكون في مبادرات لانه في فراغ اصلا في فراغ الفراغ ده مين حيملاه؟ اي انسان يبادر بشكل ايجابي حيلقى دعم من كل الناس وده الكلام اللي يخليه لكن يعني وده من الواقع انا بتكلم مش من كلام فارغ لكن انه عشان تجارب دول ثانيه معناها اريتريا كنت وضع خاصه الشعب الاريتري ما بالصوره اللي نجرب الصوره للحياه زي دي ما في حد لو الناس حتى تموت ما كان قبل يدفعوا خرجوه وقبل كان هي القصه ما بالبساطه دي يعني الواحد ما يتخيل السيناريوهات الموجوده في الدول الثانيه ممكن تحصل في اريتريا. اريتريا زي ما حكيت لكم يعني مثلا انت لو مشيت السودان قمت مظاهره كل الشعب يقوم وراك لسه ما يقوم وراك ردود الفعل مش تلقائيه كده انت لازم تعرف شعبك لازم تعرف واقعه لازم تعرف العلاقات تداخلها لازم تعرف التشابك بتاعه لاي مدى هو ممكن يعني يتصادم ممكن يعمل بشكل مشترك في النزعة الفردية قوية في المجتمع في الوقت الحاضر مش زي زمان اليوم أي واحد يعني داري يشوف سلامته يبحث عن سلامته دي حاجات يمكن متروكة للتقديرات كل واحد أنا ما أقدر أقول هذه حاجات تنبؤية هي ما في هي الزمن حيثبت هو مين كلامنا الصح ولا كلام أخونا الحسي كان يتكلم ممكن نشوف بعدين قراءة لأن قراءة للمستقبل هي الأمن السيبراني أستاذنا قرمال كان تكلم عنه اللي هي الزاوية بتاعت إنه كده قرمال ذكرني النقطة بتاعت الأمن السيبراني السؤال بالتحديد
لا، سؤالي هو ان كان انه الامن السبرياني لو اخذناه من الجانب الاخر انه اتاحه الفرصه للاريتريين اللي في مهجر واستخدامه السيء ايوه بدرجه تنال من وحده ذكرت في الخارج انا ملاحظاتي يعني صراحه يعني، وفي ناس نعرفهم بشكل يعني ناس امانيل ياس وقربين، في ناس شغاله ماجوره عندها ما ممكن تقنعه انت، يعني في ناس جهل منهم، في ناس عدم وعي، في حاجات بيخشوا في المطب والشرك يعني بكل سهوله يقعوا في الشرك بتاع النزاعات الاقليميه وغيره، لكن تانيين دول باجنده شغالين شغل ياخذوا قروش عليهم. الناس بتاع المهرمون اللي يقول له ده امال الياس وفي الشله المعروفه ده يعني عندهم رواتب معروفه، حتى الواحد ممكن يجيب لهم بالملايين كمان باخلاق، ونعرفهم حتى كانوا زمان واجندتهم، فديل ما تقدر تقول انه مثلا لانه بيمارسوها بوعي وبمصلحه فما حيتخلوا، هم حيشتغلوا ده شغلهم، هم ورك بتاعهم هو عشان ياخذوا الراتب بتاعهم. الثاني الغيره انا اقول حسي حوار لوعي مشترك. ليه يعني ليه انا ما حاضر ما كنت معاكم، لكن تقديري انه انتم مجموعه حسيتوا انه الواقع ده لازم نعمل حاجه وقلتوا ودارين وانه دارين تخلقوا وعي مشترك كويس. في مبادره حلوه هي، والوعي ده لو انتشر حيكون يتحقق يعني الهدف المساعي. لكن انا بقول لكم برجع اقول المهم في التحركات زي دي العدد مش مهم، النوعيه هي المهمه. اذا انت لقيتوا عدد يعني حاسس شايف كم 50 ولا كم 60 عدد ما شويه ولا كان كم 50 ولا كم، ده اذا كان امن بالقضيه وبلا صلب ممكن يغير الواقع. وما مش العدد قيمته في الليمون في البطاطس في هنا، لكن في البشر النوعيه هي المهمه. فانتوا هنا لازم الناس حتى في داخلكم يعني حسب الحوارات اللي عم نعملها هذه هي بتنضج الوعي، يعني تنضج خلينا نصل لرؤيه واحده. يعني الزميل اللي كان بيتكلم قبل شويه انه ازاله السياسه يعني ناس تبسط، ده رايه هو وانا رايي ثاني، وده لو نتناقش ما قاعد بالسلاح قاعد نتناقش، كان بالراي قاعد نتناقش، وده الاسلوب المتحضر والمفروض يكون كده. واختلافنا الناس المفروض تتعلم انه اي واحد عنده راي من حقه يقول رايه. في المسائل في النهايه في الرتبه الديمقراطيه حيكون الاختلاف يحسب بالتصويت مثلا. لو الناس نناقش في النهايه مش حنقعد شهرين نتكلم في نقطه واحده، نصوت اذا اغلبيه تأيد الراي ده تكون معاه، واغلبيه تأيد الراي ده تكون هو يمشي. فنحن اختلاف في الراي ما مشكله هو. فانتوا هنا حتى الفكره ذاتها بتاعت حوار مشترك ده واحد من الاساليب اللي ممكن تخلينا نعمل انه المسائل عن الشعب الانجليزي عنده حلول لمشاكله. طيب السؤال اللي انا طرحته، هل مع موت سياس تتحل كل اشكالياتنا، فكحل ممكن نقول نقتل السياس وخلاص يعني؟ انا الكلمه طبعا ما بالبساطه دي هي، لكن شنو هي؟ هو لو شفنا انا قبل حتى لو اشرت انه انسان واحد متحكم في مصير بلد، قلت تذكر، وده الحقيقه هي. لكن مش معناها لو مشى معناها الامور كده سموث بالشكل المبسط ده، لكن الحاجه المطمئنه انه ما حتحصل حاجه زي ما بنشوفه في الدول الثانيه، ما في يعني ما حيترعش على الاقل. يمكن يحصل بالتقنيه يقول له حقصقص يعني حقصقص شويه حيحصل حبتين ثلاثه بتحصل، لكن الناس بتلحق بتحلها تعمل. انا تقدير الامور كده نظره الله، لانه في شغل كثير. الحكومه النظام شغال في الناس يعني يحاول يجنب حماسينك لغزاة اسرائيل، هو ذاته شغال بها. المسلمين مسيحيين يقول برضه شغال بها، دي من اساليب بقائه. الناس بالفساد مشتريهم برضه، ده دافع عن مصلحتهم، دي كلها موجوده، لكن تاثيرهم شنو في الناس، قدرتهم شنو مش قدر كده يعني. لانه انا بعرفه اغلب الناس دايره يعني تفكر بشكل ايجابي، اغلب الناس وداير السلام وداير لم دفعت
ناس دفعت ابناء دفعت. ممكن واحد يرضى الليله ثاني يقول له يعني اوراق جاء وشنو يجي يخش في اللعبه. ناس ما بالبساطه. شكرا استاذ سعيد. تفضل قرماي. اوكي يا جماعه بدانا نتعب اعتقد. هو انا تي زبلكوتي كنت زغلصكو اب ኤርትራ ባዶነት ናይ ማለት ኢሳያስ ከይዱ ወይ ባዶነት ናይ ስልጣን ክርአ ማለት ሲ ነቲ ባዶነት ዝመልእ ህዝቢ ኤርትራ ክድግፎ ወይ ክስዕቦ ምዃኑ እዚ እቲ ዘሎ ኩነታት ከምኡ የርእየኒ ዝናተይ ንባብ እዩ። እቲ ከምቲ ኣብ ወፃኢ ዝተረእየ ኩነታት ኣብ ኤርትራ ያሎን መረድየ ኣብ ዕራቅ እንተደኣ ወሲድና ሰዳም ሕሴን ሓደ ዓብይ ፖለቲካዊ ሰልፊ ነይርዎ፣ ሓያል ወታደራዊ ሓይሊ ነይሩ። ስለዚ ኣብ መንጎኡ ናይ ምትፍናንን ምስቶም ካልኦት ኣንፃር ናይዚ ሰልፊ ዝነበሩ ክርአ ተኻኢሉ ንቡር ከዓ ከምኡ ክርአ ዝኽእል። ኢሳያስ ግን ንኩሉ ይዳኺሙ። ንህዝባዊ ግንባር ኣይገደፈ፣ ንህዝባዊ ግንባር ንዴሞክራሲያውን ፍትሒ ኣይገደፈ። ኩሉ ብክልተ እግሩ ጠጠው ኢሉ ነዛ ሃገር እዚኣ ከርብሓ ይኽእል እዩ ንዝብሎ ነገር ንኩሉ እዩ ኣዳኺምዎ። እቲ ሓደ ነዚ ኣዳኺምዎ ስለ ዘሎ ብቐሊሉ ብዙሕ ነገራት ክስራሕ ምተኻእለ ነይሩ ኮይኑ ግን እቲ ተቃውሞ ከዓ እቲ ዝያዳ ዝደኸመ ኮይኑ ስለዚ ነፍሲ ወከፍና ከምዚ ሓው ክብሎ ዝፀንሐ ነናቱ ንባብ ኣለዎ። ኣነ እቲ ንባበይ ነዚ ይመስል ካብቲ ዝርእዮ ኣብ ባይታ እዚ እዩ ተሓቅታት ኢለ ዝርእዮ ዘለኒ ንባብ ነዚ ይመስል። ንስኻ እውን ካልእ ክህልወካ ይኽእል። ብዝኾነ እቲ እንታይ ክኸውን እዩ ፅባሕ ንርኦ እዩ። ስለዚ እዚ እቲ ቁኑዕ እዚ እቲ ዘይቁኑዕ ክበሃል ኣይከኣልን። ግን ምስዚ ካልእ ኣብ ወፃኢ እንሪኦ ዘለና ኩነታት ዝወዳደር ኩነታትን ዝወዳደር ባይታን ሃዋሁን ኣይገድፍን ዘሎ ኢሳያስ ንኩሉ ኣባላሽዎ፣ ንኩሉ ኣሕሚቕዎ፣ ንኩሉ ኣዳኺምዎ ስለ ዝኾነ ናይ ስልጣን ባዶነት ዝመልእ ናይ ግድነት ህዝቢ ይድግፎ እዩ ዝብል ወይ ምስኡ ክኸውን እዩ ዝብል ኣሎኒ። እዚ ክመፅእ የብሉን እቲ ክመፅእ የብሉን ዝበሃል ዝረአ ኮይኑ ይስማዓኒ። ብዛዕባ እቲ ሕቶ ናይዚ ኣብ ወፃኢ ዘሎ ናይ ዜናን ናይ ሳይበርን ልክዕ እዩ ኣሎ። እቲ ንሱ ከዓ ኣብ ክልተ ክንመቕሎ ንኽእል ኢና። ሓደ ዓይነት ዜና ኣሎ፣ እዚ ተኸፊሉ ንምንታይ ይሰርሕ ከም ዘሎ፣ እንታይ ዓይነት መልእኽቲ ክሕልፍ እዩ፣ እንታይ ዝገብር ከም ዘሎ ፍሉጥ እዩ። እቲ ካልኣይ ከዓ ዓቕሚ ማለት ኣፍልጦ ዝጎደሎ እቲ ዝገብሮ ዘሎ እንታይ ውፅኢት ከምፅእ እዩ፣ እንታይ ፀገማት ከምፅእ እዩ ካብ ኣፍልጦ ምስኣን ዘካይደሎ። እዚ ግን ነዚታት መፍትሒታቱ ንገዛ እርሱ ሓደ ካብኡ እዚ ከምዚ ኣብዚ ገዛ ዘተና ማሕበራዊ ንቕሓት ዝካየድ ዘሎ እዚ ካብቲ ንዕኡ መፈወሲ ወይ ንዕኡ መክትኢ ክኸውን ይኽእል ኣይገድስን እዩ። ስጋብ ክንደይ ሰብ ኢኹም ኣብዚ ተኣኪብኩም ትዘራረቡ፣ ርእይቶ ንርእይቶ ትለዋወጡ፣ ናይ ርእይቶ ምግላፅ መሰል እተኽብሩ፣ ርእይቶ ካልኦት ተኽብሩ። እዚ ንገዛ እርሱ እቲ ሓደ ካብቲ ክግበር ዘለዎ እዩ። ኣብቲ ምቕታል ናይ ሓደ ሰብ ኩሉ ናይ ጉዳይ ሃገር ኣብ ኢዱ ጨቢጡ ሒዝዎ ዘሎ ዝኾነ ይኹን ነገር ኣይረኣይኒ ማለት ኣይኮንኩን። ከም ዝበሃል ብትግርኛ ገለ ሓጎስጎሳት ክህሉ ይኽእል፣ ግን ከምቲ ኣብ ወፃኢ እንሪኦ ንሃለዋት ሃገር ኣብ ፀገም ዘእቱን ናይ ፀጥታን ናይ ምርግጋእን ፀገም ከምቲ ኣብ ካልኦት ዝርአ ብኡ ደረጃ ብከምኡ ደረጃ ኣይርአን እዩ ዝብል ንምባል ዝኣክል እምበር ኩሉ ነገራት ኣብ ጅብኡ ወይ ኣብ ኢዱ ዓሚኽዎ ዝኸይድ ዝነበረ ሰብ ክኸይድ እንከሎ ገለ ነገራት ኣይርአይን እዩ ማለት
ኣይኮነን ምስቲ ናይ ወፃኢ ኣወዳዲርካ ግን ኣብ ከምኡ ዘብፅሕ ኩነታት የሎን ስጋብ ከምኡ ኩነታት ክርአዩ ኢልካ እውን ዘሻቅለና ዓብ ኩነታት የሎን ዓብ ሽግራት የሎን ማለት እዩ ثانك يو ግርማይ ሽክራን ኦኬ ብዙሕ ኢሎም ሓፍ ኣቢሎም ነዊሕ ፀንሑ ኣለዉ وحجي نقر مقدهم ريتهم كتبوا تقوليهم تحطو تراي نيرو حساب حجي تجيزي دكتور نبيل أربعتي خلبل وي كندي حمش دعان ريتو تقولينو كاتروهم قبرو ترن مغرا سلسة نقرا مدحار انتاي قبرينا افتي سلسة ريو متقللتا حانت دقيق وصغلا بعلهم اوكي صدرينو دحري جمال وين زبل انتاش مخن قبرتي هو جمال دي مودات نيرو ولا اوكي ايوه ابو ناصر في سؤال محول من الواتساب نعطيهم فرصه لانه مسكناهم طويل اللي رافعين ايديهم والسؤال في النص حندخلها وانا عندي برضه سؤال استاذ عبد الرحمن طه كتبها تمام بس ندخلها في النص يعني خلينا نعطيه فرصة. معلش ما استاذنا ما تنسونا معاك علي شوم. استاذ علي شوم لانه ما رفعت يدك كويس ان شاء الله. كنت تعبان مريض ولا همك صحة وعافية طيب. وان شاء الله بعد استاذ جمال بعطيك فرصة انا. اوكي محجة سلسة قبرعينا بسلسة مسكونات كن تشجج مسبلت دحندي وداخم ما تقلل عصوق بورو لا على هاتكم اوكي تفضل استاذ مبراتو قبل تنسى جمال كان في الصفوي جمال اللي خان يركا جمال قدم وريقا يريلو سجن يركويو تحريم مبراتو ينيرو انون ابشات سحر مبراتهم قبل الكاينه هاك سعيد جمال اوكي ثانك يو مبراتو يعني تفضل مبراتو سمعنا تلغى دمصخا يسمع الميكروفون تخفيتال مبراتو سمعكم يلون مسلني ندعي والله مخنياتهم مايك كفيتوالو قلنا سمعنا يلا فيديو كفيتوالو حجي مايك عصان فتنالو نو كفوتي دلو مايك يتعصون نشرسو مبرات سمعونات لهم وي ترينت لهم بمايك تزارب اوكي دحن يزارب على صقم على مثلا سلازي صقمو زفتحنا بسعيد حلو في قلت بقولوا بجا استاذ جمال تفضل مبرات وصيهم اتو ولا خلاك زي دحن رجاهم ولا قصل استاذ جمال هابو طيب مساء الخير وصباح النور عليكم. مساء النور مسموع الله يخليك. أنا سعيد جدا أشوف صديقي وأستاذنا الكبير سعيد عبد الحي. وسعيد عبد الحي لمن لا يعرف هو واحد من كبار الصحفيين الأريتريين اللي يمتلكوا أكثر من 3 لغات وفي نفس الوقت رجل مترجم والمترجم طبعا لازم يكون دقيق في اللغة ودقيق في المفردة وحريص جدا يعني. أنا تعليقي باختصار شديد يعني لازلت أشك في إنه في حالة غياب سياس أفورقي سيكون هناك فراغ دستوري وفراغ أمني وفراغ دولة لأنه سياس أفورقي زيه وزي أي دكتاتور أنهى وذا باعتراف سعيد نفسه أنهى دور الدولة دور الحزب دور التنظيم دور كل شيء حتى دور يعني مجلس الوزراء دور الأفراد الوزراء يعني أنهاه تماما ومسك كل الخيوط في يده وده ليس في إريتريا فقط بل هو تكرار لما حدث يعني مثلا في الصومال حدث نفس الشيء والرجل الوحيد اللي كان قابض على كل شيء هو سياد بري وأول ما اتفكت الخيوط من يده الجميع تحارب وحصل فراغ دستوري وفراغ أمني وفراغ دولة وفراغ حزب. وهنا أيضا ممكن أن نشير لعدد من الأمثلة يعني في العراق نفسه كان الرئيس صدام حسين ألغى كل شيء
عندما انهارت الدولة وحصل الفراغ. الآن أيضا يمكن أن يحدث في إريتريا في أي لحظة، ودي هي الخطورة. أضيف إلى ذلك أن الرجال المحيطين بسياسة أفورقي وباعتراف سعيد هم غير قادرين، يا إما جهلة وعبارة عن عسكريين، يا إما ما عندهم قدرة لتحريك حتى فصيلة واحدة. الحزب أوريدي انتهى. فأنا أعتقد هذا المصير يعني يحتاج من الآن لمحاولة يعني للتعامل معه والإجابة على سؤال الفراغ السياسي اللي ممكن يحدث بغياب سياسة أفورقي. أيضا أنه في الحالات الزي دي دائما ما تتدخل قوة أخرى في الصراع الداخلي أو في الاقتتال سميه كما شئت. هذه القوة اللي بتخش ما بالضرورة إقليمية، هي ممكن تكون إقليمية ودولية. في نفس الوقت في شركات لبيع الأسلحة وللمخدرات وإلى آخره، حتى يعني شركات الاتصالات تحاول أن تخش في هذا الوضع الغير يعني الغير مرتب والغير منظم لكي تروج عن أوضاع، وبالتالي ممكن تخلق أوضاع جديدة في البلد. وبالتالي خطورة مثل هذه الأنظمة أو مثل هذه الرجال الرؤساء القابضين على كل شيء، خطورتهم هنا، خطورتهم في أنه ممكن يحصل في أي لحظة. التطمينات اللي بثاها الأستاذ سعيد أنا بالنسبة لي لسه تطمينات يعني غير مقنعة، لأنه بتعتمد أيضا على جزء من الموروث. هذا الجزء من الموروث الثقافي والاجتماعي والسلم الاجتماعي والتكاتف الشعبي يمكن التغلب عليه ويمكن الاتفاق عليه من قوة أكبر منه بكثير. وبالتالي هذا هو الإشكال. الإشكال الأهم أيضا أنه القوى المعارضة سواء كانت في الداخل أو الخارج هي ضعيفة جدا، ضعيفة جدا، بحيث لا تستطيع ملء أي فراغ، ملء أي قرية. يعني فراغ أي قرية ما تستطيع. وده ما لاحظناه خلال 30 سنة. يعني أكبر ائتلاف في المعارضة الإريترية ما قادر يعمل اجتماع عادي، دعك من مؤتمر أو دعك من اتفاق على شيء يعني. فدي هي المشكلة في إريتريا. جمال معسوق مرة أخرى أشكركم جزيل الشكر لهذه الفرصة، وأشكر الأستاذ الصديق سعيد عبد الحي. شكرا جزيلا أستاذ جمال. تفضل قرماي. طحن نسخانة تنكندي اوكي أنا حسر عبيلي أخبر بالخاموين يسمحن له بنوبكم. أنا بتاع محجوس يلوم مشيت عبي حونا تجادلاي غازيتنيا سعيد عبزي بمرآي غازيتنيا حونا سعيد غازيتنيان صحافن كمون ترجمن يوسلزي بزح كاب سلسة قانقوان العلي وسلسة قانقوان بسلسة قانقوان صبغ ملكة زلوه بدقيق كاترجمة أنت داخلين كل جزية بدقيق نتزبها النجار يسترجم جن أنا أبتي زوردو كم تزبلو إساس كل نجار أبلاش يوون كل نجار الداخل موصل زخونة كم تينسو زبلو مالت بتسفى ويون بصبغ تمنيت راح نسو كرئي زبل امنات يبل مخنياتو إساس ناي قوام بادونت ناي دولة بادونت ناي سلفي بادونت ناي ستا بادونت نزو كل بادونت هاتزي بتيرو يخيدو زلو سلزي كم توم كالوت سرعات وين توم قصص صنحو كم سرعات باريسيات وسرعات وي ناي صدام حسين مخاد لك زي بادونتات زي فقيرو موس لزي زنبرو اتيز ترأي كونتات كرئي كإلو كمو إن كم تزقصو توم بدحريو زلو وي توم حجي كم أبتقل عليه بوتاتاس زلو زخونه يخون كان قساقسو زخولو سبات أيكونون أب كمزي عينة كونتات توم تواسعتي نتي نزي مسقاتات كفترو زخولو راي ناوشت حيلتات يكونون زوباويانون أحقراون حيلتات وي أحقراويان تواسعتي كرأيو يخل يوم زي أتوم ربحهم نمكياد
ነቲ ረብሐኦም ከካይድዎ ነቲ ኣጀንዳታቶም ከካይድዎ ብዝኽእሉ ዝከኣል ኩነታት ክፈጥሩ ይኽእል እዮም። እቲ ሓው ስዒድ ዝሃቦ መተኣማመኒ ኣብቲ ዝተወርሰ ባህላዊ ውርሻታትናን ክብርታትናን ዝተመርኮሰ ክኸውን ይኽእል። ኣብዚ ግን ብዙሕ ትፅቢት ኣነ ኣይገብርን። እንታይ እቲ ተቃውሞ ድማ ዝኾነ ይኹን ባዶነት ክመልእ ዝኽእል ኣይኮነ ብጣዕሚ ዝተዳኸመ እትረፍዶ ጉባኤ ክገብርሲ ኣኼባታቱ ከካይድ ዘይክእል ስለ ዝኾነ ኣነ እቲ ክመፅእ ዝኽእል ካብቲ ኣብ ካልእ ዝተረኣየ ኣብ ካልእ ኣህጉራት ዝተረኣየ ድሕሪ ምኻድ ናይቶም ምልካውያን ስርዓታት ዝተረኣየ ካብኡ ዝተፈልየ ክርአ ዝተፈልየ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ዝብል ንባብን ርኢቶን እዩ ዘለኒ። تفضل أستاذ سعيد ولا كان أي سبك وسد رئيتو تاسل زخونه رئيتو زخونه مبراتو أتي لغة يتوسع أستاذ مبراتو يا مبراتو تسمعنا تلقى أوكي حجيت سمح الله أوكي الشيء هو وصي عليه مليشة مجمرة مسلانة نزي أوكي على مسلانة نزي زقرب لنا أقد أسخونات ناتي كلت حتى انقل يقعد درجات هريميو قدرنا قدرنا متكاسل دلي هذا خلط politician توماس بينز بحال the right of man بصحافه أب اسمه راح كله خدم بقى قدمي تعرف اسم نجستاتني دكتاتراتني قبل علي سقعت اجري تبالا شوي بقبوخن بخالق نقوله ككم عامو سقع أجري حدا صوري أيترقولنها حجزنا هنا كمان تقند دسقاكا إذي كان زحلفة قناهات نزخي دلون أبزنا وح أدمئو نزخي تخلي خيدو أيبلني قداس نزخ بخمين سعره تراي دعا أقوله خبرنا نسمان تلي كان عقود خون رايت حتى نصي مالتي بخمسة خابز الناقة قال أي تحطه دحري نسألت سياس أفوركي أبتزحمم له أب إسرائيل كي يتحكموا تاريخنا تاريخ ثورانا ناكلتي أقول حدا روحنا سيرت سنتني هتعينتني بالنيرو ما حدا ما راح كم زي خبلت أني حس بايدو مرح زاكسي أبال كمان دفيرو أبتات أناوت هاجر كحكم كما جيرو كينولو خالق نجر تزينبر إذا كمان نجزء رسو نفلطينا أبناك إنياو مستحز نبرن إذا دحري ما زرع دحرنس أنا ثاو بدفرت بكونفيدنس كحكم مخادون كابز دعب إنتاي مسرجال لنا كانوا تحجزوا خمسلو حاورت خمسلو يغني لي ثانك يو غني لنا ما يبغى أولا أشكر للضيف. أنا كنت قرأت لتوماس بين في فترة عندما كنت في البلد الحكام هم فاسدين للنهاية، فبالتالي لم أقول أنه أنا يعني لم أقول أنه لم يترك قنابل موقوتة يعني سوف نعاني منها، ولكن يعني كيف يمكننا التخلص من تركة تركة إسياس التي ممكن نعاني منها في كل مناحي حياتنا كإريتريين. دي واحدة. الشيء الثاني أنه تم علاجه في إسرائيل رغم أنه كان شعارنا في فترة الكفاح المسلح أننا ننادي ضد الإمبريالية والصهيونية، ضد الإمبريالية العالمية والصهيونية، ولكن هو ذهب يعني دون اكتراث بهذه الشعارات وهذه الأفكار التي كنا نتسلح بها للعلاج إلى إسرائيل. فلم يكن أنه له جهات خارجية تساعده. كيف تفتكر أنه يعني دون أي تردد ذهب للعلاج إلى إسرائيل إن لم يكونوا يعني كانوا يعاونونه في الفترة
في فترة ما قبل مرضه أو في أي فترة لا أدري، لم يذكر، ولكن قد يكون في فترة الكفاح المسلح المقصود بها. اوكي، تفضل استاذ سعيد. اوكي. هي انا ممكن للجزء المتعلق بانه السياسي لو مشى هيحصل فراغ وما هيحصل صدام كبير. وجهة نظري تنطلق من واقع معين، وانا عشان تفهموا الواقع ده هحكي لكم حدث قبل قدومي للخارج باسبوع في مكان موجود في أسمر يعني. وكان في حينا في حفل بتاع تخرج بتاع بنت واحد مقاتل، هو كل المعسكر يعني هناك في مهران في مكان بيقولون ده كولونيلات ولا كده. فأنا كنت عندي حاجات لازم أخلصها أسلمها وأسافر، ما مشيت، ما حضرت الحفلة. الصباح نادوني قال لي تيجي تشرب قهوة. فالصباح ألقى نسوان ومقاتلات وناس مدنيين. أنا بحكي القصة دي عشان تعرفوا الواقع كيف. بدري أنا كنت مشهور أنا اللي أتكلم لساني فالت وغيره بيعتبروني، لكن لما أنا الوقت ذاك فوجئت حتى تنوري قبل أسبوع أن الواقع قاعد يتغير. فكان أتذكر الوقت ده كان تقريبا قريب رأس السنة، المفروض يقول كلمة بمناسبة رأس السنة، وهو أجل الكلمة وبعدين جاء عمل إعلان في هنا قالوا حيلقي سياسي حيعمل مقابلة بمناسبة المؤجلة بتاعت رأس السنة. وتتصوروا واحد يقدر يتكلم بصوت عالي ينتقد سياسي، يقدر تتصور في داخل أسمع. هذا اللي حصل. واحدة جات سمعكم ده انت تمسح فاش انت تنزل لسه عايز حد حاجه زارب انت كده كده بس. تخيل يعني معناه شنو؟ اللسان يقول كده، وفي ناس جايين من الريف، في ناس ما يعرفوا، يعني ما في خوف معناه. فهمتني؟ لما واحد يقول كده معناه في فهم عام انه في عدم رضا. يعني اي واحد فاهم انه كلامه ده ما حيجيب له مشاكل، يعني انه قبله ما كان كده. انا غير اوريكم انه الناس يعني فاهمه بعض وعارفه انه الامور يعني مش زي ما السياسة عايز. يعني الناس بقت جريئه وبقت تعرف الامور ماشيه. فالشنو ده يوريك انه المسائل على الحدث ده وغيره وغيره وغيره، عارفه الناس تفكر كيف، واذا حصل حاجه هتفكر كيف. ده القراءه بتاعتي يعني الواقع. يعني يكون شنو الحكم بينات الزمن. هو ما في يعني ما حقدر اجيب شكل الفيديو افوته لسنه 2000 وكم كده لغايه ما يجي الحدث بتاع 20 سنه 2026 ولا 27. ما نقدر. حاجات الزمن بعد كم سنه يمكن لو ربنا مدانا في الاجال ونتلاقى نحكي عن بعد الاحداث دي. انا قلت كده انت قلت كده نقول كده، يمكن يكون سيناريو ثاني كمان. فدي ما اقدر، لكن اقول لك عن كان لم في واقع كده انا منطلق من الواقع لوحدي. ثاني علاج سياسي لاسرائيل بالصدفه. انا كنت من بدايه القصه هذه علاج اسرائيل كيف مشي، كيف انا تابعتها من الصفر يعني. كان ايام الاستفتاء، هو الكلام ده ايام الاستفتاء، وانتهى الاستفتاء وبطرس سلمون بطرس غالي امين عام الامم المتحده كان جاي يزور يعني يحضر اعلان الاستقلال. فجاء وذكر شريف وكان وزير الخارجيه، فجاء قابله وإسياس ما قابله. وهو بطرس بيعرف انه يعني الاريتريين بشكل عام الثوره فيها زعلانين مني لانهم كانوا دائما لجانب اثيوبيا. فاصر قال يا اخي لازم انا الراجل اقابله. انتوا قاعدين تخبوا مني. قال له لا الراجل مريض. لا قال لازم انت. نحن كنا في القبه مجموعه من الصحفيين، المؤتمر الصحفي انتهى، رافقنا فقال تودوني له. مشينا بيت السياسه كل يعني يقول لك بعرباتنا وموكب بتاع امين العام بطرس. مشى هناك لقاه في غيبوبه، كان في غيبوبه سياسي.
القصة وما فيها أساس مش هو ما عارف حتى لقى نفسه في إسرائيل. هي القصة بعدين ملس هو الطلب من إسرائيل ترسل الطيارة هذيك وأخذته وشت حالك وجاء. أساس ما يعني كان في قيلولة عنده ملاجئ بتاعت راس جاته عشان مش هنا. لكن عشان معلومة ثانية أديك، علاقة مع إسرائيل بدأت هي من الميدان، بدأت في بعد نادوا هم شافوا الوضع ماشي كيف، إنه الرسالة ماشية في، فرسلوا وفد من الكونغرس يهود، هم يهود جو دخلوا الميدان وعملوا طرحوا أسئلتهم وأنتم موقفكم، المهم أخذوا ضمانات ومشوا. عشان كده هو المباركة كانت تحت الاستغلال لأنه كانوا مطمئنين بها، فالعلاقة ما عندنا شغل سياسة، كان ما في فدي مش كل حكاية العلاج دي مش مشى بإرادته، ما عنده علم بها هو، لأنه كان راس عنده ملاريا في الراس بغيبوبة كان. وحتى ده الحدث معروف عن ناس شاهدته أعداد كبيرة. ملس هو اتصل بالإسرائيليين، ملس يعني أشرح عن مسألة، طبعا كان شهر عسل ما كان. معلومات جديدة وممتازة جدا، شكرا أستاذ سعيد. تفضل قرمح. دحري ناي إساس أجم مالت مخاد كمتي أب كل زرعنا يوسجم يركبيو كركب أيكلني زبل كاب حدا حد إيوه كاب حدا كاب زرع إخوان بابات إيه زبقس رسول أب حدا وان أب حنا حدش عمد مدرك سمعي تباهلو ده حتى سرزون يرون دقينا خا دمس حفاش تجلسوا وي براديو بتناي زينا معكنات تجلسوا كزارب يمستباهله حدا سبتسيو انتاي يخ الزارب زبل انتاي زبل له خوينو إلكا كزرب كله إذن جزارسو كم بزح أب وشتي ني إساس زي قبل ني إساس استايد زيرئي حي سبات كم زلو يو زرئيكا سلازي إذن كم زعمسلو بزح أب بايتا زرئيخو حقتات وين بابات علو كوينو جن عبز بزح زارب يبلنا عيناي ناي جزية قدايو أيناي سيناريو يو كنرئيو سلازي بزح ناي نباب قداين كاب تبقسلو حقتاتن تبقسلو نقبتاتن كفالالي يخيل نجزية زقدف قداي كاي خون نإسرائيل نحكمنا مخادو زي مسو بدليتو أبت وانتي حلواتو النافلت يزخدو كم زي كونه أبزي يعني أبت خبابي سلزنا بركو أبت وانتي بطرس قالي ني كاب ني إرتراني مبصح وإنتي نايناس إنت ون يوهانا نخبل أبز مسألو نابتو وانتي نايوس قداي منستر محمود شريفو سلزنا برا محمود شريفو تقبلوه أبزي بطرس قالي كمزي سخ بولو زي دلي كابوغن إثيوبيا يمس سلزنا برا كم أستايد سلز تردو دحريت غازيت أو وعلا أنا ونيرت بوتا ناي قدم كرخبو اللخو مسبلة كابتي بوتا تحت تعاحزنا ناب أساس كدنا أساس حميمو حلواتو زي فلت كوينو صنيحوه أتي نحكمنا مخات مقدارسو نفاريت وين بملسيا تواهيبا سلازي أتي نحكمنا مخات بناتو دليت مسنا حلواتو نابز بوتا زيك فوس وسودوني إلى يكون نفسون غزارسو أب نحكمنا أب إسرائيل يرخيبوها مهنياتو حلواتو نافلت يكون إسرائيل كيدو انتتي كاب وان برتاو قالسي ازماميا نايت زخيد زنبرت قالسي بمرآي امريكاويان اخات سديدوم نميدا كاباتوم توم تلاقون وذا يهوداويان امريكاويان يمنيروم سلازي تي كونتات بمرآيهم تي عوتاتن وي تي كمس زخل نجارات وين كم زي ترف مرآيهم أقدمهم نتي ناينا سنة كونتات كم وهو جيرمهم كقبول جيرمهم زخدو يو أنت تناي حكم الناجن
ناتو دليتن ناتو مرجعنا يكون. شكرا أستاذ قرماي. أوكي سلسة أداوي تاريخنا دلو مجرش عدلنا تسفاي هو إيه مالتي. أستاذ سيد نسخة دقيقاون أستاذ تادسة. أستاذ علي محمد صالح أمين وثسة. أيوة أستاذ علي محمد علي شوم أيوة بدحر تسفاي تغلي حدا لنا سأل بدحريو مودعتها يعني. أستاذ علي صح. نعم تفضل أستاذ سيد. كل التعب. مرحبا السلام عليكم لهم قاشنا شكرا كمون مجموعة الحوار. أنا أبتناي إساس سيناريو خملسة فايت كالي مهناتو بإساس انترا ولا توم جنات قتلوا أي خال دامبر كم ناي منقصو حرق تحتي متخيليو جن تيس أجمع دلنا تايو أديس كابتا موتاتا مقطعتاي أي كاب مؤسسة العسكرية هاليو نتيجمت كتاليو ويدماني برلمان يرنانتزهم ولا أسمبلي مركب كم زي قدم هاي كلاسيس غورنور همان ترانزيشنال مهونن يرو أبزي أجمع دلنا تايو أي كابتي وتادر دلو ويدما كابت تهزبون وعلو هم تجيب مريت بستاي بزح الصحاحات ريالها تمل سيد ماني ناي سوا عقلي زلو دا خوينو سو مبزحتو اب قنصي اب برت اب كومتاتي دامن ولا بدق خمان تداري هايو مبزحت انتن اوبوزيشن بارتيز نورا داون تراينا البنانا قدم حج مصم زلو بركتنا حمودكن بافنا يكونام بدون قلاينا بلو سلازي نزو كله اب قمزاتي خاص انت عينت بروبلم يتصبرنا الكي تحسب ثانك يو أستاذ سيد يعطيك العافية. لكن تي حتوتات الدقاقم يدلنا I put in a different way if I may say so. مهناتو تي ناي دهان سمعنا لنا سيدهم كساي قور قال ايتو سد تادسة الإركا وريركا الله ولا ب تادسة كل اني حطت يدلي بالنيل تادسة قالوا دي تادسة أنا كابي صراحة يفهم اللي ترى اللغة عندها كويس بزغنة حاولنا على قابزهم بزحات قرابو عدوراتهم زقر زحاشي كلت كامر بدأتها زلوا وسب زلب كابو إذا رغبك زعباري وش تأوه لا حق الله قال تسقم على كاتادسة أب مايكا تنكف على أنا سمعت لكم بجرس قال دمصلو ناي تنكف على بقلتها ميكروفون حجغه اوكي حجي تمام اوكي بزغونه انت عايز له زي حاونا زحاشي ولت كاميرا داتا انا ايرترا زلوو خوينو رخبيه بوغري كرمجي ابتي ميلا خلنا قند حطونا حطو بوليتيكا حطونا حطو هايمانات اورجان جهرنا اصنتون እቶም ዝነበሩ ካድሬታት ኣብቲ ህዝቢ ክተኣትዎ ብዙሕ ፈቲኖም ሰሪሖም ኣስሪሖም እዮም ሕጂ ግን ኣብ ኤርትራ የለን ዝሕቶ ሰብ ዒፍ ኢልዎ የለን ሕቶ ፖለቲካ የለ ሕቶ ሃይማኖት የለ ህዝቢ ብመንፅርቶም 10-20-34 ዝኾኑ ክሪሚናል ዘሎ ናብ ዕጠ ይኽኣቱ ሕጂ እታ ሕቶይ ባሻይ እውን ሓቲቱ ወላ መኒኻ ዶክተር እውን ሓቲትካ ነርካ ግን ኢንዲፈረንት ኣንግል እዚ ሕቶ እዚ ኣብ ደገ ኣሎ حتى هاي ما نطرح أنت زيد أو رجال أبديت قلنا أبتوم جلسات إرترا ما يكلت أو رجال بأس يكون إحنا ترى كنت سبينا زبلون قالوا ناي كم ترى يكون إحنا ترى كنت سبينا زبلون هاي ما تناي مسلمون قالوا بس هذا سعيد رجال بوقعي أو ويب سايتهم صحافه سب حلف زلمرو حلفة أنت تخليهم سلام كوبي كونوا يلوم تصحفوا قالوا أبدي جزنا يفرنا يدق بريتك أزار الله إذا أبدي أوشت يلا هجي نزي قاشان تأزحته زما أبدي جزر لنا جنزب لنا عندنا أب إرترا ناس أتوا مستبهله إذ جنزب حيز كل سب ناوشت إرترا أتي تزرلوا إمامنا يدق حيز أدخل دلوان هجي انتاي صلوا كله يختل بمنصرت اب يترازلو بوليتيكات ناي دغ بوليتيكا ناوشت مصاتوي زياده حتى قال ايتي حتىك
لكعيو سياسته تقاتلو سياسته راح يكون قتل سيستم زي اللي خمس بل كايو سيستم يخبوت كريمينالز كاي ام دلو إيرترامبر سيستم يلا جن أمقيار نا إسياس ورار نا يديق خميتريو خلاتو ودع علي فورتو دي مستوى كباب بادمه ويعني وتادرو من أورا غورني رمز بهالزربان يري بما تمنصر حجي أبتها وافتيا كمص زخل ካብ ደቡብ መጥቃዕቲ ኩሉ ይኽእል ዶ እዚኣው ምስ ኣንተ ዛመድካ ጽብቕቲ ቴንክ ዩ ታደሰ እስኪ ኡስታዝ አቡ ናስር ወፂ ግን ኣብዚ ብጽሑፍን ተጻሒፋ ዝነበረት ዘሰሊም ሕቶ ምስኣት ኣሳሲራ ትኸይድ እያ ገለገለ ይብሉ ሲቲ ዓብዪ ሓደጋ ክኸውን ዝኽእል ንመጻኢ ኤርትራ እቲ ብወፃኢ ጎስጓስ ዝግበረሉ ዘሎ ፀገማት እዩ እዚ ካብ ኮነ ኢሳያስን ስርዓቱን ሲ ካልእ ትረፍ ኣብዚ መድረክ ክጸንሕ ኣለዎ ዝብል ርእቶታት ከስምዑ ይርአ ነዚ እውን ብኸመይ ትሪኦ እያ ትብል ምስቲ ታደሰ ዝብሎ ዘሎ ካብ ብወፃኢ ክመፀና ዝኽእል ሽግራት ሕጂ በኤርትራውያን ገንዘብ ሒዞም ዝመፁ ጥራይ ዘይኮነ ብወፃኢ ካብ ደቡብ ድዩ ድመፅእ ወይ ካብ በዓል ኣሜሪካ ወይ ገለ ንሱ እውን ከስዕቦ ዝኽእል ሲ ብኸመይ ተንብቦ እያ ናይ ክልቲአን ገድታት ናይ ዓብዱልረሕማን ጠሃውን ከምኣት መሰለት እያ ونعاية كوموني ترجمات جرماين عخا عبد القدم الأخ تحدث يقول الأخ له إلمام كبير عن الواقع الأريتري ووجدته أنه قراءته قراءة صحيحة قضية الدين والأقاليم وإلى دون أو إلى قضايا دون الوطنية ليس لها وجود في الداخل حتى هذه عندما كنا في الساحة لم يكن لها وجود ولكن هذه موجودة في المهجر ويروج لها في المهجر من جهات مختلفة سواء كان بوسائل تعبير مختلفة لكن سؤالي هو ما تأثير لأنه الناس اللي موجودين في المهجر لهم الإمكانيات ولهم الأموال فعند إزالة النظام ممكن يعني أن يدخلوا إلى إريتريا فما تأثير هذه الناس الموجودين في المهجر وأفكارهم عند ذهاب إساياس أيضا هل تتوقع أن تتدخل أيادي خارجية أو مهددات تهدد السيادة الإريترية وبالذات من جهة الجنوب وناي سيدون كومريان إيران دا يقدمون سيد ناي سيد زخانة يكون برلمان اللو وين زي بالعربي باقي سلطان ناي محاز وتهدرات وين يلون سلازي بالعربي أستاذ بتقرنيا يزاري هذا فهمنا خيدنا كويس I think نيا بالكام بس أنا كنت ترجم عشان no دخاني it's okay you can jot it down please لا إمتى translate أوكي نوحي وجزيس لزخوني طبعا في ظل غياب البرلمان وفي ظل عدم وجود جهات عسكرية لها طموح أن تعبي الفراغ أيضا في ظل وجود حركات شبابية في الخارج تؤمن بالعنف هذه كل المسائل مجتمعة ألا ترى أنه هي تشكل هاجس أمني أو مهدد أمن للأمن القومي اوكي درجة خمتنا غدي منز حتى تازنا رأينا مجرش عدلون تسفايك بويا حدا فيتو على شوم كرسيع كامل على خلتس لزلو حق دفع حجن عدلها اوكي سوري علي رسول لهم اثنيناتو تقدروا تراينا راهو اوكي تفضل استاذنا سعيد اوكي في تأثير المهجر مع السقوط والنظام طبعا أول حاجة في أعداد كبيرة كمان مؤيدة للنظام حتدخل يعني برضه فالمسألة حتكون ما أعتقد يعني لأنه عندهم فلوس والناس هناك في الداخل
عشان عندهم حوجة ما معناها طوالي يلقوا. والناس اللي عندها مواقف ضد الاستغلال والمشين مع وياني ابداها مني انا اول ناس نحاربهم. دي حاجه بدون مجامله. شفت اي انسان يقف مع وياني ولا يدعو للتدخل بتاع قوه اجنبيه نحن ضده. مش لانه نحن مشاكل اريتريا دي احنا الاريتريين عندنا قدرات ما نحتاج لقوه اجنبيه. احمد حلبي زي بتاع العراق يجي دبابات بتاعت قوه اجنبيه ولا عشان يجي في السلطه. الناس اللي شفناهم كان بيتكلموا، لانه انا بالنسبه لي مثلا بالذات الوياني والسياس هم وجهين لعمله واحده. الوياني والسياس والعكس ذلك يمكن عندهم اجنده يمكن ندمر عندهم طموحات وعايزين يرجعونا لورا لغيره. السياس ممكن كفرد ممكن يروح، لكن ذلك ما حيروح. ما اخطر كمان لانه عندهم امتداد وقاعده شعبيه كبيره. السياس ما عنده قاعده، ما عنده حاجه. يمكن كفرد هو شكل علينا خطر، لكن ذلك كتنظيم كجهه كتجمع طموحاتهم في انه محصورين من هناك، فده شكله خطر حتى من ناحيه استراتيجيه. فانا بشوف انه من اثيوبيا اول حاجه اثيوبيا مش اثيوبيا اللي زمان، مش اثيوبيا المركزيه. اثيوبيا اليوم يعني زي ما يقول بالتالي مهننه في وقت له. لا مقسمه بين هناك الأروم مشاكل، وفي المركز هناك برضه في صراعات بين أمحرة وأبي أحمد، وهنا التجارب انتهوا كمان حتى كقوة ضعف الحرب دي انهكتهم. والشعب كمان مش واقف معهم لأنه دفعوا قريب نص مليون ولا كم شهيد دفعوا، وأولادهم يعني ما حينخرطوا فيه. فيجي من اثيوبيا، انا التهديد من اثيوبيا ما اتوقع. وعسكريا ما اتوقع ما في خوف من الجهات من الجنوب يعني بشكل عام. ده فيما يتعلق باثيوبيا. لكن تاثير المهجر مع سقوط النظام دي كمان كنت هرجتها. وبرقيد حمدو ده جناح وياني، هو ما عندهم برقيد حمدو. يعني لو هل المساله مكشوفه عن الناس منهم ده شنو ده قاعد هنا في هولندا ده ومين كلهم معروفين الناس اللي بيحركون. القيادات بتاعتهم بتاعت ويانا هي. العنف اصلا مش ما حل. هو اصلا العنف لو كان مكان عملوها هناك. فما انا ما شايف انه اصلا حتى انا ايماني التغيير احسن من الداخل. مش ما معقول زي البرقيد الحمد يمشي اريتريا عشان يغير الواقع. ما حيغيروا. التغيير احسن من داخل اريتريا. دي قناعتي انا. وهي حاجات زي ما قلت هي مسائل تنبؤيه. هي ما عندك تقدر يعني انا ما اقدر اقنعكم ولا الثانيين الناس اللي عندهم راي يقدر، ولا انا اقدر ولا هم يقدروا يقنعوني، لانه انا قراءتي منطلقه من واقع معين. وبعض الناس الثانيين بيقولوا راي مخالف لرايي، عندهم برضه واقع معين هم بيطلبوا منه. انا قاعد اكرر نفس الكلام لانه انا متمسك، لانه ما لقيت حاجه تغير قناعاتي في المنطلقات بتاعتي. المنطلقات هي انا الواقع بعرفه، عارف ان الناس هناك يعني في شبه انسجام بيناتهم، ما في خوف من بعضهم، في ثقه، اي واحد فهم الثاني يفكر كيف. فبالتالي اذا حصلت حاجه انا اتوقع الناس يعني زي ما يقولوا هن ممكن يقولوا ممكن يحصل حياه ربكه بسيطه تحصل يعني يومين ثلاثه اسبوع 10، لكن الامور حتمشي في النهايه نحو حل توافق. حيكون ما حتصل لصدام زي ما يحصل في الدول الثانيه. ده من وجهه نظرك انا. استلوا وፃኢን ውሽጢ ኤርትራ ብመጀመርያ ምስ ወፃኢ ሓይልታት ተሓባቢሩ ኣብ ጉዳይ ኤርትራ ክኣቱ ወይ ፈፂምና ካብቲ ክንቃወሞ ዘለና እዩ። ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት ቅቡል ኣይኮነን። ግን ከዓ ካብ ወፃኢ ዝመፁ እውን ጥራይ እቶም ነቲ ናይ ኢሳያስ መስመርን ነቲ እሱ ዘብሎ ዝኸዶ ዝነበረን ወይ እቶም ዝፃረርዎ ጥራሕ ዘይኮኑን ከላይ እቶም ንኢሳያስ ዝድግፉ ዝነበሩ እውን ክመፁ ይኽእሉ እዮም። ስለዚ ግን ከዓ ክንሪኦ ዘለና ኣነ ወያንን ኢሳያስን ክልተ ገፅ ናይ ሓደ ቅርሺ እዮም ክንብል ንኽእል። ካብኡ ንናብኡ ግን ኢሳያስ ብድሕሪኡ ዝሰርዖ
ንኩሉ ዳኺምዎ ስለ ዝኾነ ከምቲ ዝበልና ብድሕሪኡ ዝሰርዖ ሓይሊ የብሉን ብዙሕ ዝፍራሕ ኣይኮነን እንተ እቲ ናይ ወያነ ግን ብድሕሪኡ ብዙሕ ሓይሊ ኣለዎ እንተኾነ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ኣብቲ ዝካየደ ኣብዚ ቀረባ እዋን ዝተካየደ ውግኣት ብዙሕ ኣብ ልዕሊ ህዝቦም ብዙሕ ጌጋታት ስለ ዝተፈፀመ ብሰንኪ ዝተኸተልዎ ኣገባብ ግን ብዙሕ ስለ ዘጥፍኡ ብዙሕ ድሕሪኦም ዝስዕቦም እውን ኣሎ ክትብል ኣይትኽእልን ስለዚ እቲ ካብ ኢትዮጵያ ክመፅእ ዝኽእል ስግኣት ብዙሕ ኣይርእን ብርጌድ ንሓመዱ ድዩ ካልእ ምንቅስቃሳትን ብምንቅስቃስ እውን እዚ እውን እቶም መራሕቱ ክንሪኦም ከለና ወይ እቶም ዘቀሳቅስዎ ምስ ወያነ ምትእስሳር ዝነበሮም ዘለውን እዮም ካብ ውሽጢ ካብ ደገ ዝወፅእ ለውጢ የሎን እቲ ዝኾነ ይኹን ምንቅስቃስ ይሃሉ እቲ ለውጢ ካብ ውሽጢ እዩ ክመፅእ ብናይ ወፃኢ ምንቅስቃስ ኣይኮነን ልክዕ እዩ እቲ ኣብ ውሽጢ ዘሎ ንገለ እዋን ሳልስቲ ወይ ንሰሙን ዝኣክል ገለ ሓጎፅጎፃት ክርአ ይኽእል ይኸውን ካብኡ ግን ተራዳዲኡ ተሰማሚዑን ነቲ ጉዳይ ክፈትሕ ዝኽእል ኩነታት እዩ ክፍጠር ዝኽእል ከምኡ ክገብር ዝኽእል ሓይሊ እዩ ከዓ ክርአ ዝኽእል شكرا استاذ قرماي استاذ تصفاي تقله اوكي على هنا سمع له سمع الله كستايل صقم سلازلوي قرم مجمريا سلام نقولهم بس سوري كفتا بقيقا عطسيا له تصفاي يا سوري نو صقم يا نحن إلكا خورو قبل سيتي نو صقم يا كاي بولو صقم ما يكون نحن امين زي تكنيكي ولا ابزكتاو بدغوني كبر حاو سيد الحي بتاع صبو تي اقاربها نقول ነገር انا انتي كبل دلي ህዝባው ግንባር ከም ህዝባው ግንባር ሓያልን ጽኑዕን ቃልሲ ኣካይዱ ተመሪሕነትካ ሓያልን ኩሉ ነገር ነይሩ ሕጂ ግን ኢሳያስ ዝመራሕኡ ኢሳያስ ንዓይ ከም ተስፋይ ተኽለ ኣባል ህዝባዊ ግንባር ከም ምንባር ኣጽናትን ኣዕናውን እምበር ኢሳያስ ዲክታተር ኣይኮነን ሕጂ ግን ላዕሎት መራሕቲ ነበርን ካድራት ነበርን ኢሳያስ እንታይነቱ እንዳፈለጡ ክሳብ ሕጂ ከምቲ ብጽንዓት ብትብዓት ኣብ ህዝባዊ ግንባር ተኻይደ ቃልሲ ክቃልሱ ይትርእን በንጻሩ ሓንሳብ ሃገራዊ እዩ ሓንሳብ ደሓን እዩ ናይ ጎራውትን ናይ ካልኡን ፀገም እንዳበሉ ሃገር ኣብዚ ህዝቢ ኤርትራ ርእይዎ ዘይፈልጥ ዕንወትን ክሳራን በፂሑ ኣሎ ኣብ ዜሮ ሃይማኖቱ በል ባህሉ በል ኩሉ እንትንኡ ኣባይቲ ከይተረፈ ገዛ ከይተረፈ ሕብረተሰብ ጥራሕ ዘይኮነስ ማለት ሰብቲ የለን ማለት እዩ ነዚ ብሓባር ኮይኖም ክቃለሱ ዘይከኣሉ ስለምንታይ ሓንቲ ጉጅለ 15 እንታይ ጌጋ እንታይኦም ተጋግዮም ትብል ምክንያቱ ብድሕሪኦም በዓል ዓብደላ ጃብር እዚ ናይ ስርሒት ፎርቶ ዝፍለጥ ብርሃነ ብርሄ ከም ማእከላይ ሽማግለ ፀዋዒት ብጉጅለ 15 ቀሪቦ ነይሩ እዚኦም ዘይመሳተፊኦም ጉጅለ 15 እንታይ እዩ ጉድለት ነይርዎም ፀዋዒቶም ንጹርን ግሉጹን ነይሩ መጀመርያን ልዕሊ ሁሉን ንኣባላት ናይ ህግደት ድሕሪኡን ህዝቢ ሰራዊት ከዓ ሃገር ከድሕን እምበር ኣብ መንጎ ከይኣቱ ዝብል ሕቶ ኣቅሪቦም ነይሮም ነዚ ሕቶ እዚ ግን በዓል ዓብደላ ጃብር ዘለዎም ከም ድሕሪኦም ማለት እዩ በዓል ሙስጠፋ ኑር ሕሴን በንጻሩ ብዙሕ ተዛሪቦም ከባቢ ላዕሊ ስኻ ትፈልጦም ኣብኡ ስለ ዝነበርካ ማለት እዩ ንኣብዚ ክሳተፉ ዘይከኣሉ እሳቶም ድሓር ግን ሕቶ ዝሕቶ ዝኽእል እዚ እንታይ ፀገም እንታይ ጉድለት ነይርዎም ትብል እዚ ክብል ደልየ እቲ ካልእ ሕቶታተይ ቅድመይ ብዙሓት መልሶሞ እዮም ምክንያቱ ህዝቢ ኤርትራሲ ፀገም የብሉን ሓድነት ዘሎ ኢሳያስ ግን ሸርሽርዎ ጥራሕ ዘይኮነስ በቲንዎ እዩ ነፀብራእናቱ ውድባትና እዘን ናይ ደገ ዘለዋ ኤርትራ ከኣትዋ እዚአን ከዓ ክሳብ ሕጂ እኳ ሓድነት ዘይገበራ ኤርትራ ኣትየን ከዓ ሓድነት ገይረን ህዝቢ ከም ኣክል ሃባን ከም ዘይከኣልካ ንፁርን ርድኡን እሞ ኣብዚ እንታይ ርእቶ ትብል ይቐኒየለይ ዝወዲ ኣለኹ ቴንኪዩ ተስፋ ይቐኒየልና ኡስታዝ ዓሊ ሹም ዓሊ ኡስታዝ ዓሊ ኡስታዝ ዓሊ ሹም
أستاذ علي الو أهلا سامع. تفضل السلام أستاذ. عليكم، مساء عليكم الخير. هلا. اول اشكركم اتاحت لي هذه الفرصه، وكمان يعني لاول مره ما اعرف كيف قدرتوا توصلوا للاستاذ سعيد وكيف فتحتوا هذا الستار. فعلا الناس انتم ما سهلين يعني. الاستاذ سعيد لاول مره يظهر في الشاشه، وزي ما ذكر راجل ما بسيط، راجل مناضل وتبوى مواقع كثيرة في الدولة هناك، وراجل عنده إمكانيات وقدرات يعني. وبالإضافة إلى اللغات اللي يمتلكها، ومشهود له ترجم كتاب المسجد للعربي عين الفلالي. مسموع كلام مسموع؟ مسموع كمل أستاذ. أيوه. فعلا أنا أستاذ سعيد ظهوره اليوم في هذه الشاشة مؤشر، هو يبدو الأمور قربت يعني. وفعلا راجل عاش النظام ويعرف خلفيته يعني. السؤال الذي يطرح نفسه فعلا، السياسة هو الأول والآخر يعني. ما في دستور، ما في قانون، ما في مؤسسات، دي كلنا نعرفها يعني. ولذا طبعا بعد غياب السياسة صحيح هيحصل هزة، لكن ما بهذه الخطورة يعني. لأنه حتى الناس العساكر الموجودين في السلطة كل واحد الثاني خايف من الثاني يعني. وضمن السياسة يخلي عدم التنسيق بين القيادات العسكرية يعني. ولذا غيابه ما في ظل غيابه ما حيكون في خطر هناك يعني. بس الشيء المخيف الناس اللي في الداخل فعلا وطنيين وإريتريين وعندهم يعني حبهم لوطنهم، لكن إمكانياتهم وقدراتهم قد تكون محدودة. إذن السؤال هو عندنا يعني. نحن في الخارج ما هو دورنا؟ وماذا منتظرين؟ لماذا لا نتفق في إطار برنامج حددنا ونخش كلنا عشان نساهم في بناء إريتريا المستقبل يعني. وزي ما ذكر أستاذ سعيد، بالنسبة أنا كنت في إريتريا لما مرد إسياس ذهابه لإسرائيل، فعلا هو كان مش قرار من عنده يعني. الشيء اللي عرفته، وهذا الدور يشكر فيه السيد محمود شريفه وزير خارجية كان، وكان بالنيابة يعني، هو اتخذ هذا القرار يعني. لأنه لقى معلومات أن الإسرائيليين في علاج مرض الملاريا وكده يعني ناس متفوقين يعني. دي يعني معلومة هي. والمهم يعني مطلوب مننا، وأنتم مشكورين دوركم أنه يوميا تقوم بهذا الدور، توعية الناس وإعطاء فرصة لكل واحد أن يعبر عن مشاعره. دي فعلا عمل مقدر، وشكرا. كان بودي يعني الكثير، لكن مقدر الوقت والزمن، وشكرا وجزاكم الله خير. شكرا جزيلا أستاذ علي شوم، يعطيك العافية. قرماي ترجموني اسكي السيد افتزا حتت كايو قلي زي تملس الكان هو ناوي عمل شكرا بارك الله فيك. أتينا برجدنا حمل دمتا هو تي سواء جماعة بلودلو culture of violence, culture of militarism كل شيء تقاسي أما تاي خونا الله مالتي أمبر. I was not saying whether who's supplying them many دمولهم دلو مالتي هنقول جن اتي culture دفترزلو اتيوم أبدأوا تأمزهم زغولوس أوش زلوا منا أسيكن تاخو قبري أم دحري فرصان لحيتو واهبوهم كبدي. شكرا. شكرا. ثانك يو. توضيح ترى تزاريبو. اوكي تفضل الاستاذ قرماي ترجمون. اوكي طبعا الاخ تصفاي سؤاله او الشيء اللي كان طرحه كان الجبهه الشعبيه خانت لدار مرير وكبير واسباب، ولكن إساياس إذا أخذناه كإساياس هو شخص هدام بالنسبة
وبالنسبة إلى القيادات التي كانت معه بدلا عن مقاومته في هذا الوقت أيضا في بعض الأحيان تسمع أنه يبرروا لأفعاله وهذه موجودة. أما يعني بالنسبة في الفترة اللي مدت ماذا كانت إخطاءات مجموعة ال15؟ لأنه هم طرحوا مطالب محقوقة ومشروعة، لكن في ذلك الوقت أيضا وجدوا مقاومة من قبل ناس مثل عبد الله ونور حسين، ولكن هذه العناصر أيضا بعد ذلك قاموا بحركة مقاومة. فما هي الإخطاءات التي الأسئلة التي طرحتها مجموعة ال15 التي لم يقتنعوا بها وقاوموها، وما هي الأسباب التي بعد ذلك دفعتهم لنفس المقاومة اللي قاموا بها ال15 أيضا هم قاموا بمقاومة؟ هل تغير شيء؟ هذه بالنسبة سؤال للأخ تسفاي. وبالنسبة لعلي محمد صالح شوم بمجمرتا نزي قزازية مسجنو كميجركم لومي ناب سعيد عبد الحي كت بصحوخي لكم سعيد عبي تقال ساي بزو حلاف النتاب تفعل لي صفحتات زسرحنا تسرعات تبوغيرو كابتوم زفلطوئيو نعوم ممساوكم نسوين لومي أبزي بغالة عبزي مدرخ مسيو كالزرارب مرآين قزارسو تكونتات نايلوئي ويكونتات ناي سقمنا إرتراء بمقنطاطو ويمدأو كينو يسمعني بوغناي وين أنا زبلو نجار انتدهلي أب بكراتنا إساس مالت أم خدنا إساس بزح زفره كونتات أير أني زبل إمنتي زلنا قال حقوس قصات كل يخون كتاب حقوس قص زحلف أيكونن نحنا زوم أو وسائل زلنا عنا نحنا سجم كنا زلنا نسخة عبز تحت باسم بس إحنا كنسامة معا كنسرحن زي ما قالنا أيو أنت بزعباتي حمامنا إساس وين كنتي سعيد زتقصو أبزي عبي بعبخ مسجن زجبو أو محمود شريف أيو نسخة أيو نزو الثانية زي بتبعت زو صدون زو أبتي ناتو ناي حكمنا لعلم تحت المبال وين عبي قد زنبرو نسيو بزخونة أنا نزت قبر وزن لهم نزجزا بزح يمسكنو بزح زين عبيس راح يكون تصرح وزن لهم بزح قبل زخيل كقمت زخيل نت بتاعت نيرون جن جزء أبجن متمتاو أبزي زرباي كود. تفضل أستاذ سعيد. نتن قريبا زلوا حطوتات من شرشاون مدمدمتا زغون قال كتبنا نعقائد ما شرش عندك. تفضل. حتى ناي تسفايت راح هذا ناي علي حبريتان حسب رؤيتون يعني را قلنك أستاذ علي مسارحتي كل جزء أوفيسي تأثيره خلوه تاب أوفيسي مثل هدي زيك أستاذ علي مشتاقين كثير يا أخي لنا الحمد لله سمعنا صوتك وشكرا على الإطراء الجميل اللي قلت عني يعني ده من فضلك أنت. أرجي أوكي بتجيني حتى تحاول القرماء لا منه قبل تسفاي ايوه كان بيقول انه يعني المقاتلين هو مقاتل تقريبا قال ليه يعني ما يشتغلوا مع بعض ويحاولوا ما اعرف هل هو يقصد المقاتلين الموجودين في الخارج او في الداخل. لا في الداخل هو المقاتلين اصلا بيقول هو ان المقاتلين الذي نادلوا في الساحه مع إسياس في الداخل لا نجدهم اليوم يعني بيقاوموا بشكل إلى درجة ما، بل بالعكس إنه نراهم يبرروا بعد يعني يوجدوا لهم مبرر لم يكن في السابق كذا أو كلام من هذا القبيل. الشيء السؤال الثاني كان إنه
لماذا لم مجموعة 15 لا دقيق ناس عبد الله جابر ونور حسين ومقاومتهم ثم بعدهم ايضا هم بدأوا يقاوموا؟ ماذا جد بين مقاومة المقاوم وانتقال إلى المقاوم؟ ايوه الجزء الاول من السؤال، المقاتلين ما يعملوا، هو اول حاجه مقاتل ويعرف الواقع كويس. فالناس اللي يقول عليهم ديل انا ما اعرف، يمكن في ناس كثير يكون من الحزب هو كان ولا عنده مصلحه مع النظام ديل، في عناصر ما انكر انه يكونوا موجودين، لكن الغالبيه مش هنا. انا عندي احتكاك مع مختلف الناس، وكنت اسال وفي ناس كمان يشكوا فوقي، كانوا يقولوا هذا الراجل داير يخلينا نتكلم ويصير يعني الناس تخاف يعني. لكن شنو بشكل عام انا اقول ما انا قبل اشرت انه ما في امكانيه للعمل من الداخل يعني بشكل منظم، لانه النظام انا حتى لما كنت معتقل قالوا لي تطلع بسرعه ليه؟ ما انا حكيت لكم السبب، لانه اذا انت مش عشان تكلمت بالجنود يعني لكن لو انت تتحرك وتنظم الناس وتأطر وتعمل تعبئه تشكل خطوره. اما اذا تكلمت ممكن يدوك التأدية حقتي الى شهر شهرين ثلاثه اربعه، تاخذ تعمل ادب تمشي. فهناك الوضع الناس يعني ما تقدر، لانه عمل منظم في الداخل، هم ليل نهار شغالين عشان يكتشفوا الحاجات زي ده. عمل انت اليوم مشيت القهوه مع منو، بكره لو مشيت مع يوم ثاني تم حسب كل زي ما استلوا يحطوك تحت المراقبه، ممكن يعتقلوك حتى لمجرد الشغل. ففي ذاك وضع ثاني. انا يمكن بتاع ناس مصطفى نور حسين ومجموعه الدي 15 انا دي كنت لصيق فيه. يعني مثلا اديكم الاجتماع اللي حصل فيه اللجنه المركزيه، اخر اجتماع اللجنه المركزيه للجبهه الشعبيه واللي حصل فيه الانشقاق، انا كنت حاضر فيه بصفتنا مسؤولين اعلام. يعني نحن وعلى عبده وواحد تشفايش مسؤول الاذاعه، انا مسؤول الصحافه، كنا حاضرين الاجتماع هذا وهو حصل فيه المواجهه. والسياسي ما كان مستعد في هذا الاجتماع، ولا كان متوقع انه الناس تهاجمه، وكان متوقع انه يقبل تقريره، ففوجئ هو فوجئ. وكان يعني ما فيش، عشان ما نقدر نقول اسمه ده توجه له اسئله بكل الناس. يعني كانوا مثلا برهان برهس درع به هنا هاجموه خلوه في الزاويه. وانا لاول مره اشوف السياسي محشور، وكان وش يعني زي الفأر زي ما يقولوا دخل في مويه. لكن هو دي طبيعته، هو اما يستكين بعدين لما يشوف الامور ينتظر يفوت العاصفه بعدين يرفع راسه. ففي الاجتماع هذا كل القرارات اللي طلبوها هو قبلها، كل ما طلبوه انه بعد كده لازم اللجنه المركزيه تجتمع في وقتها. ممكن تقروا صحيفه اريتريا الحديثه بالتقنيه والعربي تاريخ 2 سبتمبر 2000، كل الحاجات اللي طلبوها هو وافق عليها، وطلعت قرارات اللجنه، انه اجتماعات بتاع اللجنه المركزيه كل 6 شهور، وانه يعقد انتخابات ويطلع قانون احزاب وتكون لجنه بتاعت الانتخابات، كل الحاجات اللي عايزينها قبلها وصدرت قرارات. هو كان عايز يكسب الوقت واضح يعني، او اتضح بعدين. والوقت ده كان مارس، كان اقصد سبتمبر، كان سبتمبر 2000. الاجتماع الثاني بموجب القرار بتاع اللجنه المركزيه في الاجتماع ده كان المفروض شهر 3 يكون اجتماع على اللجنه المركزيه. وهنا تبدا المشكله، هم يتحركوا وهو ابى يعقد الاجتماع، بدوا يجمعوا توقعات انه لازم تعمل اجتماع. هو كان يتجهز الوقت ذاك، بعد 6 شهور يتجهز. فانت سمعت يمكن التقاقيل لاخوه وغيش والكلام اللي سمعته قالك ما كانوا منظمين الجماعه الثاني. واصلا من بدري السياسه، لانه كان زي ما قلت لكم يزرع الفتن بيناتهم ويخليهم، ما كان في بعضهم ذاته في الشرع. هي تبدا المشكله، حتى شريفه ما كان مع الجي 15 اصلا، شريفه كان محسب على سياس كان تعرف.
لأنه في الاجتماع هو كان يتكلم ينتقد الجماعة دول كان في الاجتماع حكيت لكم. بعدين هو الشريف لما عملوه سياسة ورشحوا يكون رئيس لجنة قانون الأحزاب. ففي مشكلة ما أعرف ما حتقول لكم في القصة دي، من موضوع ثاني. ناس عبد الله وغيرهم ومين ديل هم ديل قد تكون عندهم طموحات شخصية. أنا أقول لأنه مثلا مصطفى واحد كان سواق، يعني شاف إن دي فرصة القيادات التاريخية تروح وهو يلقى فرصته يطلع. يمكن تكون طموحات شخصية، يمكن كمان قناعات كمان حقيقية هي، لكن هم طلعوا فيها بعد ما ناوي السياسة كان محتاج الدعم زي ده. بعدين لما جات في نفسهم هم هذه المشكلة بقت في، لكن الناس يعني ما مش المسألة تغيير، لأنه بشر هم في النهاية. ممكن تكون أنانية منهم. المفروض الناس قبل كل الناس حكينا عن إنه يعني تسمعوا بالقصة بتاعت الثور الأبيض والأسود والأحمر. دي الأسد ياكل فيهم واحد يقول له هذا الثور الأبيض ده بيجي كشاف الأحمر، يقول له آكله وقد آكل. في النهاية من جاء فينا قال له قال أنا قتلت أكل الثور الأبيض. قال قصة مشهورة. أنت إذا ما دافعت في الوقت المناسب عندك تجيك في روحك. هذا المثل معروف يعني. بعدين بقت عليهم القصة بتاعت إنه أنا أكلت يوم أكل الثور الأبيض نفس المكان. فلو كانوا هم كانوا يوقفوا الوقت ذاك مع الجماعة ما كان الأمور تصل للشكل ده. السياسة ذكاؤه هنا هو يلعب تكتيكات، يعني يقسم الناس ويخليك في صفوف متباعدة. في النهاية يستفرد بيده ويستفرد بيده ويستفرد بيده، وهو يكون في النهاية يعني ينتصر في الأخير. فما شايف إنه اسمه هذا بتاع عبد الله موقف حاول يصححوه يمكن، لكن بعد فوات الأوان ودفعوا الثمن للأسف. دفعوا الثمن. تفضل أستاذ الماي على أساس قال لي كم تزيد له زي بلو أنا كم ناي زينا حلافي وانتي زي كنتات زي كفتر كله نيرأيه. وأنا وين بوجني أبجل وانات كزارب كله جل سبات زي كزاربنا اللي تزارب زبلو ونيرهم تمترطارات على كل جزء كالتفة كم موسعتي كب سرت موسعين جزار سو أبجل سبات نعتهم ملكت تقبلوا كيلهم. جن أتي نجر كم تزبلكوهم أنا يزارب ترى يزارب نيره زمرحو ويزقبرو منقصاصات جن أي نبرن سلازن إساس كات زرقو كل جزء تنقصاص أنت داخلين كا خمر تزارب تداخلين كا بزح سجم يكونن نعوه. كالوت وين توم سبات وين توم تجادلتي خمتي كجبرو زلوا زي جبرو زبحال بزح سجم يذلوا سيناي سلا سجم على بحبير كام خاد انت دا تراعيو قبل عليها بزحنا حتوم لكت يخون موك بكتتال يقبر الكا أبتي ترخ ب ذاك مع عصرت أنا عصرت حمشتي من قصص أنا كم ناي زينة على في نايتي صحف زينة أبت أخيبا تساتي فينيرين مجمرتا كل حتوتات زقربوه زي تصبيه سلا زخونه بطعم خاب بخمس ملك يمصون بخمس ملك يدبر يلو سلا زي قمة إساس كل جزء كم لمادو خمسة خبان فون كله أبن جواز عتوت ما يخون نكله خا تقبلوه كم زجيرو جن دحاريو تنفاس مسرخبة زد اللي مسرحين وكل مسفلا اليوم ناتو حيلتات أكيبو نعتاتهم مسجمعهم إيو زي سرحاتو زي جن مسلسي تقبلوا إيلو مالت ناي سلفتات حقك وس ناي سلفتات وما أخيبا أبوانو قبر تباهلو بدحر زوين أب
دار انه نروح زوال جزيه وسيدو اول سلست حيت خالي اخيبا خبر نيرو ابزقن زاخلو بتاتينوم سلازنبره اوشتوم نفسه بزقبا وديبو سلازنبره اي مالت نتا اخيبا كصوع اي كم كصوع اي تراين كوادعا اب نعتاتهم متنقاقن اب كم زامسلياتو ابز كنفلط كفلط زلو ነገር አሎ ሸሪፎን ገዛ እርሱ ኣብቲ ናይ መጀመርታ ግዜ ኣባል ናይቲ ናይ መበል 10 ወይ ኣብቲ ጉጅለ 15 ኣይኮነን ከም ምስ ፕሬሲደንት ደው ኢሉ ዘሎ እዩ ዝቁፀር ነይሩ ኣብ ሕጊ ምቋም ሰልፍታት እውን ተመዚዙ ንዕኡ ከካይድ ዳሕራይ ግን እቲ ዝተራእየ ኢሳያስ ንሶም ነፍሶም ኣይወደቡን ንሱ ዝግባእ ነፍሱ ወዲቡ እቲ ክወስዶ ዝኽእል ስጉብታት ከዓ ወሲድዎ ኣብ ልዕሊኦም ኩሉ ግዜ ስጋብ ዝደልዎ ይሕንክስ ምስ ደለዎ ከዓ ስጉምቲ ይወስድ እዚ ክንቅሓሉ ኣይተኻእለን በዓል ዓብደላ ጃብር ወይ በዓል ኑር ሕሴን ንምንታይ ዝምርገፅ እዚ ወሲዶም ቅድም ተቃዊሞም ድሓር ከዓ ነቲ ዝቃወምዎ ዝነበሩ እንደገና እውን ከም ተቃወምቲ ኮይኖም ኣልዒሎሞ ዝብል ስእል ሓደ ውልቃዊ ክኸውን ይኽእል ኣብቲ መጀመርታ ዝገብሮ ምክንያቱ እቶም ቀዳሞት ላዕለዎት መራሕቲ ካብ ቦታ እንተዳልጊሶም ንሳቶም ኣብቲ ቦታ ናይቶም መራሕቲ ምምፃእ እዚ ናይ ውልቂ ረብሓ ጠሚቶም ክኸውን ወይ እውን ዕግበት ነይርዎም ክኸውን ነቲ ዝብልዎ ዝነበሩ እንተኾነ ግን ከምቲ ዝበሃል ሰለስተ ብዕራይ ነይሮምሲ እቲ ፀሊም ብዕራይ ምስ ተበልዐ ኣነ እኮ እቲ ፃዕዳ ብዕራይ ምስ ተበልዐ ተበሊዐ ዝበለ ልክዕ ነዚ ዝመስል ታሪክ እዩ ኣጋጢሞም ንሳቶም ምስ ተበልዑ እዮም ንሳቶም ገዛእ ርእሶም ተበሊዖም ስለዚ ንሱ እቲ ዝክተሎ ቅድም እንተደኣ ብሓደ ኮይንካ መፂካዮ ይፈርህ ኢዱ ከም ዝሃበ ይመስል ኩሉ ንትብሎ ይቕበሎ ድሓር ግን ምስ መቃቐለካ እቲ ዝወስዶ ስጉምቲ ይወስድ እዚ ከዓ ኢና ርኢና ኣነ እዚ እቲ ዝርአኹ اوكي استاذ جمال كان قال لك ما علقت في المداخله اللي سواها اذا تتذكر ايش كانت اللي هي تقريبا عن استاذ جمال لو تتذكروا بعد شيء يعني استاذ جمال طرح اعتقد انا لا ارى يعني انا لست متفائل بنفس المستوى اللي انت طرحتها لانه الوضع اللي خلقه إساس حتى الاستبداد الاخر سواء كان في العراق ولا في الصومال هم نفس الشيء اللي اوجدوه اللي هو انه التعدي على الدستور تعدي على الحزب تعدي على الدولة فبالتالي يعني عندما ذهبوا ظهرت كل المشاكل هذه اعتقد انا اللي مثلتها ولكن اذا كان موجود استاذ جمال ممكن يضيف الاشياء اللي اوكي لا لانه كان كتب وقتها قال ما علق في لا حاجة بسيطة إنه دائما الأنظمة زي دي أنظمة الرجل الواحد القابض ده تحدث الفراغ في حالة غيابه. أضف إلى ذلك ما بالضرورة إنه تدخل الدول اللي حواليك، أيضا في شركات وفي مخدرات وفي بلاوي ممكن تخش تشجع وتحاول تغذي استمرار الفراغ ده يعني. وبالتالي هذه المخاوف حتظل، يعني أنا تكلمت كلام كثير قبل، لكن هذه المخاوف ستظل موجودة. ده ما بيحميها الثقافة المشتركة والتفاهم المشترك والوحدة الوطنية الداخلية ولا آخره، ما بيحميها لأنه يتم القفز عليه والالتفاف حوله ويغلبوه لأنه هم أقوى منه. فهذه الضمانات اللي أنت ذكرتها قد لا تكون كافية في بعض الأحيان أو في كثير من الأحيان، والأنظمة الاستبدادية ذات الرجل الواحد واضحة يعني. لا إذا عندك أي تعليق ممكن، أو كمان خلاص. أنا قاعد أقول يعني يمكن أنه السؤال ده بزوايا مختلفة تكرر أو التعليق ده،
أنا أقول مسألة تقديرية، هي تقديرية يعني ما تقدر السيناريوهات الجاية دي ما في حد عنده معلومة مؤكدة حيحصل شنو، كويس؟ دي كلها حاجات تقديرية تستند. أنا قراءتي للواقع إنه الداخل لأسباب عديدة، يعني يعني حتى يعني الأمريكان السفارات ممنوعة من التحرك، كويس؟ في أسمرة أكثر من 25 كيلو إلا بإذن. الأجانب ما فيش تحرك، يعني العالم كله جزيرة منعزلة. فرصة التدخل الخارجي في الوقت الحاضر، يعني التدخل ما بيكون إلا على معلومة، وما يعرف أي حاجة عن إريتريا غالبا. فده هو اللي يخليك إنك تقول إنه الوضع الداخلي هو اللي يقدر يحز. لكن لو في دول ثانية الحرية مسموحة، دور العامل الخارجي تديه درجة أكبر. لكن في إريتريا العامل الخارجي مقيد جدا. طيب حجينا يمجرش عدلنا عقاقبك أستاذ سعيد عبد الحي يمجرش اختبلوت دل انت له مززام تنايلهم سمينار ما. أنا أول حاجة داير أقول يعني مسرور جدا بالمبادرة بتاعتكم دي والفكرة ذاتها أصلا، وهو أعتقد ده هو الحل، هو يعني الناس بتحاور هذه الآراء، لأنه ده الأسلوب اللي بتحضر لمعالجة الواقع الشائك ده. والناس المفروض تعرف إنه مش ضروري أنا أتفق معك، لكن كيف ندير خلافاتنا، هذا هو الرؤية هنا. مش الاختلاف اختلاف طبيعي، دي طبيعة بشرية، أي واحد حتى إخوان يختلفوا. فنحن لو قدرنا نصل للمستوى ده إنه نفهم إنه الاختلاف ده هو مسألة طبيعية، وأنا أحترم رأيك وأنت تحترم رأيي، نتبادل الاحترام، أعتقد دي خطوة راقية، والناس المفروض تدفع بالاتجاه ده. ثانيا أنا يعني أقول إنه قبل كان أشرت لها إن العدد ما عنده قيمة دائما، وبالذات في مسائل زي دي. النوعية هي المهمة، الناس تكون مؤمنة بقضية ومستعدة يعني تدافع عنها وتنشرها. فالفكرة بتاعت الحوار الوعي المشترك دي تتخيل لي أحتاج ل يعني نوعية، الناس تكون مؤمنة بالفكرة دي وتحاول تتمسكها. أنا في النهاية الناس بتتبع، ما عندها يعني الخط حينتصر، الخط بتاع الحوار، الخط بتاع إنه الداعي لأن نحن مجتمعنا. أنا لما كنت أترجم في كتاب المسجد في تقريبا صفحة 83، المسجد بيفسر أحداث الأربعينات، بيقول يعني المجتمع الإريتري أو السياسيين في الأربعينات كان قامت عليهم حقيقة، اللي هي إنه الشعب الإريتري لأسباب عديدة، وحتى من ناحية الدم متداخل، يعني أغارب يعني، أو باستثناء التجمعات النيلية اللي هم الكنام والنار، لكن الثاني يعني تلف الدور تلقى ده ناس الساحل عندهم علاقة بناس اسمه عبد النفاس وعبد الخير والناس مين، وشفناهم نحن. الشعب الإريتري شعب واحد هو، يعني بغض النظر اسماء كانوا مسيحيين بالمسلمين غيره، نحن شعب واحد. ما المفروض ندي العدو اي واحد يجي يلعب علينا ويكرر نفس اللعبات. فنحن الوعي ما بيتخلق الا انك نملك الحقائق دي، نوريه نحن كده هو شعبنا، ما في سبب. وحتى لو كان في اختلاف، ايش يعني؟ انسان انت ما اخترت دينك ولا اخترت قبيلتك ولا اخترت، دي حاجات انت تلقاها جاهزه وتمشي عليها. دي حاجات ما المفروض تحكم سلوكنا، لانك انت مسلم ولا مسيحي، دي حاجات تلقاها انت جاهز تورثها. ما معقول الموروثي هو يحدد مصيرك، انت المفروض تحترم الاخر كما هو يحترمك كما انت، والامور تمشي بالشكل ده. انا اعتقد انه الحوار المشترك ده هو الحل على مستوى النطاق. الشعب الإريتري بشكل عام والإريتريين المفروض يتبادلوا الافكار، يتناقشوا ويحلوا امورهم بالتفاهم، مش بعدم الاحترام او بالتخفيف من الاستخفاف بالاخر. فانا اول حاجه احييكم، وان شاء الله يعني لو في حاجه نقدر نقدمها انا تحت امركم. تسلم استاذ سعيد. تفضل قرماي ترجم مامو او خلقها.
تبلو الدل مجرشة انتلو تفضل بمجمرታ ኣብቲ ክዝረብ ዝፀንሐ እቲ ውሽጣዊ ኩነታትና ምስቲ ካልእ ናይ ውሽጣዊ ኩነታት ዋላዊ እቲ ናይ ወፃኢ ኢድ ዝበሃል እቲ ምንቅስቃስ ናይ ወፃኢ ንገዛእ ርእሱ ናይ ወፃእተኛታት ኣብ ምርኻብን ኣብ ኣፍልጦን ኣብ ሓበሬታን ዝተመርኮሰ እዩ ክኸውን እቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ናይ ወፃኢ ዲፕሎማሲያዊ ኣካላት ይኹን ወይ ናይ ኣህጉራዊ ማሕበራት ይኹን ዘለዎ ዝምድና ምስቲ ህዝቢ ውሱን እዩ ካብ 25 ኪሎ ሜትር ምንቅስቃሳቱ ክንቀሳቀስ ዘይክእል እዩ ስለዚ ብዝኾነ እቲ ጉዳይ ግን ጉዳይ ናይ ንባብን ናይ ምትዕዝብትን ናይ ትርእዮ ሓቅታትን ስለ ዝኾነ ብዙሕ ኣብኡ ዘዛርብ ወይ ዘካትዕ ብዙሕ የብልናን ብዝተረፈ ኣነ ብጣዕሚ ሕጉስ እየ ነዚ ዝወሰድኩሞ ተበግሶ ብጣዕሚ የመስግነኩም ሎሚ እውን ኣብዚ ምሳኹም ኣብ መንጎኹም ብምንባረይ ዝተሰማዓኒ ሓጎስ ወሰን የብሉን ኣብዚ ጉዳይ ናይ ምምይያጥ ተካይድዎ ዘለኹም ወይ ምምያጥ ብምጠቕላሉ ኣገዳሲ እዩ እቲ ካብ ኩሉ ኣገዳሲ ዝገብሮ ድማ ዝተፈላለየ ርእይቶታት ሃልዩካ ርእይቶታትካ ብምክብባር ሓሳባትካ ብምልውዋጥ ምኻድ እዩ እቲ ብዛዕባ ናይ ህዝቢ ኤርትራ ከምቲ ካልእ ፀገማት የብሉን ዝብል ሓደ ነገር ክዝክር ፈቱ ኣብ ነቲ መፅሓፍ ናይ ኣለምሰገድ ኣብ ዝትርጉመሉ ዝነበርኩ ኣብ ገፅ 83 እዩ መስለኒ ናይ ኣርባዕታት ኩነታት ክዛረብ ከሎ ናይ ኣርባዕታት ብዙሓት ኣህዛብ ወይ ብዙሓት ኩነታት ናይ ህዝቢ ኤርትራ ዘይፈልጥዎ ነገር ኣሎ ህዝቢ ኤርትራ ብዛይካ እቲ ካብ ማእከላይ ፈለግ ኒል ዝመፀ ኣህዛብ እንተዘይኮይኑ እቲ ዝተረፈ መብዛሕትኡ ኣብ ነንሕድሕዱ ናይ መበቆልን ናይ ስጋን ምትእስሳር ዘለዎ እዩ እቲ ሳሕል ምስ ዓዲ ንፋስ ወይ ምስ ሓማሴን ዘሎ ምትእስሳር ከምኡውን ካልእ ስለዚ እዚ ንገዛእ ርእሱ ሓደ ብልጫ ኣለዎ እቲ ህዝቢ ብእምነት ብቦታ ብዝዛረቦ ቋንቋ ይፈላለ እምበር ኣብ መወዳእታ ዝተኣሳስሮ ገመድ እውን ስለ ዘለዎ ኣኽብሮት ናይዚ ምትእስሳር እዚ ኣለዎ እንተቲ ንቕሓት ናይ ህዝብና ንምብራኽን ንምፍጣርን ንምብራኽን ትገብርዎ ዘለኹም ብጣዕሚ ዝምስገን እዩ ሓቅታት ብምፍላጥን ብምውናንን ከዓ እዩ ንቕሓት ክምዝገብ ዝኽእል ስለዚ እዚ ትገብርዎ ዘለኹም ስራሕ ብጣዕሚ ዝምስገን እዩ እንተይቲ እምነት ዝተፈላለየ እምነት ምህልዋካ ግን እዚ እምነት እዚ ዝወረስካዮን ወይ ካብ ስድራ ቤትካ ዝረኸብካዮን እምበር ካልእ ኣይኮነን ብዝተረፈ ኣነ ኣብ ዝመፅእ እዋን እውን ኣብዚ ምሳኹም ተረኺበ ከቕርቦ ዝኽእል ነገር እንተደኣ ኣሎ ኮይኑ ድሕር ኣይክብልን እየ መወዳእታ የመስግነኩም جلس خاطبلون تبلون المجرشة أنا بمجمرتا كاب بزح جزية بزعبو كنببن بزعبو كفلتن بزح يقدس نيرة بفلاي أبزينا مترجم سراحات انتاي حدا عبي تسرع تزترجم كا بزحيو كم تخبال تصنحي خا تي زينا مترجم سراح سجاب كلتينا نتقانقوا خن ملكو النخيل ناي قدن كخيد الله حدا اوانسي مس احمد شريف ابزرا تراخب كله ابريديو ارناز قبرو ركبي مسلني بزعبازي انتاي كجبرالو مسبلنا انا كلتا نغير يزرئني ناي رحوقن ناي قربان حلافنتات اللونا مالت اب كلتينا حدا اب حدا دندس ناي روبات خالأي كاب تخدندس ناي روبا خوينا كنبر اي نخلنينا جن
ኣብዚ ክልቲኡ ደንደስ ኣለና ፈቲና ፀሊእና ሕጂ እቲ ናይ ቀረባ ፍታሕ ድልድል ክንገብር ኣለና እቲ ኣብቲ ካልእ ደንደስ ዘሎን ናብቲ ካልእ ደንደስ ዘሎ ናይ ትሩባ ንክራኸብ እቲ ብሪጅ ዝበሃል ከዓኒ እቲ ምትርጓም እዩ ኣብዚ ከዓ ማለት ዋላ እኳ እንተዘይጠቀስክዎ ኣብ እምሮይ ዝመፀ ንሱ እዩ ንስዒዳ ዓብደልሓይ ነይሩ ሎሚ ኣብዚ ብምርኣይ ብጣዕሚ ሕጉስ እየ እቲ ካልኣይ ዝበልክዎ ከዓ እቲ ስትራቴጂካሊ ከዓኒ ክልቴናስ ስጋብ እዚ ክልቲኡ ቋንቋ ከም ዕላው ቋንቋታትና ንጥቀመሉ ስጋብ ዘይሃለና እቲ ብሪጅ ኣብ ዘለዎ ሃልዩ ብኡ ክንከይድ ፀኒሕና ድሓር ግን ብሪጅ ኣብ ዘየድልየና ባዕላትና ክንዛረብ ብቐጥታ ክንዛረባ ንኽእለሉ ኩነታት ክፍጠር ከዓ እዚ ከዓ ፃዕሪ ናይቲ ሕብረተሰብን ፃዕሪ ናይቲ መንግስትን ክኸውን ኣለዎ ዝብል ነይሩ ስለዚ ሎሚ ሓደ ካብቶም ዓበይቲ ድልድላት ነዚ ክልቲኡ ስታይ ዝገብረልና ኣብ ቅድመይ ምርኣይ ብጣዕሚ ሕጉስ እየ ግዲኡ ጥራይ ከም ናይ ፀሓፍን ከም ናይ ዜናን ዘይኮነ ብዓብኡ ኣብዚ ኣብ ክልቲኡ ብዓረብን ብትግርኛን ዝፅሓፍ ዘሎ ከቢድ እኳ እንተኾነ እቲ ስራሕ ካብኡ ብዙሕ ከም ንፅበ ብዙሕ ከዓ ዝጠቅም ነገራት ክህበና ከም ዝኽእልን በቲ ቅድሚ ሕጂ ዝገበሮ እናመስገንኩ ንብድሕሪ ሕጂ እውን ብዙሕ ንፅበ ከም ዘሎና ክገልፀሉ ይፈቱ ይቀኒየለይ شكرا يغني لنا أستاذ قرماي تفضل دكتور نبيل Thank you أستاذ أمينو thank you أستاذ قرماي thank you سيد حونا بتعمي بتمكرو زلنبلكا نابزي اختمرنا زمسخا أصبقنا أنا مسكناكا honest خوينكا بزي تسمعك بزي سكفتات بمغلاصكا تمكرتات كان تقاسنا نكاغالات فوخل نتي حزبناون كما كناقاقحو خل نتي تتصلاين اب جيجا منقد خوستو زدلي زلو نعون نافتي قنع منقد خمرسو خل اويش كانتم قالوت افتي بفلاي كمينات كاتم كروتات دلو افتي سرعات اصبي قريبهم لسرح زنبورو زفلطو مسؤوم تقاديلهم عدي ناسنت حيزون مسو اساتهم من عدل كمز تبعات غيرهم مسيوم متزبي بقربا كنغرنامو انت عينت مخانو صلاينا علالينا صبغيرنا هنقالس ግን ኣብ መወዳእታ ኣነ እንታይ ትገብር ደሊ መጀመርያ ንሕና ዓድለኛታትና ከምቲ ዓይነት ናይ ምፍልላይ ናይ ዓሌትን ናይ ሃይማኖትን ናይ ወገንነትን ዘይብሎ ብፍቅሪ ዝዓቢ ዝነበረ ከምቲ ሓንቲ ወይ ዝበልኮ እትረፍዶ መሰል ናይ ደቂ ሰባት መሰል ናይ እንስሳ ዘይገፍፍ ሕብረተሰብ መውፃእና ሓደ እቲ ንምክሓል እዩ ክንምክሓል እውን ስለ ዘለና ክንሕልዎ እውን ናፍቲ ዝነበሮ ንክንመልሶ እውን ናናይ ኩላና ግዴታታት በዚኣ እንታይ ንእሽተይ ክዓፅዋ ብሓንቲ ንእሽተይ ታሪክ ሓንቲ ናይ ርግቢት እንቃቅሖሲ ምስ ደርሆት ሓንቲ ደርሆ ምስኣጥ ኮይና ኣጫጪሓታ ምስ ዓብያ ሕጂ ተንጫቆይት ምስ ተንጫቆይት ዓበየት ርግቢት ምዃና ረሲዓቶ ርግቢት ክነፍራ ምስ ረኣየተን ስዋይ ውሽ ከምዚ ገይረ ክነፍር ኢላ ክዛረብ ሰማዓታ ስኸውን ርግቢት እኳ ይኽ ምሳይ ጫጭሕ ከዓብ ይኽንበር ኢላታ ድሓር ምስቲ ምዝኽኻር ክትነፍር ክኢላ ማለት እያ ህዝቢ ኤርትራ ከዓ ዋላን 30 ዓመት ባህሉን ናቱ እቲ ኮር ፕሪንሲፕሉን ከረስዕዎ እኳ እንተፈተኑ እዚ 30 ዓመት ተደቆሰ መንእሰይ بدي آياتاتو بزي بهلو بزي كنا نبدخونه خطوي زفتونو مزخار ده أمبرين تا عينة لجس خمدلو ما بوتاتون أنت عينة حبرة ممسو ترايز اليوم بر ناب وجنو زي ملص ناب منجودو زي ملص هاي كونن تي زسكف كم زبل كان يشتي بقولات خونه خنا خنتن كقول لي جبا تتنكرنا دما نتمن سي زخاخيرنا خم زبل كخا نابتي سرعات سرعات الجسنا ناب حنت تحبنن مثل دق سبات زيكون مثل انسان خلتنا يقدمها تخبر هاجر كنفتر ناتمنخو يقني لنا كلاتكم ابزي مسانا زمسهم
شكرا يغني لنا دكتور نبيل. أنا بوجني ونا بحكي بلبينا مسكنك أستاذ سعيد عبد الحي بطعمي بزح تمهرنا له بزح زقسبنا له مشات ينيرو لومي مخ نزن لهم مشات حسكاية زقرب كاتراي زي كوني زقوني كاباي زدل نقرات انتولون فقادني أي أبزحتتكم إنك تحابر مبالكا دقيمة مسكنك بتوسخون حنتي لو مشت كلها هنا تجنزيبنا لنا نسخ أنتايو فللينا حسب كله بحرياوي ناي قدنا يكونن تي أب حسب كلها هنا بحدث المدس سلازي تي أنا بتعمي لو مشت دراكوسي ولو مستينا تو حسبات زفلالك قرب كله أما تشرشة نايري إتوتات مفل الأيو تزد لقن خبابيرنا كيد خمس الماني حساباتنا إهن مين تبايلنا كنكاير كم تزغزاز بلو دما زتن حبراو نقحز بحال عاد عينة رئيتون حسابن زرلوم زي كون استفلالي رئيتوتات درلوم قريبنا إهن مهن تباهلنا أما جرشا ولا بحساب نفلالي بقبو تخبابيرنا كنكيد كم زلنا زبالكاي أستاذ سعيد وبكل احترام دما نزي قبلو مالتيو بلبينا أنا مسجنا كان كلكم عبزم سخم مسانا عبزوم كاتاتولو زمسخم فيسبوك يكون دماني كلكم عظيم مسجانا أن أقربكم. أما جرشا أستاذ سعيد عبد الحي أحب أوصل لك تحية من المهندسة كوثر عبد الرحمن قالت لي بلغ لي السلام قالت لي ما قدرت تدخل اليوم. فشكرا جزيلا أستاذنا وشكرا للجميع وأهلا وسهلا بكم إلى اللقاء إلى ندوة أخرى. مع السلامة. احنا بلاينا فتح نايك ساينا كفوت خسان قبرنا